إلى أي مدى استطاعت أن تخدم الثقافة وتروج للكتاب؟ دور النشر الإلكترونية نشر بديل أم ضرورة تواكب متغيرات العصر ومتطلبات الحداثة؟ تحقيق خاص لمجلة الفن والأدب للأديبة رولا حسينات. مقدمة التحقيق بقلم الأديب هايل المذابي. يلجأ المرضى عادة إلى الطب الشعبي كطب بديل للطب العلمي، ولا يحدث ذلك غالبا إلا بعد معاناة المرضى من دور الطب الصحي ويأسهم من المستشفيات التي لا تجيد سوى إعطائهم فواتير باهظة وتستنزفهم بشكل لا يمكن احتماله. وفي عوالم الكتب ودور النشر يشكو الكثير من المؤلفين من تعاملات دور النشر الورقية، ما جعل بعض المؤلفين يبادرون بتأسيس وإنشاء دور نشر إلكترونية تشبه حالة اللجوء إلى الطب البديل في عالم الطب. ويرى الكثير من أصحاب تلك الدور الإلكترونية أن تأسيسهم لدور نشر إلكترونية ليس فقط
بسبب قتامة التعامل مع دور النشر الورقية واستبداديتها، ولكنه أيضا ضرورة تفرضها مظاهر الحداثة والتكنولوجيا، ويستندون في ذلك إلى مرجعيات كثيرة، منها ارتفاع أسعار الكتب الورقية ومركزية دور النشر الورقية وضعف الإقبال على الكتاب الورقي في ظل الفساد المالي والإداري الذي يجعل الحياة صعبة، خصوصا لمن يحبون القراءة من محدودي الدخل. وكما سنرى في تفاصيل هذا التحقيق، فإن هناك خفايا وأسرار حول عالم النشر الورقي والنشر الإلكتروني. الأديبة رولا حسينات وضعت عدة تساؤلات للإجابة عليها، تشبه المحطات التي يتوقف عندها القطار لينزل فيها مسافرون ويصعد آخرون، وهذه المحاور صيغت على شكل تساؤلات يجيب عليها أصحاب دور نشر إلكترونية ومؤلفون وكتاب وقراء عرب. هي كانت كالتالي: المحور الأول، ويخص دور النشر ومالكيها كما يلي: هل يمكن اعتبار دور النشر الإلكتروني ذات أهمية في النشر؟ وهل يمكن القول بأنها تنافس دور النشر الورقية؟ وماذا تقدم للكاتب هذه الدور؟ وما هو الذي يميزها عن دور النشر الورقي؟ وهل يمكن حماية النتاج الأدبي والعلمي المنشور إلكترونياً؟ وإلى أي مدى يمكن ذلك؟ وكيف نستطيع تطوير أداء دور النشر الإلكترونية؟ وما هي النظرة المستقبلية لها؟ أما المحور الثاني فهو يخص الكاتب ومؤداه. هل قامت دور النشر الإلكتروني بتحقيق ما يسعى إليه الكاتب ولم تنجح بذلك دور النشر الورقية؟ وما هو تقييمك لدور النشر الإلكترونية من حيث جودة العمل والتصحيح اللغوي؟ وما الأداء المطلوب، وهو توافق الرؤى بين الكاتب والناشر، نشر العمل وعمل دعاية له، وحقوق الملكية الفكرية؟ ما المطلوب من دور النشر الإلكترونية لترقى بالنتاج الأدبي وذائقة القارئ العربي؟ وهل تعتبر التطبيقات الحديثة وسيلة جيدة لنشر الكتاب الإلكتروني ووصول الكاتب لأكبر شريحة من القراء؟ أما المحور الثالث ويتعلق بالقارئ وفيه. السؤال الأول: هل برأيك كقارئ هل تقوم دور النشر الإلكترونية بدور إيجابي في نشر الكتاب الإلكتروني؟ السؤال الثاني: مدى جذب الكتاب الإلكتروني لذائقة القارئ العربي؟ السؤال الثالث: هل جودة الكتاب الإلكتروني بجودة الكتاب الورقي؟ السؤال الرابع: ما الرؤية أو التصور لمستقبل الكتاب الإلكتروني الذي تريد؟ السؤال الخامس: هل التطبيقات الإلكترونية الحديثة سهلت توفير الكتاب الإلكتروني للقارئ العربي؟ وإلى أي مدى نجحت في ذلك؟ المتحدثون في التحقيق: الدكتور جمال الجنزوري مصر، الأستاذ الكاتب مروان محمد عبده مصر، الأستاذة الروائية ماريانا سوريال مصر، الأستاذ الشاعر ريبير هيبون سوريا، الأستاذ الكاتب عبد الرحمن شراك المغرب، الأستاذ الكاتب الروائي الكبير أشرف مصطفى توفيق مصر، الأستاذة لمياء مصطفى السودان، والأستاذة هناء عبد الدايم مصر. بالنسبة لسؤالك الأول، لقد قامت دور النشر الإلكترونية بتحقيق المسعى التنويري في إيلاء دور أكبر للعديد من الكتاب والكاتبات على الكتابة والنشر.
في حين لم تقدم دور النشر الورقية الإيلاء الكافي للإبداع المقدم من قبل كتاب وكاتباتنا في عموم الشرق الأوسط والعالم العربي، إذ أنها بقيت محصورة في مساحتها الربحية، حيث كانت تتناول النتاج الأدبي لا بجودته ونوعيته، بل لأجل الربح من الكاتب. وهذا مثل نوعا من التحدي بالنسبة لكتابنا الذين يعيشون على هامش المنتديات والمراكز التي لم تكن تتناولهم بالقدر الكافي، فكانت دور النشر الإلكترونية بمثابة مساحة إيجابية للتواصل ما بين المبدع والمتلقي. إلى أن مساحة النشر الإلكترونية بالنسبة للشعوب الناطقة باللغة العربية ما تزال في طور البداية، وكونها في مرحلة البداية فإنها تتعرض أحيانا لحالة من البرود وعدم قدرتها على الترويج الكافي للنتاج الذي يتم نشره إلكترونيا. بعض الدور النشر الإلكترونية لم تأخذ على عاتقها لم تأخذ على عاتق قضية التصحيح والعناية اللغوية للمنتج قبل نشره، وبعضها أخذ على عاتقه ذلك واستطاع أن ينشر المنتج الإبداعي أدبا، فكرا، فنا بطريقة جيدة ومنقحة لغويا، وهذا يعتبر أمرا إيجابيا. إلا أن بعضها أيضا لم يتح المساحة الكافية لأن يعبر الكاتب عن اتجاهه، إذ أنها وضعت ضوابطا محددة. هذه الضوابط من شأنها أن تعيق وصول الكلمة الحرة والاتجاه الخاص للكاتب لجميع ومختلف شرائح الناس. الأداء جيد نوعا ما، وأستطيع أن أعتبر أن دور النشر الإلكترونية في بدايتها، وأنها من الطبيعي أن تمر بتحديات في سبيل تطوير هذه الحالة الراقية، كوننا نعيش في عصر بات فيه الكتاب الإلكتروني أداة مهمة من أدوات التلقي والتواصل على مستوى العالم. المطلوب من دور النشر الإلكترونية أن تراعي مختلف الاتجاهات الأدبية، النقدية، الفكرية، الإيديولوجية لمختلف الكتاب، وأن لا تقف لتضع شعائر وتعاليم معينة أعتبرها أحيانا تقف حجر عثرة أمام تطلعات الكاتب وأفكاره. أعتبر التطبيقات الحديثة
وسيلة جيدة لنشر الكتاب الإلكتروني، لأنها ممكن أن تقدم ما يحتاجه القارئ في عصرنا هذا، حيث أن الكتاب الورقي غير متاح دائما، وأحيانا يقف العائق المالي أو الاقتصادي في سواء في قدرة الأديب على أن ينشر نتاجه مطبوعا، وفي حال أيضا قدرة المتلقي أو القارئ على شراء الكتب، حيث الكتاب الإلكتروني يعطي مجالا وحرية أكثر في الترويج والانتشار. في نهاية الحوار أشكر الأديبة الأردنية رولا حسينات على إتاحتها المجال لي على الإدلاء برأيي حول بعض أسئلة تتعلق بموضوع النشر الإلكتروني. تحياتي.
طيب، في سؤال دائما بيخطر عبالي لما أقرأ لبعض الكتاب الكبار. كيف ممكن لشخص إنه يغوص بأحلك زوايا الألم الإنساني، يكتب عن المعاناة والخسارة وبنفس الوقت يحتفظ بنظرة متفائلة، نظرة محبة للحياة؟ هذا هو التناقض المذهل اللي رح نغوص فيه اليوم. بالضبط، وهو تناقض موجود بقلب حوار ثري جدا أجرته الأديبة رولا حسينات مع الكاتب والمفكر ريبر هابون. واللي بيخلي هذا الحوار مصدر ممتاز إلنا هو إنه ما بيحلل أعمال هابون وبس، لا، هو بيدخل مباشرة لغرفة المحرك الفلسفي للكاتب نفسه. يعني كأننا ما عم نطلع على اللوعة، عم نحاول نفهم كيف الرسام أصلاً بيشوف العالم. حبيت هالتشبيه. إذن مهمتنا اليوم هي تفكيك رؤية هابون للعالم، وكيف إنه هاي الرؤية الشخصية جدا هي اللي بتشكل كل كلمة بيكتبها، من الشعر للرواية للنقد. طيب، خلينا نبدأ من نقطة البداية اللي انطلق منها الحوار، عالمه الشخصي. لما سأل عنها العالم، إجابته كانت صادمة شوي جداً، لأنه وصف عالم مبني على الولاء للحظات الجميلة وعلى السعي نحو المعرفة والنجاح. والأغرب من هيك هو لما قال إنه ذاكرته لا تتعلق بلحظات التعب أو الألم. وهون لازم نوقف. شخص بيكتب عن الألم بهاي الكثافة عم بيدعي إنه ذاكرته ما بتحتفظ فيه. للوهلة الأولى ممكن يبين كنوع من الإنكار، أو يمكن انفصال عن الواقع المؤلم اللي هو نفسه بيوصفه برواياته. هل هاد هو اللي عم بيصير هون؟ هذا هو السؤال الطبيعي، لكن اللي بيكشفه الحوار هو إنه الموضوع أعمق من هيك. هو مش إنكار قد ما هو قرار واعي، فلسفة وجودية هو بيختارها بنفسه. هو بيشوف إنه الفشل مثلاً مش نهاية الطريق، لا، بيعتبره إحدى محطات النجاح. الأهمية مش بالوصول للقمة، الأهمية بطريقة الولوج إليها والاستمتاع بالكد والعمل. يعني هو بيركز طاقته على الممكن. إذن هو كأنه فلتر بيحطه على تجاربه، ما بينكر وجود الألم أو الفشل، بس بيختار إنه ما يخليهم محور ذاكرته وهويته. بيشبه اللي بيبني بيته النفسي من الطوب الحلو اللي بيجمعه بالطريق، بدل ما يركز على الإحجار اللي تعثر فيها. تماماً، هو اختيار للعدسة اللي بيشوف فيها العالم. وهي الفلسفة ما بتعني حياة سهلة، بالعكس هي آلية للتعامل مع صعوباتها. هو بيحكي عن الرضا بالخيارات المحدودة اللي بتفرضها الحياة أحياناً، وهذا التصالح هو اللي بيعطيه القوة بعدين لما يقرر يتعامل مع الألم مش كضحية إله، لا، كفنان بيستخدمه كمادة خام. وهون منوصل لقلب التناقض. المحاورة رولا حسينات ما تركت هاي النقطة تمر، واجهته مباشرة وحكت له: أجد فيك الألم تلو الألم، تقبضه في صدرك جمرا ملتهبا. وهذا شيء صحيح، أعماله الأدبية مشبعة بالمعاناة. إذن كيف بيجتمع هالتفاؤل الفلسفي الشخصي مع كل هالألم بنصوصه؟ هي النقطة اللي بيصير فيها الحوار مثير للاهتمام عن جد. إجابته بتكشف عن فصل دقيق بين إنه يعيش التجربة وإنه يصيغها فنياً. هو بيقول جملة محورية: كتابته تتلاعب بالألم ولا تتغنى به. شو الفرق بين الأمرين؟ التلاعب بالألم والتغني به. التغني فيه كأنه تمجيد للمعاناة، صح؟ بالضبط، التغني بالألم هو إنك توقع بفخ السوداوية واليأس وتخلي المعاناة هي البطل. أما التلاعب فيه فمعناها السيطرة عليه، تشكيله، تحويله من تجربة شخصية مؤلمة لموضوع فني له أبعاد جمالية وإنسانية. هو بيشوف إن الألم بعد ما نتجاوزه بيصير له نوع من المتعة، مش متعة مسوشية طبعاً، بس متعة الفهم والنمو اللي بتيجي بعد العاصفة. مثل العداء اللي بيحس بمتعة غريبة بعد سباق ماراثون مرهق. الألم الجسدي كان حقيقي، بس شعور الإنجاز وتجاوز هالألم هو اللي بيبقى. تشبيه ممتاز. ووظيفة الفن عنده، خصوصاً الشعر، هي أن تحقق هذا التحول، أن تجعل الألم فناً يسمو بالجماليات. هو بيشوف الحياة كمسرحية عظيمة بتدور بين نقيضين، الفرح والحزن، النور والظلام، ودور الإنسان المبدع هو أنه يتقن أداؤه على هالمسرح، مش أنه ينهار تحت وطأة الدور. والكتابة بالنسبة له هي الأداة اللي بيتقن فيها هالدور. طيب، إذا كان الألم مش شخصي بالدرجة الأولى، وعلى الأقل هو ألم تم معالجته وتجاوزه، ليش مصر يكتب عنه؟ ليش بيختار هاي المادة الخام الصعبة بدل ما يكتب عن صارة اللحظات الجميلة اللي بيختار يتذكرها؟ لأنه مسؤوليته ككاتب مثل ما هو بيشوفها تتجاوز ذاته. وهون ننتقل من الفلسفة الشخصية للمسؤولية الاجتماعية. بيقول هابون بالحوار إنه الكتابة تفقد جدواها إن لم تتصل بشؤون الناس وآلامهم. الألم اللي بيكتب عنه
مش مجرد تمرين فني بمختبره الخاص، هو صدى لمعاناة حقيقية عايشينها ناس تانيين. وهاد بيفسر كتير إنه ما بيكتب عن ألمه الخاص قد ما بيكتب عن الألم كحالة إنسانية جماعية. وهذا بيتوضح بقوة لما يحكي عن روايته الزلزال. المصدر بيشير إلى أنه هابون بيعتبر الرواية رصد لوقائع حقيقية، ولوقائع اللي بيسميه هو النهب التاريخي لكردستان. إحنا هون عم ننقل وجهة نظره مثل ما وردت بالحوار، حيث بيوصف صراع الشعب الكردي بأنه صراع من أجل إحقاق الهوية والانتماء، وهو صراع يمتد من وقت تقسيم جغرافيا كردستان. إذن الكتابة هون بتصير أداة للشهادة التاريخية، وسيلة لحفظ الذاكرة. وأكثر من هيك، هي فعل مقاومة. هو بيشوف إنه على المبدعين والمثقفين مسؤولية الذود عن الهوية للحيلولة دون تلاشيها. لما تكون الهوية مهددة، بيصير الفن والأدب خط الدفاع الأول، مش بالسلاح، بالكلمة والذاكرة. وهون بيتحد الفن بالتاريخ والسياسة. المثير للاهتمام كيف إنه هذا الصراع المحدد المتعلق بهوية معينة بتوسع عنده ليصير له بعد فلسفي أعمق وأشمل. هو ما بيوقف عند حدود السياسة، بينتقل ليحكي عن صراع أزلي. نعم، وهذا اللي بيعطي فكرة طابع عالمي. هو بيشوف إنه الصراع السياسي على الأرض هو مجرد تجلي من تجليات الصراع الأزلي بين قوى النور والظلام، وهذا الصراع ما بيدور برا بس، بيدور جوات كل نفس بشرية. وكيف بيعرف هدول القوتين؟ هل هما الخير والشر بمعناهم التقليدي؟ بتعريف أكثر حداثة، قوى النور هي كل شيء بيدفع الإنسان نحو الابتكار، تحسين الحياة، خلق الجمال والتعاون. أما قوى الظلام فهي كل شيء بيسحبه نحو الأنانية، الجشع، التدمير والسيطرة على الآخرين. وبنص هذا الصراع الكوني هون بيحط رهان كبير على فئة معينة من الناس، المعرفيين مثل ما بيسميهم، المثقفين والمفكرين. نعم، هو بيشوف إنه نهضة المعرفيين هي السبيل الوحيد لانتصار قوى النور. هاي النهضة هي اللي بتدافع عن قيم الديمقراطية، حرية التعبير وحقوق الإنسان. وبيطبق هذا التحليل مباشرة على واقع الشرق الأوسط، حيث بيشوف حسب المصدر إنه في حاجة ماسة لهاي النهضة لمواجهة اللي بيوصفه بنظم ديكتاتورية همها البقاء في السلطة. فدوره ككاتب إذن هو إنه يكون جندي بجيش النور هذا بيحط مسؤولية هائلة على عاتق الكاتب، وهو شكله واعي تماماً بهاي المسؤولية، لدرجة أنه خصص كتب كاملة ليحاول يعرف الكاتب الحقيقي. عناوين مثل أين هو الكاتب الحقيقي؟ وكيف تصبح كاتباً حقيقياً؟ بتوحي أنه شايف كتير ناس حاملين لقب كاتب بس ما بيستحقوه. شو معاييره صارمة جداً. هو بينتقد بشدة فكرة إنه الكتابة هي مجرد فيوضات ذاتية. فيوضات ذاتية، يعني قصدك مجرد تعبير عن المشاعر الشخصية مثل كتابة يوميات أو تعبير عن حزن أو فرح لحظي؟ تماماً. هو بيشوف إنه هذا النوع من الكتابة، مع إنه صادق أحياناً، بيضل محدود بنطاق الذات وما بيرقى لمستوى الكتابة الحقيقية. الكتابة الحقيقية بنظره هي رسالة يبثها الكاتب الموهوب الحقيقي للعالم. كلمة رسالة هون هي المفتاح. وشو اللي بيخلي الرسالة خالدة ومش مجرد منشور على السوشيال ميديا؟ شروط الرسالة عنده واضحة، لازم تتجاوز الزمان والمكان. ما بينفع تكون صالحة بس بدمشق سنة 2020 أو باريس بالخمسينات. لازم تحكي مع الإنسان بكل مكان وزمان، ولازم تتسم بالديمومة. الأعمال الخالدة برأيه ما بتموت لما ينتهي سياقها التاريخي، لا، بتصير جزء من حركة التاريخ وتطور الوعي الإنساني، كأنها بتضيف حجر جديد ببناء الحضارة البشرية. هاد طموح هائل، إنك تكتب شيء مش ليعجب قراء اليوم وبس، بل ليساهم بتطور الوعي الإنساني. طيب، كيف ممكن للكاتب يوصل لهي الرسالة العالمية؟ كتابة الحب وجود والوجود معرفة، كأنه بيقدم خارطة الطريق لهالشي. بالفعل، العنوان لحاله بيكشف فلسفته. هو ما بيفصل بين القلب والعقل. الرسالة اللي حكينا عنها ما ممكن تيجي من العقل لحاله، المعرفة، ولا من القلب لحاله، الحب. السبيل الوحيد لوجود إنساني أفضل وبالتالي لكتابة حقيقية هو بتوحيد الاثنين. المعرفة بدون حب ممكن تتحول لقسوة، والحب بدون معرفة ممكن يتحول لسذاجة وعمى. وكيف بترجم هاي الفكرة الفلسفية لدعوة اجتماعية وسياسية؟ بترجمها بشكل مباشر جداً.
بهذا الكتاب مثل ما بيوضح الحوار دعا لقيام مجتمع المعرفة، وهو مجتمع بيقوم على العقلانية والمنطق والانفتاح، وبالمقابل بينتقد بشدة وبشكل صريح بالمصدر اللي بسميه الإسلام السياسي والفكر الشمولي، لأنه بيشوف إنها أيديولوجيات بتسكر باب المعرفة وبتفرض رؤية واحدة، وبيدعو بدالها لنظم ديمقراطية على غرار النموذج الأوروبي اللي بيعتبره الذروة اللي وصلوا التمدن الإنساني حالياً. هذا الانفتاح على النموذج الأوروبي مثير للاهتمام، بينسجم مع فكرته الأكبر عن تجاوز الحدود، وهو ما بيطبق هذا الشيء على الفكر والسياسة وبس، بل حتى على الأداة الأساسية للكاتب، اللغة. وين بيكتمل الدائرة؟ هو كاتب كردي بس بيكتب بالعربي كمان، وهذا مش خيار عابر بالنسبة له. هو بيشوف إنه اللغة الكردية رغم أهميتها العاطفية والتاريخية بتضل حبيسة الناطقين بها، بينما اللغة العربية بحكم التاريخ والدين إلها انتشار أوسع بكتير. إذن دعوته للكتاب يكتبوا بأكثر من لغة هي دعوة عملية عشان يوصلوا لجمهور أوسع؟ هي دعوة عملية بس كمان دعوة فلسفية عميقة. هو بيشوف إنه الكتابة بلغة واحدة بس ممكن تؤدي للانغراق والجمود الذي يقفان بالضد من الإبداع. إنك تتعلم لغة جديدة وتكتب فيها مش مجرد ترجمة، هو تبني لطريقة تفكير جديدة، رؤية جديدة للعالم، هو الانفتاح بأسمى صورة. وهذا هو جوهر رسالته. على الكاتب الحقيقي يكون جسر، مش يبني جدار. جسر بين اللغات، بين الثقافات، بين الماضي والمستقبل، وبين الألم والجمال. إذن بعد هاي الرحلة بفكره، الصورة اللي عم تشكل عنا عن ريبر هابون هي صورة مركبة جدا. هو فيلسوف بيشوف التفاؤل كقرار أخلاقي، وفنان بيشوف الألم كمادة فنية، ومثقف بيشوف الكتابة كمسؤولية تاريخية. والخيط اللي بيربط كل هاي الجوانب هو قدرته المذهلة على احتواء النقائض. هو ما بيهرب من التناقضات، بالعكس بيعيش وبيشتغل بقلبها. التفاؤل بوجه المعاناة، المحلية الشديدة بالدفاع عن الهوية الكردية، وبنفس الوقت العالمية المطلقة بالبحث عن رسالة إنسانية خالدة. العاطفة الجياشة اللي بتضبطها بصلة المعرفة العقلانية. كل أعماله بالنهاية هي دعونا إلنا عشان نكون مثله، قادرين نحتوي تناقضاتنا ونكون جديرين بالبقاء والتطور والخلق. هاد بيتركنا مع فكرة أخيرة بتستحق التأمل. هابون بيصر على أنه رسالة الكاتب لازم تتجاوز حدود الجغرافيا والزمن عشان تكون خالدة وعالمية، وبنفس الوقت منشوف أنه أقوى أعماله مثل رواية الزلزال متجذرة بعمق بمكان معين وألم معين وهوية معينة. هاد بيطرح تساؤل أعمق: كيف ممكن لأي مبدع أنه يروي قصة شديدة الخصوصية وبنفس الوقت يعطيها هي الأبعاد الإنسانية العالمية اللي بتخليها ملك لكل قارئ بأي مكان بالعالم؟ شو هي الكيمياء السحرية اللي بتحول المحلي إلى كوني؟ أهلا بكم. كيف ممكن لكاتب إنه يشوف العالم؟ يا ترى إيه اللي بيدور في عقله؟ في تحليلنا اليوم رح ندخل لعالم الكاتب ريبر هابون ونشوف الدنيا بعيونه هو، من خلال كلماته وأفكاره عن الحياة والفن والهوية. خلونا نبدأ رحلتنا سوا. شوفوا البداية دي، عالمي يقتض بحب الحياة، جملة قوية جدا بتلخص فلسفته كلها. والأغرب هو الجزء الثاني، إن ذاكرته مش مرتبطة أبدا بلحظات التعب أو الألم. يعني ده مش مجرد تفاؤل وخلاص، لا، ده قرار إنه يبني عالمه الداخلي على الحاجات الحلوة والمعرفة، وده هو المفتاح اللي هيفتح لنا باب عالمه. طيب، العالم المتفائل ده مبني على إيه بالظبط؟ خلونا نشوف إيه هي القواعد والأسس اللي بنى عليها ريبر هابون نظرته للحياة. هنا بنشوف المبادئ دي. الفشل مجرد محطة في طريق النجاح، والرحلة نفسها أهم من الوصول. هابون هنا مش بيدينا نصايح عادية، لا، دي فلسفة حياة كاملة وعملية. بيدعونا نركز على نقدر عليه ونستمتع باللي معانا حتى لو كان قليل، ونرفض أي تشاؤم أو سلبية، كأنها وصفة سحرية للسلام الداخلي في عالم كله قلق. وهنا نوصل لنقطة مهمة جدا في شغل هابون، وهي إزاي بيقدر ياخد المعاناة والألم ويحولهم لشيء جميل. ده أصعب تحدي فني ممكن يواجه أي كاتب. يا ترى هو بيتعامل معاه إزاي؟ السؤال ده في الصميم، مش سؤال عادي أبداً. ده بيمس نقطة تحول حقيقية في كتابات هابون. إزاي يتحول من كاتب عن الحب لكاتب بيغوص في أعماق الألم؟ الإجابة على السؤال ده هي اللي هتكشف لنا سر حرفته كفنان. وهنا بقى بتظهر عبقريته. هابون مش بيقع في الفخ السهل بتاع تمجيد الألم. شوفوا المعادلة الصعبة دي. هو بيلعب بالألم كفنان،
لكنه مش بيغنيله، بيحوله لجمال، لكن من غير ما يخليه يسيطر عليه. بالظبط زي النحات اللي بياخد حتة صخرة ناشفة ويحولها لتمثال عظيم من غير ما الصخرة دي تكسره. وظيفتي إني أجعل القلم فناً. واو، دي مش مجرد جملة، ده إعلان، ده المانيفستو الفني بتاعه. هو شايف إن دوره مش إنه يوصف القلم وبس، لا، دوره إنه يحوله لتجربة فنية تخلينا كلنا نفهم الحياة بعمق أكبر، وده هو لب رسالته. طيب، خلونا نطلع شوية من عالمه الشخصي ونروح لمساحة أوسع، التجربة الجماعية. هنتكلم تحديداً عن الشرق الأوسط والهوية الكردية، لأنهم جزء أساسي من كتاباته. هابون بيوصف الشرق الأوسط بأنه ساحة للزلازل، تشبيه عبقري، وده معناه إن المنطقة دي مش مجرد خلفية للأحداث في رواياته، لا خالص، هي المحرك الأساسي، هي الزلزال نفسه اللي بيخليه يمسك القلم ويكتب عن كل التصدعات والمشاكل اللي في مجتمعه. وهنا بيجي سؤال مهم جدا، ليه يكتب عن المعاناة دي؟ إيه اللي بيخليه يدخل في مواضيع صعبة ومليانة سياسة بالشكل ده؟ إيه هدفه من كل ده؟ الإجابة هي إن الكتابة بالنسبة له أكبر بكتير من مجرد فن. الكتابة هنا فعل بقاء، هي شهادة عشان معاناة الناس ما تتنسيش، ومقاومة عشان الذاكرة ما تتمحيش. هابون مش بيكتب عشان هو يفتكر، هو بيكتب عشان إحنا ما ننساش، بيوثق اللي بيسميه النهب التاريخي لكردستان، وبيدافع عن هوية كاملة في خطر. دي كتابة عشان البقاء نفسه. الصراع اللي بيحكي عنه في العالم الخارجي ده هو في الحقيقة انعكاس لصراع تاني أكبر وأعمق، صراع فلسفي جوانا كلنا، وده اللي هنتكلم عنه دلوقتي. هنا هابون بياخدنا لمستوى تاني خالص، أبعد من السياسة. الصراع بالنسبة له هو معركة أزلية بين النور والظلام. النور هو الإبداع والحرية، والظلام هو الأنانية والدمار. طيب مين هم جنود النور في المعركة دي؟ هم المثقفين، الفنانين، المبدعين. وده بيحط على الكاتب مسؤولية ضخمة جدا. تمام، يبقى إيه هي الخلاصة؟ إيه هي رؤية هابون النهائية لدور الكاتب؟ وإزاي الإبداع ممكن يكون سلاح في المعركة دي؟ رسالة الكاتب الحقيقي حسب رؤية هابون مش مجرد قصة حلوة أو قصيدة مؤثرة، لا، هي رسالة عابرة للزمن والمكان، رسالة بتوصل للأجيال اللي جاية. الكاتب اللي بجد مش بيكتب بس لنفسه أو للناس اللي عايشة معاه دلوقتي، هو بيكتب للتاريخ نفسه عشان يكون جزء من تطور الوعي البشري. فالهدف في النهاية مش إن الكتاب يطبع وخلاص، الهدف هو إن النص اللي بيتكتب ده يعيش، ما يكونش مجرد كتاب يتحط على الرف ويتنسي مع الزمن. وده أصعب تحدي ممكن يقابل أي كاتب، إنه يخلق حاجة تقدر تصمد قدام الزمن وتفضل جزء من الحوار الإنساني الكبير. طيب، بعد كل التحليل العميق ده، هوبن بيرجع يقدم لنا خلاصة بسيطة جدا لكنها عميقة في نفس الوقت، وصفة لحياة أحسن. الوصفة دي مكونة من حاجتين بس، العقل والقلب. لازم نبدأ بالعقل، بالمعرفة والفهم، لكن الطريق ده مش هيكتمل أبدا من غير القلب، من غير الحب والتعاطف. اتحادهم هو السبيل لحياة أفضل. الجملة دي هي الزبدة، بتلخص كل حاجة، لأن العقل لوحده قاسي والقلب لوحده أعمى، بس لما الاتنين دول يشتغلوا سوا وقتها بس نقدر نمشي في بحر الحياة الواسع والمعقد ده بأمان. وبكده نوصل لقمة الهرم في فكر هابون. الفن مش مجرد ترفيه أو رفاهية، لا، الفن هو اللي بيدي لوجودنا معنى، هو الأداة اللي بتخلينا نستحق إننا نكمل ونبقى ونتطور ونخلق. الفن في النهاية هو اللي بيخلي البشرية تستاهل إنها تستمر. وهنا بتخلص رحلتنا في عالم ريبر هابون، بس بتسيبنا مع سؤال كبير ومهم، إزاي الفن ممكن يخلينا نستحق فعلا إننا نبقى؟ السؤال ده مش لهابون لوحده، ده لكل واحد فينا. سؤال بيخلينا نقف لحظة ونفكر في قيمة الإبداع في حياتنا كلنا وفي مستقبلنا كبشر. اليوم راح نتكلم عن رؤية ممكن تغير طريقتنا في فهم مستقبل الشرق الأوسط، وهي رؤية المفكر الكردستاني ريبر هابون. من خلال حوار عميق أجرى معه الصحفي الأمازيغي منتصر إثري، راح نفكك مع بعض منظور يتحدى الوضع اللي نعرفه. كردستاني معرفي كتابة كينونة جغرافية ولون. بهذه الكلمات العميقة يعرف ريبر هابون نفسه، وهذا مو مجرد تعريف عادي، لا، هذا هو المفتاح عشان نفهم نظرته للعالم، عالم تكون في الكتابة والهوية والجغرافيا الشيء واحد ما يتجزأ. يعني ريبر هابون مو بس محلل سياسي، هو شاعر وناقد وروائي. الكتابة بالنسبة له هي متعة، وفي نفس الوقت هي سلاح بيدين به الظلم. هو دايما شايل هموم وطنه كردستان. هذه الهوية الفكرية هي نقطة البداية اللي راح ننطلق منها عشان نفهم تحليلاته. طيب، من هذه الهوية المتعددة
كيف يشوف هابون الواقع الحالي؟ هو يلاحظ أنه صحيح القضية الكردية وصلت لوعي عالمي ما صار قبل كذا، بس في نفس الوقت هي تواجه تحديات ضخمة جدا. إحنا فعلا في عصر التحولات الكبرى. وهنا نجي للنقطة الحاسمة حسب كلام هابون، وهي أن الشعب الكردي واقف في الخط الأمامي في مواجهة قوى التطرف، يعني هو اللي يقود حراك شجاع ضد مشروع الإسلام السياسي، سواء كان بشقه السني أو الشيعي، ويسعى بكل قوة لمجتمع علماني وديمقراطي. وعشان نفهم هالحراك أكثر، هبون يوضح لنا وجود مشروعين كرديين رئيسيين ممكن للوهلة الأولى يبينوا عكس بعض تماماً. من جهة عندنا المشروع القومي بقيادة البارزانيين اللي يركز على الحقوق القومية واللي وصل لذروته مع استفتاء الاستقلال، ومن جهة ثانية في مشروع الأمة الديمقراطية بقيادة الأوجلانيين اللي يعطي الأولوية لأخوة الشعوب، وهذا اللي نشوفه مطبق في الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا. وهنا تيجي النقطة المثيرة للاهتمام. على الرغم من كل الاختلافات الظاهرية، هابون يؤكد إنه ما يشوف أي خلاف جوهري بين المشروعين على المستوى الاستراتيجي. فكروا فيها، كلاهما من وجهة نظره هو طرح كردستاني أصيل، وعندهم هدفين أساسيين مشتركين: مواجهة الإرهاب والوصول لحل ديمقراطي للقضية الكردية. لكن مع كل هذه الرؤية الاستراتيجية المشتركة، النضال الكردي مثل ما يوصفه هابون للأسف يخاض في عزلة مؤلمة، وهذا يودينا لواحد من أكثر الحقائق المأساوية في القصة كلها: التخلي الدولي. هذه هي المأساة الحقيقية اللي يسلط عليها هيبون الضوء. الشعب الكردي عرب تنظيم داعش بنيابة عن العالم كله، بس لما جاء وقتهم ولما كانوا في أمس الحاجة للدعم، إيش كان الرد؟ صمت دولي مطبق، تضحية بطولية وخيانة عميقة. والخط الزمني اللي يقدمه هوبوان هو شهادة واضحة على هذا الصمت. القصة تبدأ مع مجزرة سنجار، لما العالم كله كان يتفرج على الأكراد الإيزيديين وهم يواجهون إبادة جماعية. بعدها حصار كوباني اللي ما وصلت المساعدات لها إلا بعد ما دمرت المدينة بالكامل تقريبا، وبعدها احتلال عفرين، المنطقة المسالمة بدون أي إدانة دولية تذكر، وفي الأخير استفتاء كردستان لما العالم تخلى عن إرادة ديمقراطية وسمح بهجمات تصير على كركوك. بس هبون ما يوقف عند وصف المشكلة وإدانتها. في قلب هذا المشهد القاتم هو يقدم رؤية للحل، خصوصاً لسوريا اللي دمرتها الحرب. السؤال اللي يطرحه جوهري وبسيط: في بلد مثل سوريا دمرته الحرب، كيف ممكن نمنع تفككه وانهياره بالكامل؟ والجواب بالنسبة لهبون هو كلمة واحدة: الفيدرالية. وهو ما يقصدها كسبب للانقسام مثل ما يخاف البعض. لا، بالعكس تماما، هو يشوفها الطريقة الوحيدة لإنقاذ الدولة السورية وضمان وحدتها من خلال تطبيق اللامركزية السياسية. وهذه هي خارطة الطريق اللي يقترحها لسوريا الجديدة، خطوة بخطوة. أولاً، تبني نظام فيدرالي. ثانياً، صياغة دستور ديمقراطي جديد يكون عقد اجتماعي للكل. وثالثاً، ضمان حياة كريمة وحقوق وحريات لكل الشعوب، وطبعاً منهم الأكراد. وهنا نوصل لخلاصة تحليله كله. بالنسبة لهبون، حل القضية الكردية مو موضوع جانبي أو هامشي، لا، هو المفتاح الأساسي عشان يتحقق سلام واستقرار حقيقي في المنطقة كلها. رؤية هبون ما توقف عند الأكراد بس، هو يوسع الدائرة لتشمل مصيراً مشتركاً يربطهم بشعوب المنطقة الأصيلة الثانية، وركز بشكل خاص على نقاط التلاقي بين الشعب الكردي والشعب الأمازيغي. هما الاثنين عندهم جذور قديمة وارتباط عميق بأرض أجدادهم، عندهم تاريخ مشترك في مقاومة محاولات الصهر الثقافي والسياسي، وعندهم نضال مشترك من أجل التحرر وتقرير المصير، حتى أنه لاحظ تشابه في بنية اللغة والزي التقليدي النسائي بينهم. وهذه الكلمات من هابون تلخص الفكرة كلها وبقوة. نجاح القضية الكردية هو نجاح للأمازيغ وقضيتهم. يجب أن نمد جسورنا بعمق والتأكيد على وحدة المصير. هذه دعوة صريحة وواضحة للتضامن. وهذه الدعوة مو مجرد كلام. هبون اقترح خطوات عملية مثل إنشاء مراكز ثقافية ودراسات مشتركة عشان تقوي الروابط بين هالأمتين العريقتين وتوصل صوتهم وقضيتهم العادلة للعالم كله. وفي النهاية، تحليل ريبريبون يتركنا مع سؤال كبير للمستقبل: هل ممكن تضامن شعوب المنطقة الأصيلة مع بعضها يصوغ مصيرا جديدا ومختلفا للشرق الأوسط؟ سؤال يخلينا نعيد التفكير في مستقبل المنطقة من زاوية مختلفة تماما. أهلا بكم. اليوم سنتناول حوارا لافتا جدا. أهلا بك.
هو حوار أجراه الصحفي الأمازيغي منتصر إذري مع المفكر والكاتب الكردي ريبر هيبون. نعم، حوار ثري بالفعل. ما يهمنا فيه هو أنه يقدم رؤية غير تقليدية للقضية الكردية تماماً. فبدلاً من النظر إليها كقضية انفصالية قد تهدد استقرار المنطقة، هيبون يطرحها مفتاح محتمل لبناء شرق أوسط ديمقراطي. هذه هي النقطة المحورية. بالضبط. ومهمتنا اليوم هي أن نفكك هذه الرؤية ونفهم منطقها في ظل كل هذه التعقيدات. صحيح. اللافت في طرح هيبون هو هذا الربط المباشر بين مصير الكرد ومصير المنطقة بأكملها. كيف ذلك؟ هو يقول إن حل القضية الكردية ليس مجرد حق لشعب، لا، بل هو شرط أساسي لعملية التحول الديمقراطي في دول مثل سوريا والعراق وتركيا وإيران كلها. نعم. ولكي نفهم كيف وصل لهذه النتيجة، علينا أن نبدأ من النقطة التي انطلق منها وهي تحديد القوتين الرئيسيتين اللتين تشكلان المشهد السياسي الكردي اليوم: تيار البارزانيين وتيار الأوجلانيين. تيار البارزانيين القومي وتيار الأوجلانيين الديمقراطي. طيب، لنبدأ من هنا إذن، لأن هذا هو أساس تحليله. لدينا مشروعان كبيران. نعم. وللوهلة الأولى يبدوان مختلفين تماماً. كيف يصف هيبون كل واحد منهما؟ يصفهما بوضوح شديد. المشروع الأول هو ما يسميه المشروع القومي الكلاسيكي، الذي تقوده عائلة البارزاني. بالضبط. في إقليم كردستان العراق، هدفه الأسمى هو حق تقرير المصير، وتجسدت ذروته في الاستفتاء الشهير. نعم، وتجسدت ذروة هذا المشروع في خطوة جريئة جدا، وهي الاستفتاء على استقلال إقليم كردستان، خطوة يصفها هيبون بأنها غير مسبوقة وأربكت القوى الفاشية المعادية. إذن هو مشروع يسعى لتأسيس دولة قومية للكرد. ببساطة نعم. هذا واضح ومباشر. دولة مستقلة. وماذا عن المشروع الثاني، مشروع الأوجلانيين؟ يبدو أكثر تعقيداً. هو كذلك. المشروع الثاني الذي يقوده فكر عبد الله أوجلان يعرف بمشروع الأمة الديمقراطية، أو أخوة الشعوب. أو إخوة الشعوب، صحيح. هذا المشروع يتجاوز فكرة الدولة القومية بحد ذاته. كيف يتجاوزها؟ يعتبرها جزءاً من المشكلة في الشرق الأوسط، وبدلاً من ذلك يطرح حلاً ديمقراطياً يقوم على الإدارات الذاتية واللامركزية، حيث تتعايش كل الشعوب معاً. تماماً، كرد وعرب وسوريان وغيرهم في كيان مشترك ديمقراطي دون الحاجة لتغيير الحدود بالضرورة. لحظة، هنا تكمن الصعوبة. كيف يمكن التوفيق بين رؤيتين تبدوان متعارضتين إلى هذا الحد؟ صحيح. واحدة تريد بناء دولة جديدة، والأخرى تريد إصلاح الدول القائمة من الداخل. ومع ذلك هيبون يقول إنه لا يوجد بينهما خلاف استراتيجي جوهري. نعم، وهذا الادعاء يبدو غير منطقيا في البداية. جداً. كيف يبرر ذلك؟ هذه هي جوهر النقطة التي يريد إيصالها، وهي فعلا فكرة قوية ومخالفة للبديهة. يرى هيبون أن هذا الخلاف هو خلاف تكتيكي حول شكل الحل النهائي، وليس خلافا استراتيجيا حول الأهداف الكبرى. هل يمكن أن تبسط الفكرة أكثر؟ طبعا، يمكننا تشبيه الأمر كالتالي: مشروع البارزاني يريد بناء بيت جديد ومستقل للكرد، واضح. ومشروع الأوجلاني يريد إصلاح وتجديد البيت الكبير الذي يضم الجميع ليحصل فيه الكرد على أفضل غرفة مع حقوق كاملة في إدارة البيت. فهمت. قد تختلف الوسائل، لكن الهدف الاستراتيجي واحد. وما هو هذا الهدف الاستراتيجي المشترك؟ حسب تحليل هيبون، كلا المشروعين يقفان في خندق واحد ضد أعداء مشتركين. مثل من؟ كلاهما يحاربان الإرهاب والتطرف الإسلاموي، سواء كان سنياً ممثلاً بداعش أو شيعياً ممثلاً بالميليشيات الموالية لإيران. وكلاهما أيضاً ضد التمدد الإقليمي. بالضبط، كلاهما يسعيان للحد من التمدد الإيراني والتركي في المنطقة. والأهم من كل هذا أن القاسم المشترك الأكبر بينهما، كما يقول هيبون، هو دمقرطة البلاد وحل القضية الكردية.
إذن الفكرة المحورية هي إن ما يبدو انقساماً عميقاً هو في الحقيقة مجرد نقاش حول أفضل طريقة للوصول إلى نفس الوجهة النهائية، وهي منطقة ديمقراطية تضمن حقوق الكرد. هذا هو جوهر الأمر. وهذا التباين في التكتيكات يظهر بأوضح صورة على الأرض في سوريا. في سوريا تحديداً. نعم، حيث اضطر الكرد هناك لاتخاذ قرارات مصيرية جداً في خضم حرب أهلية مدمرة. هبون يسمي استراتيجيتهم هناك الخط الثالث. مصطلح يستخدم كثيراً. نعم، لكن ماذا يعني عملياً على الأرض؟ مصطلح الخط الثالث لا يعني الحياد السلبية أبداً، بل هو مشروع إيجابي وفعال. إذن ليس مجرد موقف؟ لا، معناه أن الكرد في سوريا رفضوا أن يكونوا طرفاً في المعادلة الصفرية التي كانت مطروحة، إما النظام أو المعارضة. إما نظام الأسد الدكتاتوري أو المعارضة المسلحة التي يصفها هبون بأنها أصبحت شوفينية وتكفيرية ومطية لتركيا لتنفيذ أجنداتها. فرفضوا الخيارين. رفضوا الخيارين وقرروا بناء خيار ثالث خاص بهم. إذن الخط الثالث ليس مجرد موقف سياسي، بل هو مشروع بناء على الأرض. مشروع متكامل، نعم. ما هي أعمدة هذا المشروع البديل الذي بنوه؟ عموده الفقري هو الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا. هذا هو التطبيق العملي لفكرتهم. بالضبط، هذا النموذج هو التطبيق العملي لفكرة الأمة الديمقراطية. هو لا يقوم على أساس قومي كردي بحت، بل على فكرة الإدارات المحلية والكومونات والمجالس التي يشارك فيها الجميع. يعني هناك تمثيل مضمون للمكونات الأخرى؟ بالتأكيد، العرب والسوريان والتركمان. إنه نظام فيدرالي لا مركزي من الأسفل إلى الأعلى. لكنه يعترف بأنه ليس مثالياً. يعترف بصراحة تامة أنه ليس نموذجاً مثالياً وتحاصره النواقص، لكنه يصر على أنه في خضم الجحيم السوري كان أفضل الموجود. وما هي الأهمية الاستراتيجية لهذا النموذج بنظر هبون؟ أبعد من مجرد إدارة منطقة معينة، هل يراه حلاً لسوريا ككل؟ تماماً، هذه هي النقطة. هو يرى أن تجربة الإدارة الذاتية هذه هي أرضية يمكن البناء عليها لتكون أنموذجاً لعموم سوريا. كيف؟ هو يجادل بأن سوريا اليوم يعني مقسمة فعلياً بين مناطق نفوذ مختلفة، والحديث عن وحدة سوريا بشكلها المركزي القديم لم يعد واقعياً. إذن ما الحل من وجهة نظره؟ لذلك الحل الوحيد لإنقاذ ما تبقى من البلاد ومنع التقسيم والتفتيت الفعلي هو تبني نظام فيدرالي ديمقراطي يمنح الجميع حقوقهم. نعم، هذا النموذج برأيه هو خريطة الطريق الوحيدة لإخراج سوريا من النفق المظلم. على الرغم من هذا المشروع الذي يبدو بناءً، يتحدث هبون بمرارة شديدة. بمرارة واضحة. نعم، عما يسميه الخذلان الدولي. هناك شعور عميق بالظلم في كلماته، وهو يسرد قائمة طويلة من الأحداث. نعم، وهذا الجزء من الحوار يكشف عن جرح عميق جدا. من أين يبدأ؟ هو يبدأ بالقضية الأكثر وضوحا، الحرب ضد تنظيم داعش. يذكر كيف قدم الكرد تضحيات هائلة، خاصة في معارك ملحمية مثل كوباني وتحرير شنغان. كانوا عملياً القوة البرية الرئيسية. نعم، كانوا القوة البرية الرئيسية التي قاتلت بالنيابة عن العالم كله. كلنا نتذكر تلك الصور، لكن نقطة هبون ليست فقط حول التضحيات العسكرية، بل حول ما جاء بعدها، أليس كذلك؟ بالضبط. غياب المقابل السياسي. تماماً. الشعور هو أن العالم استهلك التضحيات الكردية عسكرياً، ثم ببساطة تخلى عنهم سياسياً. وهنا ينتقل إلى أمثلة أخرى. وينتقل مباشرة إلى المثال الأكثر إيلاماً، الصمت الدولي المطبق كما يصفه حين قامت تركيا باحتلال مدن كردية رئيسية مثل عفرين وسريكانيا. رأس العين. نعم، رأس العين وكريسبي تل أبيض. وعفرين بالذات تمثل نقطة تحول وجرحاً غائراً في الذاكرة الكردية الحديثة. هل يوضح لماذا يعتبرها خذلانا بهذا الحجم؟ طبعاً، لأنها كانت منطقة آمنة ومستقرة، ولم تطلق رصاصة واحدة باتجاه تركيا. يرى أن الهجوم عليها وما تبعه من انتهاكات وتغيير ديموغرافي كان عدوانا غير مبرر. والعالم وقف متفرجاً. العالم الذي كان حليفاً في الحرب على داعش وقف متفرجاً. وهذا الشعور بالخذلان لا يقتصر على سوريا،
بل يمتد إلى العراق أيضاً. نعم، يذكر أيضا كيف تخلل العالم عن نتائج استفتاء استقلال إقليم كردستان، وكيف تم السماح حسب قوله للحشد الشعبي بدخول كركوك وحرق منازل الكرد. إذن هو يربط بين خذلان في سوريا وخذلان في العراق، وكأنه نمط متكرر. هو يراه نمطا ممنهجا، ويستمر في قائمته لتشمل ممارسات الدول الإقليمية الأخرى مثل تركيا وإيران. يتحدث عن العداء التركي المستمر داخل تركيا نفسها، ويذكر أمثلة محددة ومؤلمة. مثل ماذا؟ مثل تدمير أجزاء من مدن نصيبين وحي السور التاريخي في آمد ديار بكر، ومحاولة إغراق مدينة حسكيف الأثرية. صحيح، التي يعود تاريخها لآلاف السنين تحت مياه سد إليسو، وقصف معبد عندار التاريخي في عفرين. ثم يختم بالحديث عن إيران. نعم، عن الاضطهاد في شرق كردستان، من الإعدامات الميدانية إلى الإهمال المتعمد لضحايا زلزال كرمانشاه. هذه القائمة الطويلة بالنسبة له هي الدليل القاطع على أن الكرد تركوا وحدهم في مواجهة مصيرهم. بالضبط. في مواجهة كل هذا أعداء من الخارج وانقسامات في الداخل، من الطبيعي أن نسأل: أين المخرج؟ ما هو الطريق إلى الأمام الذي يقترحه هابون؟ هو يقترح مسارين متوازيين، داخلي وخارجي. نعم، المسار الأول داخلي ويهدف لحل الخلافات الكردية التي تستغلها القوى الإقليمية. وكيف يمكن تحقيق ذلك؟ يطرح خطوتين. الأولى هي الانفكاك التام عن أجندات الدول المعادية للكرد، والثانية وهي الأهم هي الدعوة لعقد مؤتمر قومي كردستاني. مؤتمر جامع تشارك فيه كل القوى السياسية دون استثناء، بهدف تشكيل رؤية مشتركة وإدارة موحدة. لكن فكرة المؤتمر القومي هذه ليست جديدة، طرحت مرارا وفشلت. صحيح. هل يعطي هبون أي سبب للاعتقاد بأنها قد تنجح هذه المرة؟ هو لا يقدم ضمانات، لكن منطقه يوحي بأن حجم التهديدات الوجودية التي تواجه الكرد اليوم يجعل الوحدة ضرورة. يجعل من هذه الوحدة ضرورة تصوى، وليست مجرد خيار سياسي. فاللحظة التاريخية الحالية برأيه لا تحتمل طرف الانقسام. هذا بالنسبة للبيت الداخلي. أما خارجياً فيطرح فكرة مثيرة جداً للاهتمام، وهي التحالف مع الشعب الأمازيغي، خاصة وأن الحوار كان مع صحفي أمازيغي. نعم، وهو لا يطرحها كتحالف سياسي عابر، بل كرؤية استراتيجية عميقة، يرى أن هناك تشابه جوهري بين الشعبين. من أي ناحية؟ ما يسميه السطوة التاريخية العروبية. إذن هي ليست مجرد علاقة تضامن، لا، بل هي خطوة استراتيجية لبناء محور مختلف في المنطقة، محور للشعوب الأصلية. هذا هو بالضبط ما يرمي إليه. هو يدعو لتجاوز البيانات والتصريحات والعمل بشكل مؤسسي. كيف؟ عبر إنشاء لوبي مشترك للدفاع عن قضاياهما في المحافل الدولية، وتأسيس مراكز دراسات مشتركة، وتكثيف التبادل الثقافي والفني. والمنطق وراء هذا بسيط وقوي. نجاح القضية الكردية هو نجاح للأمازيغ وقضيتهم، والعكس صحيح. إنها محاولة لبناء جبهة تضامن تتجاوز الأيديولوجيات السياسية التقليدية. إذن بعد كل هذا التحليل، الصورة التي تتشكل لدينا هي لشعب يخوض نضالاً مركباً، نضال على جبهات متعددة. فهو يحارب التطرف ويقاوم هيمنة القوى الإقليمية، ويسعى جاهداً لتحقيق وحدته الداخلية. وفي نفس الوقت يحاول أن يقدم للعالم نموذجاً ديمقراطياً جديداً، نموذج قد يكون هو المخرج للمنطقة بأسرها. تماماً. والفكرة الجوهرية التي يمكن أن نخرج بها من تحليل هوفشيبن هي هذه، وهي أن الاعتراف بالحقوق الكردية سواء عبر دولة مستقلة أو فيدرالية ديمقراطية ليس دعوة لتقسيم الدول وتفتيت المنطقة كما يتم تصويره غالباً، بل على العكس هو يطرحه كشرط أساسي لإعادة بناء هذه الدول على أسس ديمقراطية وعادلة تضمن الاستقرار للجميع. يعني الطرح الأهم هو أن استقرار الشرق الأوسط سيبقى حلماً مستحيلاً طالما بقيت القضية الكردية دون حل عادل. وهذا يتركنا في النهاية مع سؤال للتفكير، سؤال مهم. إذا استمر المجتمع الدولي والدول الإقليمية في النظر إلى المسألة الكردية فقط من خلال عدسة أمنية ضيقة، كأداة لمحاربة الإرهاب أو كتهديد،
أو كتهديد لوحدة الأراضي، فهل هم بذلك يغلقون الباب أمام فرصة حقيقية وربما أخيرة لاستخدام مفتاح قد يفتح مستقبلاً أكثر ديمقراطية واستقراراً للمنطقة بأكملها؟ أهلاً وسهلاً فيكم بجولة فكرية جديدة. اليوم رح نغوص سوا برؤية المفكر ريبر هبون، ورح نعتمد بشكل أساسي على حوار مهم أجراه معه الباحث سامح سليمان. الحوار كان بعنوان الحب وجود والوجود معرفة. أهلا فيك وبالجميع. فعلا هالحوار كان، خلينا نقول، كاشف جدا لأفكار ريبر هبون. طريقة أسئلة سامح سليمان سمحت له يعرض رؤيته بشكل كتير واضح. صحيح، يعني هالحوار بيعطينا فرصة نفهم تشخيص ريبر هبون لأزمات منطقتنا والحلول اللي بيقترحها، وهي حلول ممكن البعض يعتبرها جريئة أو جذرية شوي. بالضبط، وهدفنا اليوم هو نستكشف هاي الأفكار ونحللها، نفهم كيف بيشوفوا الأمور من الثقافة الكردية لأسباب التخلف، وصولا لنظريته الأساسية هي تبع الحب والوجود والمعرفة. تمام، يعني الغوص بالفكر نفسه مو مجرد التلخيص. طيب خلينا نبلش من الأساس، من الجذور. سامح سليمان سأل ريبر هبون عن الثقافة الكردية وأعلامها. شو كان جوهر رد ريبر هبون عن هالموضوع؟ هلأ ريبر هبون أكد بشكل كتير قوي على العمق التاريخي للثقافة الكردية، يعني رجع لها جذور قديمة كتير وربط منطقة زاغروس بكونها مهد للثورة الزراعية الأولى. يعني مو ثقافة حديثة أو منعزلة؟ أبداً، وشدد على تداخلها العضوي بحضارات المنطقة القديمة، يعني حكى عن الآشورية، الكلدانية، السوريانية، وأشار كمان لقدم اللغة الكردية نفسها، بيعتبرها من أقدم لغات المنطقة. مثير للاهتمام هالقبط الحضاري. طيب هل ذكر مساهمات معينة أو رموز بتدل على هالعمق اللي عم تحكي عنه؟ إيه طبعاً، أشار لمساهمات الأكراد بالحضارة الإسلامية بشكل عام، وحكى عن أصالة التقاليد الزرادشتية اللي إلها جذور بترجع لعظمة الإمبراطورية الميدية وكمان الدولة الأيوبية المعروفة. وذكر أسماء محددة؟ أكيد، ذكر أعلام مهمين من عصور مختلفة، يعني مثلا الشاعر والمتصوف الكبير أحمد خاني ومولاي جزيري والمؤرخ المعروف ابن خلكان. هدول من الماضي. طيب ومن العصر الحديث مين ذكر؟ من العصر الحديث ذكر شخصيات كان لها دور بالتحديث اللغوي والثقافي، مثل جلادة بدر خان والشاعر القومي المعروف جاكر خوين وغيرهم طبعا. بس النقطة الأساسية اللي ركز عليها ريبر هبون هي فكرة الاستمرارية. الاستمرارية كيف يعني؟ حالها وعلى حيويتها وعمقها، وذكر هاي الأسماء هو تأكيد على غنى هالأرث الثقافي وتنوعه. فعلا فكرة الاستمرارية الثقافية رغم كل شيء هي نقطة قوية. طيب لحتى نفهم فكر ريبر هيبون نفسه كيف يتشكل، سامح سليمان سأله عن مؤثراته الفكرية والأدبية. من وين استلهم أفكاره؟ هون منشوف تنوع لافت بالمصادر، يعني عربياً ذكر تأثيره الكبير بأعمال جبران خليل جبران، وخاصة بالذكر الأرواح المتمردة والأجنحة المتكسرة. جبران، مفهوم. ومين كمان عربياً؟ كمان نقدياً كان الأدونيس وكتابه الشهير الثابت والمتحول أثر واضح عليه. طيب وكردياً وعالمياً ذكر شي أسماء تانية؟ كردياً تأثر برواية غضبة آكري لشار كمال، ورواية رجال تحت المشانق للكاتب الساخر عزيز نسين. وشعرياً؟ شعرياً منلاحظ عنده تقدير كبير للشعر العربي، من امرؤ القيس بالجاهلية مروراً بنزار قباني وصولاً للشاعر النقدي أحمد مطر. وما نسي يصدر شخصيات نسائية مؤثرة مثل نوال السعداوي وأحلام مستغنمة. وحكى كمان إنه اكتشف موهبته الشعرية بعمر مبكر بالإعدادي والثانوي. يا لطيف، يعني مزيج غريب عجيب، أدب ونقد قديم ومعاصر، عربي وكردي. هالتنوع شو ممكن يخبرنا عن فكره؟ تماماً، هالتنوع هو مفتاح لنفهم شمولية رؤيته. لما مفكر ينهل من مصادر متنوعة لهالدرجة، عربية وكردية وعالمية، أدبية ونقدية قديمة ومعاصرة، فهذا الشيء بينعكس على قدرته إنه يركب رؤية، خلينا نقول مركبة ومنفتحة. هالانفتاح هو اللي سمح له بعدين يطور أفكاره الخاصة. وهون منوصل لنقطة يمكن تكون شوي حساسة وشائكة. سامح سليمان سأل ريبر هبون بشكل مباشر: شو أسباب تخلف مجتمعاتنا برأيك؟ كيف شخص هالمشكلة المعقدة؟ هون ريبر هبون حسب ما ورد بالمصدر طبعاً كان كتير مباشر وصريح بتحليله،
هو بيرجع السبب الأساسي للتخلف لطبيعة العلاقة الإشكالية بين الدين والمؤسسة الحاكمة. كيف يعني؟ شو طبيعة هاي العلاقة؟ بيعتبر أنه المؤسسة الحاكمة تاريخياً استخدمت الدين كأداة لتحييد المجتمع لقمع إرادته ولخلق حالة من، خلينا نقول، نقص الوعي بأدوات الحرية اللي لازم تكون موجودة لمواجهة الفساد. يعني مسؤولية مباشرة على المؤسسة الدينية والسلطوية مع بعض؟ حسب طرحه بالحوار نعم. هو بيشوف أنه رجال الدين عبر الخطب والمواعظ وهيك ساهموا بنشر حالة من الجهل والتبعية العمياء، والمجتمع للأسف اتبعهم بدون تفكير نقدي. وصل لنقطة خطيرة بوصفه كيف تحول جزء من المجتمع لقامع للجزء الآخر، وهالشي رسخ التخلف والتبعية للسلطة أكثر وأكثر. كلام قوي وصريح جدا. طيب هل بيشوف إنه هالمشكلة محصورة بهالطرفين، السلطة ورجال الدين، ولا بتمتد لأبعد من هيك؟ لا، بتمتد لأبعد. هو بيشير إلى أن حتى بعض النخب السياسية المعارضة وقعت بنفس الفخ، يعني قلدت زعاماتها الفردية بنفس العقلية تبع الطاعة العمياء اللي كان السلف يتبعوا فيها شيخ العشيرة أو إمام الجامع. يعني المشكلة صارت بالبنية الفكرية نفسها. بالضبط. هيك التخلف صار حسب رأيه بنية متأصلة بتعيد إنتاج حالة، سواء عند السلطة الحالية أو حتى عند المعارضة اللي بدها تحل محلها وتمارس نفس القمع بس بشكل تاني. بس ممكن حدا يقول إنه الدين والمؤسسات التقليدية إلها دور كمان بالاستقرار والتماسك الاجتماعي. هل الحوار اتطرق لهالجانب؟ الحوار ركز أكتر شيء على تحليل ريبر هوبون للعلاقة الإشكالية هي بين السلطة والدين. هو بيربط هالشي بتقاليد الطاعة والخوف اللي بوجهة نظره استغلتها السلطة السياسية لتفرض هيمنتها. الشعب بتحليله صار يتقبل هذا الأسلوب لأنه بيشبه خوفه من السلطة الدينية أو الإلهية. والأحزاب الدينية الراديكالية اللي شفناها بيعتبرها رد فعل مريض على واقع القمع هاد، وتم استغلالها دولياً كمان. وبيشدد إنه تغيير الوجوه ما بيكفي أبداً، يعني استبدال مبارك بمرسي أو الحديث عن استبدال بشار بالجولاني هاد كله ما بيحل المشكلة الجذرية. وطبعاً مهم نرجع نأكد إنه نحن عم نعرض وجهة نظر ريبر هوبون كما وردت بالمصدر وبكل حيادية. أكيد، مفهوم. يعني الفكرة المحورية عنده إنه بنية التفكير هي الأساس. البنية القائمة على الخوف والامتثال الأعمى للسلطة، شو ما كان شكلها، دينية أو سياسية، هي أساس المشكلة الحقيقية. 100%. ومشان هيك هو بيشوف إنه الحل الحقيقي ما بيكون بتغيير أشخاص أو حتى أنظمة بشكل سطحي. الحل لازم يكون بثورة ذهنية تغير طريقة تفكير المجتمع ككل بشكل جذري. هالفكرة عن تغيير طريقة التفكير بتقودنا مباشرة للسؤال عن التيارات السياسية. سامح سليمان سأل ريبر هابون: أي تيار بتشوفه الأنجح بمجتمعاتنا؟ الليبرالي، اليساري، القومي، الديني؟ جوابه كان واضح بتفضيله للليبرالية سياسياً واقتصادياً، لكن وهون النقطة الحاسمة والمميزة بطرحه، ربط نجاح الليبرالية بشرط أساسي وجوهري. شو هو هالشرط؟ الشرط هو إنه لازم يتم تطعيمها بالنهضة المعرفية، يعني لازم نهيئ المجتمع لهي الليبرالية بشكل صحيح معرفياً وفكرياً. طيب ليش بفضل الليبرالية تحديداً، حتى مع هذا الشرط الكبير؟ حسب شرحه الليبرالية نظرياً على الأقل هي الأقدر إنها تحتوي التنوع بالمجتمع، يعني بتضمن الديمقراطية وبتحمي حقوق كل الاتجاهات التانية سواء كانت قومية أو دينية أو غيرها. والتيارات التانية؟ بالمقابل هو بينتقد التيارات الأخرى اليسارية والقومية والدينية وبيعتبرها بطبيعتها إقصائية، يعني بتميل إنها تقصي الآخر وما بتقدر تحتضن التنوع بشكل حقيقي. بس بيرجع بيشدد كتير على أهمية التهيئة المعرفية كشرط أساسي لنجاح حتى الليبرالية. هالشرط بحد ذاته تحدي كتير كبير، كيف ممكن يتحقق؟ تماماً. هو بيعتبرها الشرط هو المحور الأساسي بكل شيء. بدون ما ننشط المجتمع معرفياً عن طريق مراكز التنمية والحوار ونشر الوعي النقدي، أي نظام سياسي حتى لو كان ليبرالي شكلياً رح يضل مجرد واجهة، وممكن يتحول بسهولة لأداة للمؤامرات تبع السلطة. يعني الربط بين النظام السياسي ووعي المجتمع هو الأساس؟ بالضبط. الشيء اللي بيلفت النظر فعلاً هو هالربط الوثيق اللي بيعمله بين صلاح أي نظام سياسي وبين درجة النضج المعرفي للمجتمع اللي رح يطبقه. كأنه عم يقول إنه المشكلة مو بالنظام بحد ذاته قد ما هي بوعي الناس اللي رح تعيش تحت هالنظام. هالأفكار كلها بتتجمع وبتتبلور بنظريته الأساسية اللي حمل الحوار اسمه الحب وجود والوجود معرفة.
الاسم بحد ذاته كتير لافت وفيه أبعاد فلسفية. إمتى تبلورت عنده هالنظرية وشو كانت الظروف المحيطة؟ هو ذكر بالحوار إنه ملامح النظرية الأساسية بلشت تتبلور بشكل واضح بمنتصف سنة 2012. ب 2012 يعني بوقت أحداث الربيع العربي؟ تماماً، هالشي تزامن مع تصاعد هاي الأحداث اللي هو وصفها بإعصار تسونامي ضرب المنطقة. هالأحداث الكبيرة والتحولات العنيفة خلت عنده يمكن شعور بالحاجة لرؤية جديدة، رؤية قادرة تحافظ على الوجود الإنساني وتحميه من مخاطر الحروب والكوارث والانقسامات. ومين المفكرين اللي أثروا فيه بشكل خاص بتشكيل هاي النظرية؟ ذكر حدا؟ إيه، ذكر مجموعة مهمة ومؤثرة وبترجع بتعكس تنوع مصادره مرة تانية. ذكر الفيلسوف الألماني نيتشه وكارل ماركس وهيجل. ومن المنطقة؟ ومن المفكرين الأقرب إلنا ذكر عبد الله أوغلان وخصوصي كتابه سوسيولوجيا الحرية، وذكر كمان المفكر السوري أنطون سعادة وبالذات كتابه نشوء الأمم. هالتنوع بالمؤثرات الفلسفية والسياسية والاجتماعية بينعكس بشكل واضح بأبعاد النظرية المختلفة. طيب خلينا نفصل شوي بهاي الأبعاد. كيف تتجلى نظريته على المستوى السياسي مثلاً؟ سياسياً، النظرية بتركز على دور جديد للمفكرين والمبدعين اللي بسميهم هو المعرفيين. بشوفهم كقوة تغيير سلمية لازم تكون بعيدة عن صراعات السلطة التقليدية. دورهم الأساسي هو نشر السلام والنظام المبني على المعرفة بدل الصراع. واقتصادياً؟ اقتصادياً بيميل لشيء بيشبه الليبرالية التوافقية، يعني نظام بيحاول يوازن بين الحرية الاقتصادية وبين العدالة الاجتماعية والقيم المعنوية، وبنفس الوقت بيرفض جمود الاشتراكية الثورية وبيرفض كمان الرأسمالية المتوحشة اللي بتلغي قيمة الإنسان. طيب، وبالبعد الفلسفي والاجتماعي كيف بيشوف دور المعرفة بهالمجالات؟ فلسفياً بيشدد على ضرورة خلق تواصل عقلي فعال بين المتنورين أو المعرفيين بكل العالم. بيشوف إنه استخدام لغات مشتركة وتبادل المعرفة بحرية هو أساس لنبني شيء لمصلحة الإنسانية كلها. واجتماعياً؟ اجتماعياً بيدعو لعلاقة جديدة تماماً قائمة على الإنصاف والاحترام المتبادل بين المعرفي ورجل السياسة. الهدف هو تنظيم المجتمع وتنميته بشكل صح، مع ضرورة تحييد سلطة رجال الدين وتأثيرهم السلبي على الوعي المجتمعي حسب رأيه طبعاً. تمام. وأخيراً البعد التاريخي للنظرية. تاريخياً، النظرية بتشوف أن اضطهاد المعرفيين والمفكرين والمبدعين عبر التاريخ هو خسارة كبيرة للإنسانية كلها، لأنه هذول الأشخاص برأيه هن اللي بنوا الحضارات فعلياً، ومشان هيك بيدعوهم اليوم للتوحد عالمياً لحماية الوجود الإنساني من الأخطار اللي بتهدده مثل الحروب والتلوث والكوارث البيئية بناءً على دورهم التاريخي الريادي. يعني إذا نلخص الفكرة المحورية بكل هالأبعاد اللي ذكرتيها من السياسة للاقتصاد للتاريخ، منلاقي إنه كلمة المعرفة ودور المعرفيين هي حجر الزاوية بكل شيء عنده. 100% صحيح. المعرفة عنده هي المدخل والحل والمحرك الأساسي لأي تغيير إيجابي حقيقي، هي المحور اللي بيدور حوله كل فكرة. وهالشي بيرجعنا لتحليله لأسباب الصراعات والفساد. كيف بربط بشكل محدد بين علاقة الدين بالدولة وبين الفساد اللي بنشوفه بالمؤسسات الثقافية مثلاً؟ هو بيعتبر إنه هاي العلاقة، علاقة الدين بالدولة، أنتجت بشكل مباشر فساد ممنهج ومستشري بالمؤسسات الثقافية، خلاها تصير رجعية ومنغلقة وتنتشر فيها ظواهر مثل الشلالية. الشلالية؟ يعني المحسوبيات وهيك؟ بالضبط، المحسوبية وتكوين جماعات مغلقة على أساس الولاءات الضيقة والمحاباة. والأخطر من هيك حسب رأيه هو عملية شرعنة هذا الفساد، يعني إضفاء نوع من القدسية عليه، كأنه صار موروث ثقافي مقدس بيتم توارثه والدفاع عنه من قبل السلطة والمجتمع سوا. وبالنسبة للصراعات الدينية نفسها، شو مصدرها برأيه؟ بيرجع لتناقضات موجودة بالدين نفسه، باعتباره موروث سلطوي تشكل عبر التاريخ لأخدم أغراض معينة، وبيشوف إنه ظاهرة الشلالية أو التحزب الطائفي والمذهبي انتشرت بسبب تعدد المذاهب والفرق الدينية اللي مصالحها بتتناقض بالضرورة. يعني المشكلة بالانقسامات هي؟ وبيعتبر إنه الشيء اللي تم تقديسه فعلياً عبر التاريخ هو الخطأ والجمود والتأخر الفكري، مو جوهر الدين الحقيقي. وذكر دول محددة بالاسم مثل إيران، تركيا، قطر، أفغانستان كأمثلة على كيف السلطات تستغل الدين لتحقق مصالح سياسية واقتصادية. وطبعاً نحن هون عم ننقل هي الأمثلة كما وردت بالمصدر بكل حيادية. تمام. نقطة تانية كتير مهمة تناولها الحوار هي وضع المرأة.
كيف بيقرأ ريبر هابن واقع المرأة بمجتمعاتنا؟ هل هو شيء واحد؟ هو بيربط وضعها بشكل كتير وثيق بطبيعة الأنظمة السياسية والتعليمية الموجودة بكل بلد. بيعترف إنه في فروقات واضحة بين دولة والتانية، بس بيشير لمشكلة عامة. شو هي المشكلة العامة؟ طرح أفكارها وتشارك بالحياة العامة غالباً بتواجه رقابة ومكر واحتيال من الرجل، سواء كان هذا الرجل بمؤسسة حزبية أو سلطوية أو حتى تاريخياً دينية. وصل لانتقاد شعار تحرير المرأة نفسه، صح؟ كيف انتقد هالشعار؟ إيه، وهون نقطة كتير لافتة وبتخلي الواحد يفكر. هو بيشوف إنه هالشعار غالباً تم استغلاله من الرجل ليحقق مصالحه الخاصة، لدرجة إنه نفس الأشخاص أو التيارات اللي كانت زمان بتقمع المرأة ممكن اليوم ترفع شعار تحريرها كواجهة بس. وشو النتيجة؟ هالشي برأيه خلق شكل جديد من أشكال العبودية، سماه العبودية الحديثة. هي العبودية بتستغل طاقات المرأة وإمكانياتها كغطاء أو واجهة لأخطاء الرجل نفسه وسلطويته. عبودية حديثة، توصيف قوي فعلا. طيب شو البديل اللي بيطرحه ضمن نظريته تبع الحب وجود والوجود معرفة؟ البديل اللي بيطرحه هو مبدأ التشاركية الحقيقية والندية بين الرجل والمرأة. هالتشاركية مو مجرد شعار، لا، هي أساس لبناء أسرة ومجتمع معرفي سليم وسعيد. الهدف هو خلق حياة معرفية مشتركة تكون هي الحاضنة لأجيال جديدة قادرة تبني وجود جميل وتحافظ عليه، بعيد عن علاقات السيطرة والاستغلال. المحور الأخير والمهم اللي بدنا نتطرق له هو تقييمه لأحداث ما يسمى بالربيع العربي. كيف نظر ريبر هوبن لهذه التحولات الكبيرة؟ تقييمه كان، خلينا نقول، سلبي بشكل واضح. هو بيعتبر إنه هاي الأحداث اللي وصفها بالثورات كشفت بشكل مؤلم قديش شعوب المنطقة متشربة لثقافة القمع السلطوي عبر عقود طويلة. وكيف أثر هالشي على مسار الأحداث؟ بدل ما تقود لتحرر حقيقي، هي تحولت بسرعة حسب رأيه لحروب أهلية طاحنة، حروب أخذت طابع طائفي وعرقي. وكيف شاف دور القوى الخارجية والأطراف المتصارعة على الأرض؟ بيشوف إنه أبناء الشعب الواحد للأسف، سواء كانوا مع الموالاة أو المعارضة، تحولوا لجنود مرتزقة بيتبعوا أجندات قوة إقليمية متصارعة، وذكر تحديداً تركيا وإيران كمثال، أو انضموا لجماعات متطرفة مثل القاعدة وداعش. والأنظمة والمعارضات؟ بيعتبر إنه الأنظمة الحاكمة صار كل همها تتمسك بالكراسي بأي ثمن، والمعارضات المرتزقة صار همها توصل للسلطة بنفس الأساليب القديمة، يعني حلقة مفرغة من العنف والسلطوية والتبعية للخارج. تشخيص قاتم للوضع بصراحة. طيب إذا كان هذا هو الواقع، شو البديل أو المخرج بنظره؟ هو بيعتبر إنه المسار اللي أخذته هي الأحداث وصل بالمجتمعات لطريق مسدود تماماً، والبديل الوحيد القادر يحدث تغيير حقيقي حسب رؤيته هو بعث الثورة المعرفية. ثورة معرفية؟ كيف يعني؟ ثورة من نوع مختلف تماماً، يقودها المتنورون والمبدعون، أو المعرفيون مثل ما بسميهم. هدفها الأساسي هو تغيير العقول وطريقة التفكير أولاً، بناء نهضة معرفية حقيقية تكون هي الأساس، البنية التحتية اللازمة لنبني أنظمة وقيادات جديدة بتأمن فعلاً بالحياة والسلام وبحق الشعوب تقرر مصيرها بحرية. هالفكرة عن الثورة المعرفية كبديل وحيد بتطرح سؤال كبير عن إمكانية تحقيقها عملياً على أرض الواقع، خصوصي بظل الظروف الصعبة اللي ذكرها. بدون شك، هذا هو التحدي الأكبر اللي بتواجهه رؤية ريبر هابون وكل الرؤى المشابهة اللي بتركز على التغيير الفكري والثقافي كمدخل أساسي للحل. طيب حاولنا نغطي أهم النقاط اللي طرحها ريبر هابون بحواره مع سامح سليمان. لو بدنا نلخص أهم الأفكار اللي استكشفناها اليوم، شو بتكون الخلاصة؟ بعتقد أهم النقاط هي: أولاً، التركيز المحوري على مفهوم المعرفة ودور المعرفيين كحل أساسي وجذري لمشاكل مجتمعاتنا وتخلفها. تمام. وثانياً؟ ثانياً، النقد الحاد والمباشر للسلطة التقليدية بشكل عام، سواء كانت دينية أو سياسية، واعتبارها مسؤولة عن حالة القمع والجمود. ثالثاً، التأكيد على أهمية وعمق واستمرارية الثقافة الكردية كجزء أصيل من حضارة المنطقة. ورابعاً، نظريته الأساسية. ورابعاً، طرح إطار نظري متكامل هو الحب وجود والوجود معرفة كبديل ورؤية للمستقبل بتجمع بين أبعاد سياسية واقتصادية واجتماعية وفلسفية مختلفة، كلها بترتكز على المعرفة. عبر عن أمله العميق بمستقبل يشهد بزوغ جيل جديد من المعرفيين والمعرفيات على امتداد منطقة الشرق الأوسط.
وشو أمله بهدول المعرفيين والمعرفيات؟ أعرب عن ثقته بقدرتهم على بناء وجودهم الخاص والمستقل بأوطانهم، وقدرتهم على تحدي كل أشكال الاستبداد والفساد، لحتى نوصل بالنهاية للهدف الأسمى، وهو بناء مجتمع المعرفة اللي بحلم فيه. رسالة فيها أمل وتحدي بنفس الوقت. وهالشي بيتركنا مع سؤال مهم للتفكير فيه بعد ما سمعنا كل هالأفكار. إلى أي مدى ممكن لثورة معرفية حقيقية يقودها المفكرون والمبدعون إن تشكل فعلاً بديل عملي ومؤثر، بديل قادر يحدث تغيير ملموس بمواجهة هياكل السلطة العميقة والمصالح المتجذرة اللي بتعاني منها منطقتنا؟ سؤال بيستحق نتأمل فيه طويلاً. مرحبا بكم مستمعينا الكرام في استكشاف فكري جديد. اليوم سنغوص في حوار شيق ومهم جدا، هو في الواقع مقتطفات من كتاب حواري نشر بعنوان حوار مع ريبر هيبون: الحب، الوجود والمعرفة. نعم، والكتاب يضم حواراً أجراه الباحث الاجتماعي الباحث الكردستاني المعروف حسن خالد مع الكاتب والمفكر ريبر هيبون. وهذا المصدر تحديداً كونه حوار مباشر يمنحنا فرصة مميزة للدخول إلى عالم ريبر هيبون، يعني نسمع أفكاره بلسانه هو بتلقائية أكثر. بالضبط، بعيداً ربما عن صرامة النصوص الأكاديمية أحياناً. هنا نسمع الصوت الشخصي، الترددات، الوقفات. هذا يعطي بعداً آخر للفهم. تماماً. وهدفنا اليوم هو أن نستكشف معاً أبرز ما جاء في هذا الحوار تحديداً. كيف يرى ريبر هيبون نفسه، هويته، ما قصة نظريته الأساسية: الحب وجود والوجود معرفة، وكيف أثر فيه المنفى واللجوء. هذه تجارب تبدو عميقة في حياته، وأيضاً أعماله الأدبية، الفكرية، رؤيته للعالم الرقمي، وحتى الوضع الكردي الراهن، كلها محاور تناولها الحوار. إذن دعنا نبدأ الرحلة في هذه الأفكار، ونبدأ من البداية. من هو ريبر هيبون كما يقدمه هذا الحوار؟ كيف يرى نفسه؟ النقطة الأولى اللافتة هو تحفظه الشديد عن تعريف نفسه بشكل مباشر، يعني يعتبر هذا التعريف الذاتي نوع من النرجسية. هذا مثير للاهتمام فعلا لشخصية فكرية. طيب، إذا لم يعرف نفسه مباشرة، كيف يقدم ذاته؟ هو يختار صفة واحدة يراها على ما يبدو معبر عنه: معرفي. معرفي؟ وماذا يعني بهذا المصطلح بالضبط؟ هل يشرحه؟ نعم، هو يحدد أبعادها. المعرفي بالنسبة له هو الشخص الذي يخوض في الأدب، في الفكر، في النقد، لكن ليس كمتخصص منعزل، بل كيف؟ بل كباحث دائم عن جمال الوجود، يسعى ليعكس هذا الجمال حتى في مظهره. والأهم هو شغفه العميق بالتساؤل، حساسيته المرهفة التي قد تصل حد البكاء أحيانا، مع حدة في الطباع لكنها لا تصل أبدا للقسوة. تساؤل، رهافة، حدة دون قسوة. وما هو المبدأ الأساسي الذي يرتكز عليه هذا المعرفي؟ مبدأ الشك المنهجي، السعي الدائم لكشف ما وراء الظاهر. هذا هو الأساس. لكنه أيضا كما أفهم من الحوار يقدم صورة إنسانية بسيطة لنفسه، أليس كذلك؟ صحيح، وهذا مهم جدا. هو يؤكد أنه واحد من الناس العاديين، يعاني مثلهم، يتألم، يأمل مثلهم، يتمسك بالأمل حتى وسط الواقع الصعب. هذا التوازن بين المفكر والإنسان العادي يبدو جوهريا. وهذا التنوع يظهر أيضا في إنتاجه الغزير. ذكرت أنه له العديد من الكتب. بالفعل، نتحدث عن حوالي 16 كتاباً مطبوعاً، تشمل الشعر، النقد الأدبي، المقال الفكري، القصة، الرواية، بالإضافة لمبادراته الرقمية مثل تأسيس دار تجمع المعرفين الأحرار الإلكترونية. هو يجسد فكرة المعرفي المنخرطة في مجالات متعددة. هل يذكر تفضيلات معينة في الكتابة؟ مجال يميل إليه أكثر؟ هو يعترف بحبه للتجريب في مختلف الأشكال الأدبية، لكنه يشير إلى ميل خاص نحو الفكر والتأويل النقدي. والشعر يبدو أن له مكانة خاصة لديه. نعم، بالتأكيد. يصف الشعر بأنه كالصلاة الذاتية، مصدر طمأنينة له.
ويربط هذا الشغف بالشعر بعشقه القديم للفلسفة والتساؤل الوجودي، يعني هذه الخيوط كلها مترابطة في نسيج فكره. هذا يقودنا مباشرة إلى نظريته المحورية. العنوان نفسه لافت: الحب وجود والوجود معرفة. ما قصتها وكيف نشأت؟ قصة نشأتها فيها لمسة إنسانية وجميلة. هو يروي كيف أن الفكرة كانت مجرد خواطر تتقلب في ذهنه لسنوات طويلة جدا. سنوات؟ كم تقريبا؟ يقول 12 سنة. 12 سنة والفكرة تختمر، حتى جاءت همسة تشجيع. كلمة من زوجته هابون هي التي دفعته لتدوينها ونشرها أخيراً. الكتاب نشر بالعربية في 2021 وكان يخطط لنسخة كردية أيضاً. 12 سنة، هذا يدل فعلاً على عمق التفكير والتأني. طيب، ما الغاية من هذه النظرية؟ هل يطمح لتطبيقها عملياً على أرض الواقع؟ هنا تظهر واقعيته. هو يصف الغاية بأنها محاولة متواضعة، يقول كأنها نقطة بيضاء في محيط غارق بالسواد، مجرد محاولة لإحداث تغيير إيجابي بسيط. وهل يرى إمكانية لتطبيقها حالياً؟ هو صريح جدا في هذه النقطة، يعترف بصعوبة بل ربما استحالة تطبيقها عمليا في الظروف الراهنة. لماذا؟ ما العائق الرئيسي؟ غياب المصالح الإقليمية والدولية الداعمة لمثل هذا المشروع الفكري العميق. يعني هكذا مشاريع تحتاج بيئة داعمة وهو لا يراها متوفرا الآن. إذا لم يكن التطبيق المباشر هو الهدف الحالي، ماذا يأمل من طرحها؟ لماذا يطرحها الآن؟ هو يطرحها كما يبدو كبذرة للنقاش الفكري، للسجال. الأمل هو أن يمهد هذا النقاش الطريق مستقبلا، ربما لأجيال قادمة. تمهيد لماذا بالضبط؟ لأن يتولى المبدعون والمفكرون المعرفيون كما يسميهم دورا محوريا في بناء مجتمع جديد، مجتمع معرفي مؤسساتي يقوم على العقل والحوار، وهذا كبديل لما يراه سائدا وهو مجتمع القطيع والهيمنة الشمولية. وما هي الفكرة الجوهرية التي تربط هذه العناصر الثلاثة؟ الحب، الوجود، المعرفة. ما سر هذا الربط في نظريته؟ جوهر الفكرة كما أفهمه من الحوار هو البحث عن نموذج جديد للإنسان، هو يسميه الإنسان المعرفي. الإنسان المعرفي، وما صفاته؟ هو الإنسان عاقل، القادر على ممارسة دوره الحضاري والإنساني بوعي واستقلالية، بعيداً عن املاءات السلطة، سواء كانت سياسية أو دينية أو اجتماعية، والتي قد تكون مشاريعها تدميرية أحياناً. وكيف يدخل الحب والوجود والمعرفة في بناء هذا الإنسان؟ الربط هنا يبدو كدعوة لتأسيس دور هذا الإنسان على أسس متينة، التعاطف الإنساني والصلة الوجدانية، وهذا هو الحب. الوعي العميق بالواقع المحيط وتعقيداته، وهذا هو الوجود. والقدرة على التحليل والنقد والتفكير المستقل، وهذه هي المعرفة. إذن هي دعوة لسيادة العقل. بالضبط، دعوة لسيادة سلطة العقل، وهو يحذر بشدة من أن غياب هذه السلطة، سلطة العقل، يؤدي حتماً إلى الفوضى والكوارث. ننتقل لمحور آخر يبدو شديد الأهمية في حياته وفكره، وهو تجارب الاغتراب والمنفى واللجوء المتعددة. كيف يتحدث عنها؟ هذه التجارب حاضرة بقوة في الحوار. يتحدث عنها كتجارب تأسيسية ومؤثرة جدا في شخصيته وفكره. هل يذكر تفاصيلا عن هذه التجارب؟ نعم، يصف اغترابه الأول وهو لا يزال داخل سوريا نفسها. نعم. يصفها بعبارات قاسية: بلد الدم والحديد والسلطة الاستخباراتية. ثم يتحدث عن فوضى الحرب الأهلية التي جاءت لاحقاً وصعود سلطات حزبية شمولية لم تكن برأيه أفضل حالاً. وبعد ذلك جاء اللجوء الفعلي خارج سوريا. نعم، وصولاً إلى تجربة اللجوء المباشر. يشير بشكل مؤثر لتجربة العمل الشاق في بيروت مثلاً، وحالياً يبدو أنه في ألمانيا التي يصفها بعبارة تحمل مفارقة مريرة جداً. ما هي؟ يقول إنها بلد الأحلام لقاطنيها، مثلما بلد الكوابيس خاصتنا. عبارة تكثف الكثير من الشعور بالاغتراب. عبارة قوية فعلا. طيب،
كيف يرى هو أن هذا التنقل الجغرافي والوجودي المستمر قد شكل شخصيته وفكره؟ هو يرى أن تعدد الجغرافيا يؤدي بالضرورة إلى تعدد الهويات وتنوع الأفكار. الانتقال بين بيئات مختلفة يعطي فرصة ثمينة للمقارنة، للمفاضلة بين الأشياء، بين الثقافات، بين أنماط الحياة. وهذا يحرر العقل، أليس كذلك؟ تماماً. هو يرى أن هذا يحرر العقل من أسر بيئة واحدة، من انغلاقها الفكري والاجتماعي، يفتح آفاقاً جديدة للتفكير. وهذا ينسجم مع تأكيده الدائم على الانفتاح الفكري ومبدأ الشك الذي ذكرناه سابقاً. مظبوط. هو يربط هذه التجربة مباشرة بقناعته بأن المفكر الحقيقي أو المعرفي كما يسميه يجب أن ينهل من كل مكان، من كل اتجاه، من كل إيديولوجية، دون أن يطمئن إلى يقين مطلق. وهذا يفسر موقفه من فكرة المقدس؟ نعم، هو يرفض فكرة المقدس بشكل قاطع، يعتبرها خداعة الإنسان الكبرى. وظيفة الباحث في نظره هي التقصي المستمر، الشك المنهجي، وعدم التوقف عند أي إجابة نهائية أو مقدسة. وما هو الأثر المحدد لتجربة الحرب واللجوء على فهمه للحياة والنفس البشرية؟ هل هناك جوانب معينة أبرزتها هذه التجارب؟ هو يذكر بوضوح كيف أن هذه التجارب القاسية عمقت فهمه لتعقيدات النفس البشرية وتناقضاتها. يتحدث عن النفاق، عن الازدواجية في المعايير، عن العنف الكامن والظاهر، الاحتقان المجتمعي. وماذا أيضاً؟ يتحدث أيضاً عما يسميه العجز الروحي والأخلاقي الذي يراه يرافق الحروب والصراعات، وملاحظته حول كيف أن السلطة البائسة تميل إلى استنساخ نفسها في ظل هذه الظروف هي أيضاً نقطة تحليلية عميقة نابعة من صميم المعاناة والمراقبة. بالانتقال إلى مساره الإبداعي الفعلي، كيف بدأت رحلته مع الكتابة والنشر؟ هل بدأ بالكردية أم بالعربية؟ أعماله الأولى المنشورة كانت باللغة العربية، وصدرت خلال فترة دراسته الجامعية، يعني بين عامي 2007 و2011 تقريباً. ما هي هذه الأعمال الأولى؟ صدر له ديوان شعري بعنوان صرخات الضوء عام 2016، وكتاب نثري بعنوان أطياف ورؤى عام 2017. ومتى بدأ بالكتابة بلغته الأم الكردية؟ بدأ بالكتابة الجادة باللغة الكردية بعد تلك الفترة. تزامن ذلك مع بداية الحرب الأهلية في سوريا، لكن هذا لم يعني أنه توقف عن الكتابة بالعربية. إذن هو يكتب باللغتين؟ نعم، ويبدو أنه يفضل استخدام العربية في الدراسات الفكرية والنقدية الأكثر تعقيداً، ربما لتمكنه الأكاديمي الأكبر منها بحكم التعليم. وهناك أيضاً أعمال مشتركة ونقدية كثيرة. القائمة تبدو طويلة فعلاً. صحيح، القائمة طويلة ومتنوعة. لديه كتاب نثري مشترك مثلاً مع الشاعر بنار كوباني بعنوان جوقات كردستانية، والأهم ربما هو حجم أعمالها النقدية والفكرية، ومعظمها كما يذكر منشور إلكترونياً. مثل ماذا؟ هناك دراسات نقدية معمقة حول تجارب كتاب آخرين مثل محمود الوهب وحليم يوسف. هناك كتاب حوارات بعنوان معرفيون ومعرفيات، كتاب مناظرات فكرية بعنوان أفكار صاخبة، وله أيضاً كتب تتناول قضايا فكرية وسياسية إشكالية وحساسة جداً في الواقع الكردي بغربي كردستان. وهو يبذل جهداً أيضاً في الترجمة بين اللغتين؟ بالفعل، هو يذكر هذا كجزء من التزامه تجاه اللغتين والثقافتين. يحرص على نقل أعماله التي يعتبرها الأهم، سواء كانت شعراً أو نثراً أو فكراً، من العربية إلى الكردية والعكس، رغم أنه يعترف بصعوبة ومشقة الكتابة بلغتين في نفس الوقت. هذا يعكس إصراراً كبيراً على إيصال أفكاره؟ نعم، لأوسع شريحة ممكنة من القراء بلغتيها. هذا الالتزام بالنشر يقودنا بشكل طبيعي إلى تجربته اللافتة في الفضاء الرقمي والنشر الإلكتروني. كيف تطورت هذه التجربة لديه؟ تطورها كان متسلسلاً ومثيراً للاهتمام حقاً. بدأت كبذرة صغيرة مع نظريته نفسها: الحب وجود والوجود معرفة. هذه الفكرة تحولت أولاً إلى مجموعة نقاش على فيسبوك. مجرد مجموعة فيسبوك في البداية؟ نعم،
ثم نمت هذه المجموعة وتطورت لتصبح أساساً لصحيفة إلكترونية صدر منها 10 أعداد. وماذا كانت تتناول هذه الصحيفة الإلكترونية؟ هنا النقطة اللافته. الصحيفة تناولت موضوعات تعتبر حساسة جدا ومسكوت عنها عادة، مثل الجنس، الدين، السياسة، القومية، حتى المثلية الجنسية، وهذا يعكس جرأته الفكرية ورغبته في فتح نقاشات حقيقية. ومن الصحيفة الإلكترونية إلى أين اتجه بعد ذلك في العالم الرقمي؟ واصل التوسع، أنشأ قناة على يوتيوب لنشر أفكاره ومناقشاتها بشكل صوتي ومرئي. ثم كانت الخطوة الأكبر، وهي تأسيس مدونة وبعدها دار نشر إلكترونية كاملة تحت اسم تجمع المعرفيين الأحرار. دار نشر إلكترونية، هذا مثير. وماذا نشرت هذه الدار؟ حسب ما يذكر في الحوار، قد دار أصدرت حوالي 88 كتاباً إلكترونياً مجانياً باللغتين العربية والكردية، ولم تقتصر على أعماله هو فقط، بل نشرت لكتاب ومبدعين آخرين أيضاً. وما الذي دفعه لكل هذا النشاط المكثف في العالم الافتراضي؟ ما هي الدوافع الحقيقية؟ هو يعدد مجموعة دوافع مترابطة. أولاً، طبعاً، التغلب على مشكلة التكلفة الباهظة للنشر الورقي التي تعيق الكثيرين. ثانياً، تسهيل التواصل وتلقي المعرفيين وتشكيل مجتمع فكري افتراضي يتجاوز الحدود. وهل هناك دوافع أعمق؟ نعم، هو يذكر دافعاً أعمق، وهو السعي لحماية مكتسبات الإنسان العاقل، كما يقول، في مواجهة تيارات الظلامية أو الشمولية، وأيضاً نشر ثقافة حرية الفكر وقبول الاختلاف. وكان ذلك رداً على الواقع الثقافي أيضاً؟ بالضبط، كان أيضاً رد فعلاً على قلة المؤسسات الثقافية التقليدية التي تدعم الإبداع الحر والمستقل، خاصة في السياق الكردي. طيب، كيف يقيم هو نفسه هذه القارة الزرقاء كما يسميها، الإنترنت ووسائل التواصل؟ هل يراها مثالية؟ لا أبداً، رؤيته متوازنة وتحمل نقداً واضحاً. هو يعترف بالجانب الإيجابي الكبير طبعاً، وهو أنها كسرت احتكار الإعلام التقليدي وفتحت الباب أمام أصوات جديدة ومختلفة. ولكن ما هو الجانب السلبي أو النقدي في رؤيته؟ لكنه في المقابل يرى أنها خلقت حالة من الفوضى الكبيرة، فوضى بسبب غياب الرقابة والمعايير الواضحة وسهولة نشر أي شيء. هل يقدم تفسيراً لهذه الفوضى التي يراها؟ نعم، وتفسيره مثير للاهتمام. هو يربط هذه الفوضى مباشرة بحالة الكبت الطويل التي عاشتها مجتمعات مثل المجتمع السوري. الكبت؟ كيف؟ يذكر كيف كان الإنترنت والفضائيات إما محجوبة أو مقيدة بشدة لفترات طويلة، فيرى أن هذه الفوضى الحالية هي بمثابة انفجار طبيعي بعد سنوات من القمع الإعلامي والفكري. وهل يرى هذه الفوضى حالة دائمة؟ لا، هو لا يراها دائمة. يتوقع أنها ستستمر لبعض الوقت حتى تعتاد المجتمعات تدريجياً على هذه الحرية الجديدة، على هذه الجرأة، وعلى أنماط الحياة والتعبير المختلفة التي يتيحها هذا الفضاء. هناك توتر واضح في موقفه. هو يستخدم هذه الأدوات بكثافة، لكنه ينتقد الفوضى التي قد تنتج عنها. نصل الآن إلى محور أعتقد أنه شديد الأهمية والحساسية في فكر ريبر هابون: اللغة، الهوية والثقافة الكردية. كيف يتعامل مع وجود لغتين أساسيتين في حياته وكتاباته، العربية والكردية؟ هو صريح جدا وواضح في هذه النقطة. يعترف بأن تمكنه من اللغة العربية أكبر وأعمق، وهذا أمر طبيعي كما يقول بسبب النشأة ونظام التعليم الرسمي الذي مر به الجميع في سوريا. لكن يبدو أن هناك لكن مهمة هنا. نعم، وهنا النقطة الحاسمة. هو يشدد بقوة بإصرار على ضرورة إيلاء أهمية استثنائية للغته الأم، اللغة الكردية. يصفها بأنها مهملة تاريخياً وسياسياً. وكيف يترجم هذا الإصرار عملياً في كتاباته؟ كيف يوازن بين اللغتين؟ استراتيجيته تبدو واضحة. هو يكتب دراساته النقدية والفكرية الأكثر تخصصاً وعمقاً باللغة العربية التي يتقنها أكاديمياً بشكل أفضل، ولكنه في المقابل يحرص أشد الحرص على نشر هذه الأفكار باللغة الكردية أيضاً. كيف ينشرها بالكردية؟ هل يترجمها؟
نعم، سواء عبر الترجمة المكتوبة أو حتى وهذا لافت من خلال نشرها صوتياً، ربما لتجاوز عقبات النشر التقليدي باللغة الكردية. الهدف الأساسي هو إثراء المحتوى الفكري الكردي بهذه الأفكار. وما هي التحديات التي يواجهها تحديداً في الكتابة والنشر باللغة الكردية كما يذكرها؟ هو يذكر تحديات جوهرية تعكس واقعاً صعباً ومؤلماً للأسف. أولاً، قلة المنابر الإعلامية الكردية المستقلة والمهنية من مواقع وصحف وغيرها. والتحدي الثاني؟ ثانياً، وهو مرتبط بالأول، هيمنة الإعلام الحزبي الموجه. هو ينتقد هذا الإعلام بشدة ويرى أنه سبب في حالة من التخلف الإعلامي والانغلاق، لأنه يخدم أجندات حزبية ضيقة بدلاً من خدمة الثقافة والمعرفة بشكل عام. وما نتيجة هذا الوضع على الكاتب المستقل؟ النتيجة كما يقول هي أن الكاتب المستقل يضطر للاعتماد بشكل كبير على التسويق الذاتي لأعماله، وذلك لتجنب الوقوع تحت رحمة جهات حزبية قد تفرض عليه إملاءات تحد من حريته الفكرية والإبداعية. وماذا عن موقفه من الكتاب الكرد الذين قد لا يكتبون بلغتهم الأم؟ يبدو موقفه حاسماً جداً في هذه النقطة. حاسم وقوي جداً. هو لا يرى الكتابة باللغة الأم مجرد خيار شخصي يمكن التغاضي عنه، بل يعتبرها واجباً وطنياً وثقافياً لا يجوز التقاعس عنه أبداً. خاصة في هذا الوقت؟ نعم، خاصة في السياق الكردستاني الحالي الذي يصفه بأنه يمر باستحقاق تاريخي مصيري. هو يحذر بشدة من أن إهمال الذات اللغوية والثقافية لا يؤدي إلا إلى مزيد من الاغتراب والضياع، سواء على المستوى الفردي أو الجماعي. ويختم بعبارة قوية حول هذا الموضوع، أليس كذلك؟ نعم، عبارة قاطعة جدا. يقول: الكاتب بلا لغة أم يبقى بلا هوية وانتماء حقيقيين مهما أبدع وتألق بلغات أخرى. اللغة الأم بالنسبة له هو ركن أساسي في الهوية والوجود، لا مساومة في ذلك. بالحديث عن التأثيرات، من هم الأشخاص أو الأفكار التي يعتبرها مصادر إلهام له؟ من أثر في مسيرته؟ هو لا يركز كثيراً على ذكر أسماء محددة بقدر ما يشير إلى فكرة عامة ملهمة له. يستلهم بشكل خاص من ذكرى من يسميهم المعرفيين عبر التاريخ. من هم هؤلاء المعرفيون؟ هم أولئك المفكرون والمبدعون الذين تم تهميشهم أو إبعادهم أو حتى تصفيتهم جسدياً عبر العصور بسبب انحيازهم لقضايا شعوبهم ووقوفهم في وجه السلطات المستبدة. هذه الفكرة تمثل له الكثير. وعلى المستوى الشخصي؟ على المستوى الشخصي يثمن عالياً وبشكل مؤثر صدق ودعم قلة قليلة من الأصدقاء الذين آمنوا بعمله ونظريته ووقفوا إلى جانبه في الظروف الصعبة. لكنه يذكر بعض الأسماء الأدبية التي أثرت فيه تحديداً، أليس كذلك؟ نعم، يذكر قائمة أسماء متنوعة تعكس انفتاحه الثقافي. يذكر أسماء عربية مثل جبران خليل جبران، أدونيس، محمد الماغوط. ومن الأدب العالمي والكردي يذكر أسماء عالمية مثل بابلو نيرودا وأرنست هيمنغواي. ومن الأسماء الكردية يذكر الشاعر الكبير جاكر خوين والشاعر الكلاسيكي مولاي جيزيري، بالإضافة إلى الروائي التركي من أصل كردي جيشار كمال. يشير إلى أن هؤلاء جميعاً وغيرهم بالتأكيد ساهموا في تشكيل وعيه وشخصيته الأدبية والفكرية. نصل الآن إلى تقييمه للواقع السياسي والثقافي الكردي الراهن، وخاصة في غرب كردستان، أي المناطق الكردية في سوريا. كيف يرى المشهد هناك؟ رؤيته نقدية وصريحة جداً، وربما قاسية للبعض. يصف الوضع السياسي الكردي بشكل عام بأنه بائس. بائس؟ هذه كلمة قوية. وماذا عن غربي كردستان تحديداً؟ عند الحديث عن غربي كردستان يرى أنها تمر بمرحلة يسميها مخاضات عميقة، مرحلة صعبة ومعقدة جداً. وما هي أبرز مظاهر هذه الأزمة أو هذه المخاضات العميقة التي يشير إليها؟ ما المشكلة الجوهرية برأيه؟ المشكلة الجوهرية التي يركز عليها هي غياب ما يسميه الشخصية الكردية السورية الفاعلة والمستقلة عن المشهد، شخصية قادرة على تمثيل طموحات الناس بعيداً عن الأطر الحزبية الضيقة. وفي المقابل ماذا يرى سائداً؟ في المقابل
يرى بروز وهيمنة ما يصفه بالحزبياتية اللوطنية. هو ينتقد هذه الحزبيات بشدة، يعتبرها منفصلة تماماً عن واقع الناس، عن احتياجاتهم الحقيقية وعن تطلعاتهم، ويرى أنها مرتهنة لأجندات ضيقة لا تخدم المصلحة العامة. وهو لا يغفل التهديدات الخارجية أيضاً. بالتأكيد هذا جزء أساسي من تحليله للوضع. يذكر بوضوح التهديد المستمر الذي تمثله تركيا ومن يصفهم بمرتزقتها. يشير بشكل محدد إلى احتلال مناطق كردية رئيسية وحيوية مثل عفرين، سريكاني، رأس العين، وكريس بي، تل أبيض. وكيف يربط هذا بما يحدث في أماكن أخرى؟ يربط ذلك أيضاً بالحملات العسكرية التركية المستمرة في جنوب كردستان العراق، والتي تتم بذريعة محاربة حزب العمال الكردستاني. يرى أن الهدف النهائي لكل هذه التحركات هو ضرب تجربة الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا وإفشالها. هل يتركنا مع هذه الصولة القاتمة فقط؟ أم أن هناك أي بصيص أمل يلمحه؟ هو يختم حديثه عن هذا الموضوع بنبرة تحمل ما يمكن وصفه بتفاؤل حذر. تفاؤل حذر؟ بماذا يتعلق هذا التفاؤل؟ يعبر عن أمله في نجاح المحاولات الجارية للملمة البيت الكردي الداخلي لتوحيد الصفوف الكردية، ويشير إلى احتمال وجود رغبة أو ربما دعم أمريكي أو فرنسي لهذه الجهود التوحيدية، لكنه يبقى حذراً جداً لأنه يدرك تماماً مدى تعقيد الوضع وصعوبته. في نهاية الحوار هناك لمسة جميلة، إذ المحاور حسن خالد يقدم مجموعة من الكلمات المفتاحية ويطلب من ريبر هابون تعريفات سريعة ومكثفة لها. ما أبرز ما جاء في هذه التعريفات الخاطفة؟ كانت تعريفات قصيرة فعلاً، لكنها مكثفة جداً ودالة على مجمل فكره ورؤيته للعالم. لم يربط بالجغرافيا فقط، بل بالكرامة والحرية. قال: مكان كرامة الإنسان وحريته. والغربة واللجوء كيف عرفها؟ لم يرها مجرد معاناة سلبية، بل اعتبرها فرصة للبناء. قال: حقل لبناء الشخصية وقيادة الذات نحو الأفضل بالاستفادة من قسوة الظروف. تحويل المحنة إلى منحة إذا صح التعبير. وماذا عن المرأة والصداقة؟ المرأة أعطاها مكانة سامية جدا، الملاذ الأزل والوطن الأقصى للرجل العاقل. أما الصداقة فتعريف بسيط وحاسم: ثقة وصدق وما دونهما كذبة، لا مجال للرمادي. والنقد والقارة الزرقاء الإنترنت. النقد رآه بشكل إيجابي وبناء، بناء واكتمال وليس هدما وإحباطا. أما القارة الزرقاء الإنترنت فكلمة واحدة لخصت موقفه النقدي الذي تحدثنا عنه: الفوضى. إذا أردنا أن نلخص في الختام، يمكن القول إن هذا الحوار كشف لنا جوانب متعددة وعميقة جدا من شخصية وفكر ريبر هوب. نراه كمعرف مثابر يصارع الأسئلة الكبرى للوجود والمعرفة والحب. نعم، شخصية تحمل ندوب تجربة المنفى واللجوء، لكنها تحول هذه الندوب إلى وقود للتفكير والإبداع، متمسك بلغته الأم وهويته الثقافية كمرتكز أساسي لوجوده. ويستخدم أيضاً بذكاء ووعي أدوات العصر الرقمية لنشر أفكاره، لمحاولة بناء جسور فكرية. كل هذا مع الحفاظ على رؤية نقدية حادة وشجاعة للواقع السياسي والثقافي المحيط به. بالفعل، وما يجعل هذا الحوار قيماً وممتعاً هو هذا المزج الفريد بين التجربة الشخصية العميقة بكل ما فيها من ألم وصمود ومعاناة الاغتراب، الحرب، اللجوء، وبين التنظيع الفلسفي والمشروع الفكري الطموح مثل نظريته عن الحب والوجود والمعرفة. وهو لا يهرب من الاشتباك مع القضايا الصعبة والمعاصرة. تماماً، يشتبك بشكل مباشر وشجاع مع قضايا حارقة، سواء كانت سياسية مثل الوضع الكردي المعقد، أو اجتماعية وثقافية مثل الهوية واللغة ودور المثقف، أو حتى تكنولوجية مثل تأثيرات العالم الرقمي المتزايدة. وهذا بالتأكيد يترك للمستمع مساحة واسعة للتفكير والتأمل بعد انتهاء هذا الاستكشاف العميق لأفكاره. تماماً، ولعل الفكرة التي يمكن أن نتركها للتأمل تنطلق من نقطتين أساسيتين ظهرتا بوضوح في فكر هيبون خلال هذا الحوار. النقطة الأولى
إصراره على ضرورة أن يتولى المعرفي المستقل المفكر والمبدع دورا قياديا في المجتمع بعيدا عن إملاءات السلطة التقليدية. والنقطة الثانية هي رؤيته المزدوجة للعالم الرقمي. هو يصفه بأنه فضاء فوضوي، ولكنه في نفس الوقت يعترف بأنه أداة تحرير قوية، أداة كسرت القيود والاحتكارات القديمة. إذن ما هو السؤال الذي يطرح نفسه هنا؟ السؤال الذي يطرح نفسه ويبقى مفتوحا للتفكير هو: هل يمكن لهذه الفضاءات الرقمية برغم فوضويتها الظاهرة التي يتحدث عنها أن تكون فعلا هي الحاضنة التي ستنشأ فيها أشكال جديدة ومختلفة من المجتمعات الفكرية أو الحركات المعرفية المستقلة؟ وهل يمكن لهذه الأشكال الجديدة إذا نشأت أن تمتلك القدرة الحقيقية على تحدي الهياكل السلطوية القائمة سواء كانت سياسية أو اجتماعية أو ثقافية وتأسيس بديل حقيقي كما يتطلع هبنون وغيره من المفكرين؟ بالضبط. هل يمكن لهذه الفوضى الرقمية أن تلد نظاماً معرفياً جديداً وأكثر حرية وعدالة؟ أم أنها ستبقى مجرد فوضى؟ سؤال كبير ومفتوح للمستقبل ولتفكيرنا الخاص. الكتابة لعب على الحافة، لعب لا يخلو من مغامرة تبعث على الجنون والبراءة في آن. الكلمات دي للكاتب والشاعر الكردي السوري ريبر هبون، بتفتح لنا باب على عالم مليان شغف وتساؤل. فعلا النهاردة هنعمل جولة أعمق شوية في أفكاره في رحلته، وهنعتمد على حوار تفصيلي معه. تمام. هدفنا نستكشف إزاي رؤية مبدع زي هبون بتتكون وهو عايش وبيكتب بين ثقافات وأماكن مختلفة، وإزاي كل ده بيصب في مشروعه الفكري بمعادلته المميزة دي: الحب وجود والوجود معرفة. بالضبط. وأهمية استكشاف تجارب كتاب زي ريبر هبون بتيجي من قدرتهم يعني يقدموا رؤى تتجاوز الحدود. هم زي الجسور كده بين عوالم مختلفة، وتجاربهم في التنقل دي سواء جغرافيا أو فكريا بتثري فهمنا مش بس للأدب، لا، للوضع الإنساني كله في عصرنا المعقد ده. رحلته من سوريا لألمانيا وتنوع إنتاجه الأدبي بتقدم نموذج غني قوي للتفاعل ده. طيب خلينا نبدأ من الشرارة الأولى. إزاي بدأت قصة الكتابة عنده؟ الموضوع ما ابتداش بالقلم على طول، صح؟ لا، هو بدأ الأول بالعين والقلب زي ما بيقول. في الإعدادي الانجذاب الأول كان للكتب لأغلفتها لصحراها الغامض ده. وبعدين جت الرغبة في التجليب، في المغامرة. عنده تشبيه حلو قوي للبدايات دي، اللي هو بيقول زي طفل بيحاول يلمس نور الشمعة بصوابعه في الضلمة، يعني مزيج من البراءة والفضول والخطر المحسوب. يا تشبيه لمس الشمعة ده قوي جدا، بيربط الكتابة بفعل استكشاف في مغامرة ودهشة طفولية كده. بالظبط. واللي بيزود عمق للمعنى ده هو ربطه للكتابة بالبحث، يعني بالبحث عن اللي ناقصنا، محاولة ترميم الذات والعالم من خلال الفن. مش مجرد نقل للواقع وخلاص، لا، دي عملية تحويلية، زي ما لمح برضه بتشبيهه التاني بتاع نافخ النار في السيرك اللي بيزود وهج النار عشان يبهر الناس. كأن الكاتب بياخد مادة الحياة الخام ويحولها لشيء مبهر ومختلف. وده مش بيحصل في الهوا طبعا، المكان بيسيب بصمته. هو بيتكلم بحمامية عن منبج وكوباني وريفهم. أيوة. وإزاي التنقل بينهم في طفولته المبكرة شكل وعيه وولعه، زي ما بيقول توهجه الأدبي بقى زي طائر بيحلق فيه سما واسعة، يجمع مشاهدات وينقلها للورق. عنده قناعة هنا مهمة قوي: من لم يتشبع بالبيئة لا يمكنه أن يغدو كاتبا حقيقيا. النقطة دي فعلا محورية في فهم تجربته. البيئة عنده مش ديكور، مش خلفية للأحداث وخلاص، لا طبعا، دي المادة الخام والمحفز الأول للإبداع. والتنقل بتاعه بعد كده بين حلب وبيروت وهوك، وفي الآخر استقراره في دوسلدورف في ألمانيا. كل محطة من دول كانت بتضيف طبقة جديدة لتجربته ورؤيته. يعني مش مجرد تغيير أماكن أبداً، كانت زي تزويد مستمر بالوقود المعرفي والتجريبي، بتدفعه يستكشف ذاته وعلاقته بالعالم بشكل أعمق وأكثر تركيباً. كل مكان بيلون لغته ومنظوره. وجنب المكان في نبع تاني ما بيخلصش: الطفولة. بيوصفها بالعباءة الدافئة اللي لسه معاه، بتديله إحساس بيسميه الوجود البهي. جميل التعبير.
والنظرة المتفائلة دي للحياة يعني مثيرة للانتباه، بيشوف الحياة كأنها حديقة بنلعب فيها بالشغل والدراسة والكتابة، كلها أشكال من التسالي الممتعة، عكس كتير من الأصوات المتشائمة. والتنوع ده في تجربة الحياة نفسها بينعكس بشكل مباشر على تنوع إنتاجه الإبداعي. بنلاقيه بيتنقل بين الشعر، القصة، الرواية، النقد، حتى الكتابة اللي فيها نفس فلسفي. ممكن حد يشوف التنقل ده مربك شوية، يعني كل فن وليه أدواته وقواعده. لكن هو مش شايفها كده. هو بيعتبر الفنون دي زي الشبابيك المختلفة اللي بتبص على الحقيقة وعلى القارئ. الفكرة هي إنه يستثمر كل الإمكانيات الإبداعية المتاحة عنده وما يحصر نفسه في شكل واحد. لما الكاتب يلاقي في نفسه القدرة والفضول، يقدر يكتشف جوانب جديدة من نفسه ومن العالم من خلال كل شباك بيفتحه. الهدف زي ما بيقول هو إظهار رحابة الإبداع الإنساني. ولو وقفنا عند الشعر تحديداً، هو ليه موقف واضح من الحداثة الشعرية. صحيح، هو شايف لأن انفتاح القصيدة الحديثة على تأويلات متعددة ده مش ضعف أو غموض ملوش معنى، لا، ده دليل على حيويتها وقدرتها على مخاطبة العصر. يعني النص المفتوح حي؟ بالضبط، النص اللي بيسمح بكذا قراءة هو نص حي ومتجدد، أما النص المقفول على معنى واحد ده فكأنه أقلب للموت. طيب، ومصادر إلهامه للشعر بتيجي منين؟ هنا بيرجع يأكد على التفاعل بين التجربة الذاتية والبيئة والناس، لكنه بيضيف عنصر مهم قوي وهو التخييل. التخييل؟ أيوة، بيقول مثلا إن علاقته بالمرأة في الشعر في الغالب هي علاقة بالأنثى المتخيلة. ممكن تكون شرارة في الواقع ولعتها، لكنها في القصيدة بتتحول لشيء تاني خالص. التخييل هو اللي بيعيد تشكيل التجارب دي ويديها بعدها الفني. وده يمكن بان في ديوانه الأول صرخات الضوء؟ جدا، هو بيعتبره البداية، التجربة الأولى اللي غلب عليها موضوع العشق، لكنه ما جربش شكل واحد، لا، كان مزيج من العمودي والتفعيلة وقصيدة النثر. والأهم من ده كله، هو بيعتبر الديوان ده زي البوابة اللي فتحت له الطريق بعد كده إنه يستكشف أجناس تانية زي الرواية والكتابة الفكرية، كأنه كان بيختبر أدواته وبيجهز نفسه لرحلة أوسع. في وصف دايما بيتكرر للشعر كشقاء ناعن أو قدر مفيش منه مفر، هو بيتفق مع الإحساس ده؟ يبدو كده إنه بيلاقي صدى للوصف ده في تجربته. بيشوف الشعر كفاعل يشبه الوقوع في الحب، تعلق عميق بشيء آسر وصعب تهرب منه حتى لو كان متعب. ملاذ يعني؟ هو بيمثل ملاذ، لحظة صفاء بعيدة عن دوشة العالم الخارجي وتوتراته، لكنه مش هروب سلبي، لا، ده انغماس في نوع تاني من الوجود، وجود أكثر كثافة وصدق بالنسبة للشعر. طيب، وقضية الغموض اللي دايما بتعمل جدل في الشعر الحديث؟ هنا موقفه عملي ومرن بصراحة، بيرفض فكرة إن الغموض معناه فشل الشعر في التواصل. إزاي؟ ممكن يكون عند الشاعر مشاعر أو أفكار معقدة قوي أو ضبابية بطبيعتها، وما ينفعش يعبر عنها إلا بلغة تحتمل التأويل أو بتوحي بالغموض ده. المعيار الأساسي عنده هو الأثر اللي النص بيسيبه عند اللي بيقراه، بغض النظر عن درجة وضوحه المباشر. هو شخصياً بيميل للمنطقة الوسط بين الوضوح الكامل والغموض المقفول. وده بيودينا لقصيدة النصر، الشكل الشعري اللي كأنه اكتسح الساحة مؤخراً. هابون بيأكد إنها مش مجرد تخلي عن الوزن والقافية ومش سكة سهلة. لا طبعاً، هو بيشدد على إنها محتاجة موهبة حقيقية ومعاناة وثقافة واسعة وقدرة على خلق إيقاع داخلي خاص بالنص. طب إيه اللي بيميزها عن الخطرة العادية أو النصر العادي؟ بناءها الفني بتعتمد على السرد، الصور الشعرية المكثفة، المونولوج الداخلي، وخلق لحظات إدهاش عند القارئ. هي شكل فني متكامل، مش مجرد نثر متقطع وخلاص. طب تفتكر إيه سر الرواج الكبير ده لقصيدة النصر وتراجع الإشكال التقليدية زي العمودي والتفعيلة؟ هو قال رأيه في ده؟ هو ربط ده بتحولات العصر نفسه، شبهه بالانتقال من الكتاب الورقي للإلكتروني. منطقي. شايف إن قصيدة النثر أدت للشاعر المعاصر مساحة أوسع للتعبير، متحررة من قيود الوزن الصارمة اللي ممكن تخلي الشعر أحياناً أقرب للنظم الآلي أكتر منه للتدفق الشعوري الحر. هي استجابة لروح العصر اللي بتدور على أشكال تعبير أكتر مرونة وانفتاح. خلينا نروح لنقطة تانية مهمة، دور الكاتب ومسؤوليته. هابون بيرفض فكرة الأديب الرسول. أيوة، بيرفضها تماماً. طيب، شايف دوره إزاي؟
هو شايف الأديب أولاً وقبل أي حاجة إنسان فنان بيعبر عن نفسه وعصره وقيم مجتمعه من خلال فنه، لكن ده مش معناه مفيش مسؤولية. المسؤولية فين بقى؟ المسؤولية الجوهرية زي ما بيوصفها هي في الانحياز الأعمى لآلام الغير، إن يكون صوت للي ملوش صوت ويعبر عنهم بصدق وأصالة بعيد عن محاباة أي سلطة أو جمهور أو اللي بيسميه أدب البلاط. الأصالة والصدق هم مفتاح المسؤولية دي. بس هل الصدق لوحده كفاية؟ ماذا عن العمق المعرفي؟ دي نقطة مهمة جدا في فكره. بيأكد إن الصدق لوحده مش كفاية عشان الكاتب يسيب أثر باقي، لازم يكون فيه زاد معرفي وثقافي يعمق رؤيته ويثقل أدواته. يعني الكلمة المؤثرة لازم تيجي من فهم عميق؟ بالظبط، فهم عميق للعالم وللتاريخ وللنفس البشرية. هو بيشير إن التاريخ ما بيفتكرش غير الأسماء الكبيرة اللي عملت فرق، مش أنصاف الموهوبين أو السطحيين. العمق المعرفي هو اللي بيدي الكلمة قوتها وخلودها المحتمل. العمق ده بيظهر قوي لما بيتكلم عن الرواية، بيوصف كتابة الرواية كأنها خلق حياة كاملة على الورق، بتطلع من خيال الكاتب، والكاتب بيعيش حياة موازية وهو بيكتب. صحيح، بالنسبة له الرواية عملية بناء عالم متكامل، سواء كان مبني على وقائع حقيقية أو كله خيال. الكاتب بيستثمر كل مخزونه المعرفي، تجاربه الشخصية، فهمه للبيئة اللي حواليه، عشان يخلق شخصيات وأحداث بتعكس رؤيته للعالم. يعني مش مجرد حكاية مسلية. لا طبعاً، هي كمان وسيلة لطرح الأسئلة وتمرير رسائل ضمنية عن الوجود الإنساني والمجتمع. وهو بيشدد على حاجة تبان بديهية بس هي أساسية، أهمية القراءة المستمرة للرواية. مش بس الأدب العالمي، لا، بيأكد كمان على ضرورة قراءة الإنتاج المحلي ومتابعة السينما الكويسة، بالذات اللي متاخدة عن أعمال أدبية. وتفتكر كل ده بيأثر إزاي؟ هو شايف إن التفاعل المستمر ده مع إبداعات التانيين سواء مكتوبة أو مرئية هو اللي بيغذي موهبة الكاتب وبيطور لغته وحسه الفني. القراية والنقد والمشاهدة الواعية بتثقل الأدوات وبتفتح آفاق جديدة للخيال وللأسلوب. الروائي ما ينفعش يبدع، هو منعزل عن محيطه الثقافي الأوسع. في تقييمه لوضع الرواية العربية الجديدة كلامه فيه حذر شوية، شايف إنها لسه مقيدة نسبياً. إيه القيود دي من وجهة نظره وإيه اللي اتغير؟ هو بيشير للقيود المجتمعية والسياسية والدينية اللي لسه بتكتف حرية التعبير في أحيان كتير، وده بيحد من جرأة الطرح وعمق المعالجة، إلا في حالات قليلة ومميزة طبعاً. لكنه شايف فيه تحول برضه؟ شايف فيه تحول مهم حصل بسبب المتغيرات الكبيرة زي انتشار السوشيال ميديا وتأثيرات اللي تسمى بالربيع العربي وما بعده من صدمات وخيبات أمل. التحولات دي خلت الرواية تبقى ساحة لتوثيق الوجع والنكسات ومحاولة فهم اللي حصل. بس ده كفاية؟ لا، هو بيحذر أن الاكتفاء بمجرد التسجيل مش بيصنع أدب عظيم. الإبداع الحقيقي محتاج تجاوز الواقعي لرؤية أعمق، وده محتاج رفض معرفي وفني مستمر. وده يودينا لروايته هو الزلزال. إيه اللي خلاه يكتبها وإيه رسالتها الأساسية؟ بيقول إن الدافع المباشر كان الأحداث اللي شافتها مناطق غرب كردستان وشمالها في سوريا وتركيا، وكمان الهزة الكبيرة اللي عملتها الربيع العربي في المنطقة كلها. الهزة دي كشفت إيه من وجهة نظره؟ كشفت عن أورام عميقة في البنى المجتمعية والسياسية والخطابات اللي كانت سيدة. فالرواية هي محاولة لتشريح الواقع المعقد ده، كشف التناقضات والمشاكل، ودعوة للقارئ إنه يفكر بشكل نقدي ويكاشف نفسه بعيداً عن الشعارات الجاهزة والأحكام المسبقة. شخصيات الرواية وأحداثها هي تجسيد فني للرؤية دي وللقلق المعرفي ده. وهنا بقى نوصل للي ممكن نعتبره يعني النواة الصلبة المشروع الفكري، الفكرة اللي بتتكرر زي خيط ناظم في أعماله: الحب وجود والوجود معرفة. بالظبط، هو مش بيطرحها كشعار وخلاص، دي قضية بيسعى يثبتها ويجسدها في كل كتاباته، لدرجة إنه شايف إن الكاتب اللي عايز يسيب أثر حقيقي لازم يكون فيلسوف. فيلسوف بمعنى ما، يعني صاحب رؤية وقضية تتجاوز حدود الأدب الضيقة. المعادلة دي، الحب وجود والوجود معرفة، تبدو مكثفة وعميقة. نفهمها إزاي كأساس لمشروع معرفي تنويري ضد التطرف زي ما بيوصفه؟ ممكن نفككها لكذا مستوى مترابط في فكره. أولاً، هي منطلق لنقده الشديد للأيديولوجيات الشمولية سواء يسارية أو قومية أو دينية.
إزاي بيشوفهم متشابهين؟ بيشوف إن المنظومات دي كلها بتحاول تحتكر الحقيقة وتقولب الفرد وتلقنه أفكار جاهزة وتطلب منه الولاء المطلق للزعيم أو الحزب. بيعتبر ده امتداد للفكر الثيوقراطي القديم اللي بيلغي الفردية وحرية التفكير. هو بيرفض احتكار المعرفة ده باسم أي سلطة. ثانياً، هي أساس دفاعه عن حرية الفكر والفرد. ومن هنا بيجي مفهوم المعرفيين اللي بيتكلم عنه. مين دول المعرفيين؟ هو يقصد بيهم الأفراد المستنيرين، أصحاب الفكر النقدي جوه أي منظومة، سواء حزب أو مجتمع أو مؤسسة دينية. دول اللي بيدوروا على المعرفة الحقيقية وبيسعوا للتغيير الإيجابي بعيداً عن الدogمائية والتعصب الأيديولوجي. ودول وضعهم إيه عادةً؟ المعرفيين دول في رأيه غالباً بيكونوا مهمشين أو مضطهدين جوه بيئتهم عشان بيرفضوا يمشوا خلاص وبيفكروا بنفسهم. هم دول أمل التغيير الحقيقي. طيب، ثالثاً، المعادلة دي بتدعم رؤيته لوحدة الوجود. إزاي؟ هو بيربط الأحداث في الشرق الأوسط بتأثيراتها العالمية عشان يأكد إننا عايشين في عالم واحد مترابط. اللي بيحصل في سوريا أو اليمن أو ليبيا مش بيفضل هناك، بينعكس على العالم كله. طبعاً، سواء عن طريق الهجرة أو الإرهاب أو التحولات الجيوسياسية. ده بيأكد في نظره إن الوجود واحد وإن مصايرنا مرتبطة ببعض، وبالتالي المعرفة والحب لازم يكونوا كونيين برضو. والنقطة الرابعة والأهم يمكن، إزاي كل ده بيترجم لرؤية للتغيير في المنطقة؟ هو شايف إن التغيير الحقيقي مش هيجي بمجرد إننا نشيل نظام ونجيب نظام تاني ممكن يكون نسخة منه. الحل محتاج ثورة أعمق، ثورة فكرية وذهنية. مين يقود الثورة دي؟ لازم يقودها تحالف واسع من المعرفيين دول، من مختلف التيارات والخلفيات. هدف التحالف ده مش إنه يمسك السلطة، لا، هدفه تحييد سلطة الخطاب المتطرف والمتزمت، سواء ديني أو سياسي، ويرسي قيم جديدة بتقوم على قبول الآخر، الحوار، السلام والمعرفة الحرة. ده الطريق الوحيد للخروج من دايرة العنف والتخلف من وجهة نظره. وكل الأفكار دي جمعها في كتابه اللي بنفس الاسم، الحب وجود والوجود معرفة. بالظبط، والكتاب ده بيعتبره زي رد فعل فكري منظم وممنهج على الأزمات العميقة اللي شافها وعيشها عالمنا. لو رجعنا للأدب، دوره إيه وسط كل التحديات الفكرية والسياسية دي؟ مجرد طرف أو هروب؟ لا أبداً، هو بيرفض تماماً فكرة الأدب كهروب. بيتبنى موقف قريب من كتاب زي بيتر هانكي وماريو فارغاس يوسا، اللي هو إن الأدب الحقيقي هو اللي بيصحي الحياة فينا، بيعزز إيماننا بإمكانية التغيير للأحسن. الأدب من المنظور ده هو أداة عشان نفهم الواقع بشكل أعمق، وبالتالي حافز عشان نغيره مش عشان ننفصل عنه. وفي عالم مهووس بالشهرة والانتشار السريع، الكتابة موقعها فين بالنسبة له؟ الهدف هو الشهرة؟ هنا بيتفقوا قوي مع مقولة الكاتب الإيطالي أنطونيو تابوكي: هدف الكاتب هو الكتابة. الشهرة مجرد وسيلة؟ بالظبط، الشهرة لو جت هي وسيلة عشان الأفكار توصل لأكبر عدد من الناس، لكن ما ينفعش تكون هي الغاية نفسها. اللهاث وراء الشهرة السريعة من غير بناء ذاتي معرفية وفنية قوية ده زي موت بطيء للكاتب الحقيقي وللكتابة الجادة. وده يودينا لتحديات العصر الرقمي. هو معترف إن المستقبل رايح للكتاب الإلكتروني، وإن الكتاب الورقي بالذات بالعربي والكردي بيواجه صعوبات كبيرة في النشر والتوزيع والوصول للقراء. أكيد، في ظل طغيان المحتوى المرئي والمسموع وسرعة إيقاع الحياة. لكن التحديات دي مش بتلغي الحاجة للتفكير النقدي، وهنا نيجي لرؤيته لحركة النقد الأدبي. هو شايف إن النقد ضروري، لكن بيحلم بنقد شامل. نقد شامل إزاي؟ يعني ما بيقفش عند حدود الأدب بس، لا، يتفاعل مع الفكر والتاريخ والمجتمع. لكنه شايف مشاكل حقيقية في واقع النقد عندنا في المنطقة. إيه أبرز المشاكل دي من وجهة نظره؟ بيعدد كذا مشكلة، أهمها الشخصنة. النقد يتحول يا إما لمديح مجملات أو هجوم شخصي بعيد عن النص نفسه. دي مشكلة فعلا. وكمان غياب المنهجية العلمية والموضوعية في كتابات كتير بتسمي نفسها نقد، والخلط بين القراءات الانطباعية الشخصية وبين التحليل النقدي الرصين. هو بيرفض تماماً مقولة موت الناقد، وبيؤكد على الحاجة الماسة لنقد منهجي؟ بالضبط، نقد يتعامل مع النص بحيادية، يفصل بين الكاتب ونصه، ويقدم قراءة مسؤولة تكشف مواطن القوة والضعف بأسس واضحة. طيب وإيه هي في رأيه
سمات العمل الإبداعي اللي فعلا يستاهل الناقد الجاد يقف عنده. بيحدد مجموعة معايير مهمة. أولاً، جدة الطرح، إن العمل يقدم حاجة جديدة أو زاوية نظر مختلفة. تمام. ثانياً، جرأة الفكرة، القدرة على تحدي المسلمات والمحظورات. ثالثاً، جودة اللغة وسلامة الأسلوب. رابعاً، الرفد المعرفي، إن العمل يبين ثقافة واسعة عند كاتبه. خامساً، دقة التصوير وقوة البناء الفني. سادساً، قدرة الكاتب على المكاشفة الصادقة وتحقيق عنصر الإدهاش للقارئ. وأخيراً، ويمكن الأهم، إن العمل يكون وراه هاجس حقيقي للتغيير ونصف القوالب الفكرية والفنية الجاهزة. في ختام الجولة دي في عوالم ريبر هوبون بتتضح قدامنا صورة لمبدع ومفكر مش بيفصل بين الكتابة والحياة. تجربته شهادة على إزاي المكان واللغة والفلسفة ممكن يتفاعلوا عشان ينتجوا رؤية متماسكة، محورها السعي المستمر للمعرفة والحب والحرية كقوة دافعة للتغيير. فعلاً، السمة الأبرز هي المرونة الفكرية دي اللي ماشية جنب رؤية ثابتة. قدرته يتنقل بين الشعر والرواية والنقد والفكر، ده مش تشتت، لا، دي محاولات مستمرة عشان يستكشف قضيته المركزية من زوايا مختلفة. الإنسان المعرفي الحر المحب هو البطل الحقيقي في مشروعه، سواء في قصيدة أو رواية أو مقالة فكرية. ويمكن السؤال الأكبر اللي فكر ريب هوب بيسيبه لنا عشان نتأمل فيه هو: في عالمنا المعاصر ده المليان استقطاب ودوشة ومعلومات مضللة، إيه هو الدور الفعلي اللي ممكن يلعبه المثقف الملتزم المعرفي ده اللي بيدعو لتحالفه؟ وهل ممكن للكلمة الصادقة، للأدب والفكر، رغم كل التحديات الضخمة دي، إنها تفضل الشرارة اللي قادرة تصحي الوعي الفردي والجماعي وتدفعنا ناحية تغيير حقيقي، ناحية مستقبل بيسترشد بالمعرفة والحب مش بالكراهية والجهل؟ أهلاً بكم معنا بنقاشنا المعمق لليوم. رح ندخل سوا بحوار كم صاير من فترة ضمن تجمع المعرفين الأحرار. هالحوار تناول مفاهيم أساسية، يعني مثل الاشتراكية، الرأسمالية، حقوق الإنسان. أهلا فيكي وبالمستمعين، موضوع فعلا شائك ومهم. تماماً. الأساس يلي رح نعتمد عليه هو نص الحوار نفسه، ومهمتنا اليوم هي نستعرض الأفكار يلي انطرحت ووجهات النظر المختلفة. التركيز رح يكون بشكل خاص على النقد، يعني النقد القوي يلي وجهه السيد ريبر هابون للاشتراكية. هو بيعتبرها تجارب فاشلة بالمجمل. رح نحاول نفهم شو حججه وكيف بيقارنها بالرأسمالية، ورح نشوف كمان الردود عليه والآراء التانية طبعاً. بالضبط. خلينا نبدأ ونشوف لوين رح ياخدنا هالحوار المعقد. البداية كانت قوية كتير مع ريبر هابون. هو بيقول إنه العقلية الاشتراكية، يعني برأيه هو، ما عملت أكتر من إنها قدمت نظريات، خلينا نقول طوباوية حالمة حلوة على الورق، بس على أرض الواقع؟ على الأرض الواقع بيشوف إنها فشل ذريع. والأصعب من هيك، بيقول إنه الرأسمالية قدرت تقتلعها تماماً، وحتى الأشخاص اللي كانوا مفروض يكونوا ضدها صاروا بنظره عبيد للسلطة. يا لطيف، وصف قاسي كتير. وما وقف هون، اتهمهم إن نظرياتهم ضد الرأسمالية هي مجرد زيف، وإنهم بيكشفوا عن قصورهم عن فهم حقوق الإنسان والديمقراطية. وبيضيف كمان إنه عندهم جهل فظيع بمعاني التعددية، يعني فتح جبهة كاملة من البداية. فعلا هجوم كاسح. اللافت أول شيء هو هاللغة الحادة، زيف، قصور، جهل فظيع. هاد بيعكس موقف رافض بشكل جذري. والنقطة الثانية هي التركيز المباشر على هالفجوة الكبيرة بين النظرية الحلوة وبين، خلينا نقول، الواقع المرير للتطبيق. هذا اتهام مو بس بالفشل العملي، لا، في تلميح أو اتهام مباشر بالنفاق، يعني السعي للسلطة تحت شعارات براقة. طيب، هالكلام القوي أكيد كان له ردود فعل. إريكا زينغانو تدخلت بالحوار، بس ما ردت عليه بشكل مباشر. قالت إنها ما بتقدر تحكم أو تنتقد تجربة ما عاشتها بظل ديمقراطية حقيقية تعددية وعلمانية. يعني تحفظت نوعاً ما. إيه، بس بنفس الوقت شافت إنه كلام شخصية تانية هو الجواب المناسب على طرح هابون.
هالشخصية هي بابلو إغليسيوس، السياسي الإسباني المعروف من حزب بوديموس. إغليسيوس بيقدم مقاربة مختلفة تماماً، براغماتية أكتر يمكن، مبنية على تجربة عملية. بيحكي قصة صارت معه مع طلاب علوم سياسة شباب. شو هي القصة؟ قال هدول الطلاب كانوا مسيسين كتير، قرأوا كل كتب ماركس ولينين ومتحمسين للنظرية. نزلوا أول مرة بحياتهم يشاركوا بمظاهرات شعبية مع الناس العاديين يعني. تمام. رجعوا من المظاهرة محبطين وزعلانين. ليش؟ لأنهم حاولوا يحكوا مع الناس وقالوا لهم أنتم عمال، فالناس ما فهموا عليهم أو ما تجاوبوا معهم. يعني صدمة الواقع. بالضبط. فرد إغليسيوس كان خلينا نقول صادم إلهم أكتر. قالهم المشكلة فيكم أنتو. كيف يعني المشكلة فيهم؟ قصده إنه السياسة مو شغلة مين عنده التحليل النظري الأصح أو الأدق. السياسة بنظره هي القدرة على النجاح، القدرة على التأثير بالناس. بيقول شو الفايدة يكون تحليلك هو الأفضل بالعالم إذا كنت عم تصرخ وجه الناس بلغة ما بيفهموها أو برموز ما بتعني لهم شي. الخصم السياسي، بيقول إغليسياس، بيفرح لما يشوف خصومه منعزلين برموز قديمة مثل المطرقة والمنجل ومنفصلين عن لغة الناس وهمومهم اليومية. يعني هو عم يدعو لتغيير الخطاب، لتغيير الأدوات؟ تماماً. عم بيقول إنه النجاح بيجي لنا تخلق هوية سياسية تقدر تجمع بين التحليل العميق وبين الشيء اللي الأغلبية بتحس فيه وبتفكر فيه. بدك تحكي لغتهم. هذا بحد ذاته تحدي كبير. يعني كيف ممكن نوازن بين العمق الفكري وبين البساطة المطلوبة للتواصل مع جمهور واسع؟ هو بيعترف بصعوبة هالشي وبيعطي أمثلة واقعية جداً. بيقول مثلاً مين بيقدر يعمل إضراب عام ناجح اليوم بسهولة؟ صعب جداً بدون وجود نقابات عمالية قوية ومنظمة. صحيح، خصوصاً مع أشكال العمل الجديدة. سنترز أو عمال توصيل الطلبات، هدول ما بيقدروا يضربوا بسهولة، بيخافوا ينطردوا تاني يوم. واقع صعب. لهيك بيقول السياسة مو مثل ما بنتمنى تكون، هي واقع فظيع بتعقيداته وصعوباته. لازم نكون متواضعين ونتعلم نحكي بلغة الناس حتى لو ما عجبتنا مصطلحاتهم. فالهزيمة المتكررة حسب إغليسياس لازم تخلي أي حركة تسأل حالها هل المنطق تبعنا هو نفسه المنطق السائد؟ بالضبط. وبيستشهد بكلام لافت للفيلسوف سيزر روند ويلس، بيقول إنه أغلب الناس عملياً بتصرفاتهم اليومية ممكن يكونوا ضد الرأسمالية بدون ما يعرفوا هالشي أو يسموه بهالاسم. كيف يعني؟ يعني الأب يلي بيساعد بغسيل الصحون بالبيت أو الجد يلي بيعلم حفيده يشارك ألعابه، هدول بنظر روند ويلس وإغليسياس عم بيمارسوا قيم إيجابية وتغييرية أكثر من رفع الشعارات والأعلام الحمراء بدون فعل حقيقي. يعني التركيز على الممارسات اليومية والقيم الحياتية. تماماً. بيقول إن الخصم السياسي بفضل إنه يشوف الحركات التغييرية كأقلية منعزلة بتحكي لغة ما حدا بيفهمها غيرهم. الخوف الحقيقي للخصم حسب إغليسيوس هو لما تقدر هالحركات تجمع الآلاف وتقنع الأغلبية حتى لو جزء من هالأغلبية صوتوا للخصم بالماضي. هون التحدي الحقيقي. يعني القدرة على خلق إجماع واسع حول قضايا أساسية. وبيختم بنقطة تاريخية مهمة عن لينين وثورة 1917. بيقول إنه لينين وقتها ما خاطب الشعب الروسي وحكى عن تعقيدات المادية الجدلية. شو كان شعاره الأساسي؟ شعاره كان بسيط ومباشر ولامس حاجة الناس الملحة وقتها: الخبز والسلام. هاد كان كل شي بالدنيا الروس بهديك الظروف الصعبة، لهيك التفوا حوله. الدارس حسب إغليسيوس هو إن تقليد الرموز التاريخية بشكل سطحي هو شي سخيف. الأهم هو نحلل واقعنا ونفهم الناس شو بدها وشو حاسة ونربط تحليلنا بهالشي. هلأ هالبراغماتية يلي عم يطرحها إغليسياس فعلاً لافتة للنظر. التركيز الكلي على أهمية تكييف الخطاب والاستراتيجية لتلامس هموم الناس والحس العام عندهم. وهذا بشكل تناقض واضح مع تركيز هوبون على العيوب الجوهرية والفشل البنيوي يلي بيشوفوا بالاشتراكية كنظرية وتطبيق. تماماً، وجهتين نظر مختلفتين جذرياً. فإغليسياس عم يقدم معادلة واضحة. النجاح السياسي بيتطلب شغلتين: تحليل صحيح للواقع وقدرة على التواصل الفعال مع الأغلبية وبلغتهم. ومثال الخبز والسلام بيلخص هالمعادلة بشكل ممتاز. بس السؤال يلي بيضل يطرح حاله، هل هالبراغماتية بتعني بالضرورة التنازل عن المبادئ؟ هاد يمكن الشيء يلي هوبون بينتقده. سؤال مهم فعلا.
هل هي تكتيك ضروري للنجاح ولا هي بداية انحراف عن الهدف الأصلي؟ هذا جدل قديم متجدد بأي عمل سياسي أو تغييري. طيب، خلينا نرجع لريبروب هون. كيف تفاعل مع هالأفكار، خصوصاً طرح إغليسياس يلي نقلته إريكا زينيغانو؟ هل أقنعها المنطق البراغماتي؟ من الواضح أنه لا. أبداً، وهون الرد بحبه. اعتبر إنه كل هالحركات الرمزية، القمصان الحمراء والمطرقة والمنجل وهالقصص، هي مجرد رواسب سطحية. سطحية لشو؟ لنظام بيعتبره فاشل وتم تحجيره، ولمثالية جميلة بس تم إفراغها من أي مضمون حقيقي. هو مصر إنه البحث عن المساواة وهالمثل العليا بيتم بس بالكتب والنظريات، أما بالواقع فالسلطة هي اللي بتضل تتجدد حالها وبتلاقي دايماً مبررات لبقائها. يعني هو بيركز عن النتائج العملية وبيشوفها سلبية بالمطلق. إيه، ولما علق شخص تاني بالحوار، بديع شادو، وقال إنه السلبيات والإيجابيات بتختلف حسب المجتمع وتطوره، هابون وضح موقفه أكتر. قال إنه هو ما عم يحكي عن إيجابيات وسلبيات بشكل عام، هو عم ينتقد تحديداً مزاعم الاشتراكيين بإنهم بيقدروا يحققوا القوة والرفاهية لشعوبهم عن طريق نظريات مثل المؤامرة ومناهضة الرأسمالية بكل أشكالها، لدرجة وصلت حسب كلامه للتطرف. يعني هو عم يرفض الفكرة من أساسها، مو بس عم ينتقد التطبيق. تماماً. ولما إريكا زنغانو رجعت سألته لتوضح أكثر، هل عم تقصد تجارب معينة مثل الاشتراكية العربية أو بالعالم الثالث، ولا الفلسفة الاشتراكية بشكل عام؟ جوابه كان حاسم وما ترك مجال للشك. شو قال؟ قال: باستطاعتنا نقد كل نظرية أياً كان مسماها. هو بيجادل إنه كل الأنظمة اللي تبنت الاشتراك كشعار فشلت في مختلف البلدان، وبيقول إنه بالأصل ما تم تطبيق نظام اشتراكي حقيقي، الأفكار بقيت مجرد أفكار بعقول منظريها. وهون بيجي النقد اللاذع للنتائج مرة تانية. بالضبط، بيتم بشكل مباشر بالفشل الذريع بخلق الرفاهية لشعوبها وبالعجز الكامل عن بناء نموذج سياسي بيحترم حقوق الإنسان والحريات. وبيوصل لأقصى نقطة لما بيقول إنه هالتجارب أنبنت على الدم والثورات وتجويع الملايين، وإن قامت بتجيش العواطف بس لخدمة مؤارب القادة والرموز. كلام قوي جدا. من الواضح أن هابون موقفه ثابت وما تغير، عم يرجع يأكد مرارا وتكرارا على حجة الأساسية. بغض النظر عن جمال النوايا أو النظريات، النتائج العملية كانت كارثية: عنف، قمع، فقر، غياب حرية. هذا هو المحك النهائي بنظره. وعم يرفض فكرة السياق يلي طرحها شودو، يعني كأنه عم يقول إنه الفشل كان بنيوي وشامل. أيوة، هو عم يقول لا تحكموا على الشجرة من شكل أوراقها، يعني النظريات، بل من ثمارها، يعني النتائج على الأرض. ومن وجهة نظره الثمار كانت مرة جدا بكل مكان تقريبا. طيب، بهالجو المشحون بين نقد هبون الجذري وبراغماتية إغليسيوس، هل كان في محاولات لطرح بدائل تانية، مسارات مختلفة؟ كان في إشارات. إيه، أشيل جون مثلا اقترح فكرة الأجلانية كحل. الأجلانية للي ما بيعرف هي فلسفة سياسية مرتبطة بعبد الله أجلان، وبتركز على مفاهيم مثل الكونفدرالية الديمقراطية والحكم الذاتي الشعبي كبديل للدولة القومية التقليدية. وكيف كان رد هابون على هالاقتراح؟ رد هابون كان متسق مع تفكيره العام. قال إنه الحياة ما لازم تتبنى على تصورات شخص واحد أو حزب أو دين. هو بيعتبر إنه كل الأيديولوجيات الكبرى والقيم الشمولية والدينية تصدعت واندرست. وشو البديل بنظره؟ المستقبل حسب كلامه هو للتكافؤ والبحث عن الحقيقة في أكثر من سياق، بعيداً عن التصورات التحزبية والتهويمات الدرامية. هو بيعترف بوجود الأوجلانية كمدرسة فكرية إلها مؤيدين ومعارضين، بس بيشوف إنه النقاش لازم يكون أوسع من هيك. يعني هو رافض لأي نموذج شمولي جاهز حتى لو كان جديد؟ هيك ببين. بالمناسبة أشيل جان رد عليه وأصر إنه الأوجلانية فعلاً تجاوزت أطر الاشتراكية التقليدية بنظامها الشعبي المباشر، مثل تجربة الحياة الكوميونالية ومؤسسات مثل محاكم الشعب وبيوت الشعب، واتهم هابون بإنه عم يهاجم صورة مشوهة للاشتراكية. بس النص يلي عنده ما في رد مباشر من هابون على هالنقطة تحديداً. طيب، وشو كان في آراء تانية مهمة بالحوار؟ كان في عدة مداخلات لافتة بتضيف أبعاد جديدة للنقاش. بديع شادو رجع أكد على فكرة السياق، قال إنه أي نظرية من صنع البشر إلها وجهين، سلبي وإيجابي، وهالشي بيتحدد حسب درجة تطور المجتمع ووعيه وحريته. يعني نفس الفكرة ممكن تكون كارثية بمكان ومفيدة بمكان تاني.
وهاد بيرجعنا لنسبية الحكم على الأفكار؟ تماماً. وحسن خالد قدم نقطتين مهمين. أولاً حذر من اختزال الاشتراكية كلها بماركس أو الماركسية، وثانياً شاف أن الصراع أعمق من مجرد اشتراكية مقابل رأسمالية، لأن التنتين ممكن يستخدموا شعارات براقة ليبرروا السلطة. وشو رأيه بفشل الاشتراكية؟ بيلمح إنه طوبوية الاشتراكية يمكن سببها إنها بتسلم كل شيء للدولة يلي بتحتكرها قلة قليلة، وهالشي بيمنعها تطبق حتى مبادئها الكويسة بسبب تراهل النظرية وتغول السلطة. بس عنده نقطة ذكية كتير. قال إنه الرأسمالية نفسها بشكل مفاجئ استفادت وتعلمت من دراسات وأفكار اشتراكية، والفكر بحد ذاته ما بيموت بسهولة حتى لو فشلت الأنظمة. هي نقطة مهمة، فكرة استمرارية الأفكار وتأثيرها المتبادل. وأخيراً خروستيكورد لخص الموقف بجملة معبرة كتير. قال إن الاشتراكية نجحت بشغلة واحدة، ببرواز الشعارات البراقة والأطر المثالية الخيالية، بس فشلت فشل ذريع بالتطبيق العملي حتى بعقر دارها، وختم بشتان ما بين الشعارات والتطبيق. الآراء المتنوعة فعلاً بتغني النقاش. منشوف كيف رؤية خالد عن استمرارية الأفكار والتأثير المتبادل بتختلف عن رفض هابون شبه الكامل، وفكرة الفشل العملي بتتكرر عند كورد وهابون، وحتى إغليسياس بيعترف بصعوبة التطبيق، بس كل واحد بيشوفها من زاوية مختلفة. ونقطة شادو عن السياق بتضل مهمة لتجنب التعميم. والإشارة للأوبجيلانية حتى لو رفضها هابون بتدل على هالبحث المستمر عن نماذج بديلة. وهذا برجعنا للسؤال الأساسي: هل ممكن نقيم أي فكرة بمعزل عن تجارب تطبيقها التاريخية؟ وإذا فصلنا بينهم ما منكون عم نهرب من المحاسبة العملية وعم نضل بالبرج العاجي النظري؟ بالختام كان في رد أخير لهابون على تعليقات حسن، خالد وخروستيكورد، أكد فيه على نقطته المحورية: النتائج هي الأهم. شو قال تحديداً؟ قال إنه ما عنده مشكلة كبيرة مع سلمية الفكر بحد ذاتها، لكن العبرة دائماً بالنتيجة بعد مراجعة وتصويبات، وحذر من خطر نسبة التجهيل المتعمد يلي مارسته بنظره السلطات الشمولية بمجتمعاتها لا تكريس منظومة الاستبداد. يعني هو بشوف إنه الأيديولوجيا حتى لو كانت نبيلة استخدمت كأداة للقمع. ربط مباشر بين الأيديولوجيا والاستبداد؟ ولما سألوا حسن خالد السؤال المباشر فما الحل؟ كان جواب هابون الأخير فيه نبرة تشاؤم. قال إنه بلادنا محاصرة بين فكي كماشة، الشعارات التهويمية يعني المثالية غير الواقعية، وبين الفاشية، واعتبر إنه الاشتراكيين الجدد نفسهم عم يعانوا من تخبط ذريع وتناقض بين أفكارهم وتصرفاتهم. التركيز النهائي لهابون على الاستبداد والتجهيل هو خلاصة موقف النقد العميق. هو ما عم ينتقد بس نموذج اقتصادي أو نظريات مجردة، هو عم يربط بشكل مباشر بين التطبيقات العملية للاشتراكية كما يراها هو، وبين ترسيخ أنظمة قمعية، أنظمة بتسحب حقوق الإنسان والحريات الأساسية. يعني المحك الأساسي عنده هو الفرد وحريته. بالضبط. ممكن نقول إنه المحك النهائي عنده هو هل هالنظام بغض النظر عن اسمه وشعاراته بيحترم الفرد وبيصون حريته وكرامته ولا لا؟ وإذا كان الجواب لا، فهو مرفوض بمطلق من وجهة نظره. وهيك منكون وصلنا لآخر محطة بتحليلنا لهالحوار الغني والمعقد بنفس الوقت. شفنا كيف النقاش دار حول هالفجوة الكبيرة بين مثل الاشتراكية ونظرياتها وبين واقع تطبيقاتها الصعب وأحياناً المؤلم، خاصة من منظور ريبرهاب النقدي الحاد. استعرضنا حججه القوية حول الفشل بتحقيق الرخاء والحرية وعن خدمة الاستبداد والانفصال عن هموم الناس، وقابلناها مع وجهات نظر تانية مثل المقاربة البراغماتية عند بابلو إغليسياس، والآراء يلي ركزت على أهمية السياق واستمرارية الأفكار والبحث عن بدائل جديدة. ويمكن الفكرة الأخيرة يلي بتستحق إنه نفكر فيها شوي، وهي مستوحاة من قلب هالنقاش، هي إنه التحدي يمكن ما يكون محصور بس بالصراع الكلاسيكي بين اشتراكية ورأسمالية. طيب شو هو التحدي الأعمق برأيك؟ ربما السؤال الأعمق يلي بيطرحه هالحوار هو كيف إنه أي أيديولوجيا كبرى بغض النظر عن توجهها يسار أو يمين أو غيره، لما بتحاول تفرض رؤيتها الشاملة على المجتمع من خلال سلطة مركزية قوية، ممكن تدخل بصدام حتمي، صدام مع الحريات الفردية، مع التنوع والتعقيد الهائل للحياة الإنسانية. وهل هالصدام هو السبب بالنتائج السلبية؟ ممكن.
هل هذا الصدام هو يلي بيولد بالنهاية نفس المشاكل من قمع واستبداد وفشل بغض النظر عن الأهداف النبيلة يلي انطلقت منها الأيديولوجيا بالبداية؟ هذا سؤال كبير يعني بيضل مفتوح للتفكير والنقاش. بهالسؤال المفتوح والمهم نوصل لختام جولتنا المعرفية لليوم. نتمنى يكون هالعرض والنقاش أضاف شي جديد وفتح آفاق للتفكير بهالقضايا الكبيرة يلي بتلامس حياتنا كلنا. شكرا لمتابعتكم وإلى لقاء قريب بنقاش معمق جديد. صحيح. ورحلتنا اليوم بتعتمد بشكل أساسي على كتابه أفكار صاخبة، وهو كتاب يعني مش تقليدي، هو تجميع لمناظرات وحوارات فكرية هو أدارها أو شارك فيها بفعالية. تماماً. الكتاب ده والمصادر اللي حواليه يعني بيعطونا فرصة كويسة جداً إننا نشوف عن قرب طريقة تفكير ريبر هابون. بنلمس اهتماماته الفكرية، دوره كشخص مش بيخاف يطرح أسئلة صعبة، يثير نقاشات حوالين قضايا ممكن نقول شائكة جداً. قضايا تمس العصب فعلاً. بالضبط. سياسة، دين، مجتمع في الشرق الأوسط، وطبعاً في تركيز واضح على السياق الكردستاني. ومهمتنا النهاردة إننا نحاول نستخلص آراء ريبر هابون هو بالذات، مش بس إيه اللي بيقوله، لأ، وكمان كيف بيطرح أفكاره، كيف بيدير الحوارات دي. وهل الكتاب فعلاً عنوانه أفكار صاخبة ده هل بيعكس المحتوى؟ وشخصياً عن الكتاب في المقدمة، وبعدها نحاول نشوف بصماته وأفكاره المباشرة في المناظرات نفسها، نركز على مساهماته هو. في مقدمة الكتاب روبر هوم بيوصف العمل ده بأنه خلاصة نشاط استمر حوالي 5 سنين لتجمع المعرفيين الأحرار. الهدف زي ما بيقول مش مجرد عرض للنقاشات دي وخلاص، لا، هو في عمق أكتر زي ما قلت. هو بيشدد على هدف أساسي جدا، وهو تدعيم ثقافة الاختلاف ومحاولة يعني ترسيخ لغة الحوار في منطقة هو بيشوف إنها فقدت اللغة دي تماما. لغة الحوار المتصدعة زي ما سماها. بالضبط. وتشخيصه للحالة لافت جدا. بيقول إن غياب الحوار وغياب الديمقراطية الحقيقية مش بس السياسية، لا، الاجتماعية كمان، هو السبب الرئيسي في تفكك مجتمعاتنا. وبيقول بصراحة تامة أنه أسس التجمع ده بهدف معين، وهو تحريض الأفكار على البروز أكثر، وكمان عشان يغوصوا في المعضلات الفكرية اللي هو شايف إنها ناتجة عن تقديس الأيديولوجيا أو الدين بشكل أعمى، وده اللي أغرق المنطقة في الجهل حسب كلامه. ومن النقاط اللي فعلا مثيرة للاهتمام هنا هو إنه بيحدد بشكل مباشر جدا إيه اللي بيعتبره المشاكل الأساسية. بيتكلم عن الورم الطائفي وعن التطرف الديني، وكمان عن حاجة بيسميها الفكر القومي السائد. الفكر القومي السائد؟ أيوة، وهنا بيقدم رؤية حادة جدا. بيعتبر إن الفكر القومي المهيمن ده بيستخدم كأداة لتكميم الأقليات وتذويبها، وبيستخدم تعبير قوي جدا لوصف العلاقة دي، علاقة الهلمنة. بيقول إنها علاقة السيد والعبد بين القومية المسيطرة والشعوب التانية اللي متمسكة بهويتها. ده طرح بصراحة قوي، وبيحط القومية السائدة موضع تساؤل جذري. وكأنه بيقدم بديل أو حل لما يوصف التجمع اللي أسسه بجمرة صغيرة تقبل الانطفاء، هدفها تقويض مفاهيم الهيمنة دي. والبديل اللي بيطرحه هو الحياة التشاركية، حياة مبنية على قيم إنسانية بدل قيم الفساد والعبث زي ما بيقول. يعني المقدمة لوحدها مليانة مواقف ورؤى واضحة جدا ليه. طيب، ده الإطار العام اللي وضعه في المقدمة. السؤال بقى، كيف ده بيظهر بشكل عملي في المناظرات اللي جوه الكتاب؟ خلينا ندخل في صلب الموضوع ونركز على دور ريبر هابون وأفكاره هو شخصياً. ممكن نبدأ بالقضايا الكردية بما أنها واخدة مساحة واضحة. أكيد. أول مناظرة بتناولها الكتاب عنوانها الأمن القومي الكردستاني والخلافات الأيديولوجية. هنا ريبر هابون هو اللي بيدير الحوار، وبيحط المتحاورين سكافان توري وبروسك موسى قدام أسئلة مباشرة وصعبة جداً. بيتساءل مثلاً، هل ممكن نحصل على وحدة كردستانية حقيقية مع كل الانقسامات الحزبية دي؟ وبيستخدم مثال روزافا، صح؟ تمام، بيستخدم الوضع في روزافا المناطق الكردية في سوريا كمثال حي، ومش بيتردد أنه يطرح أسئلة عن ارتباطات الأحزاب الكردية بقوى إقليمية وعن الضغوط الخارجية عليهم. فعلاً، أسلوبه في طرح الأسئلة ملفت. مش بيطرح أسئلة عامة وخلاص، لا، أسئلة محددة جدا ومباشرة. زي مثلا،
كيف ممكن نوحد الصف الكردي مع كل الخلافات والارتباطات دي؟ أو ليه مفيش إرادة كردية حرة حالياً؟ هل الخلافات دي فكرية فعلاً ولا مجرد مصالح حزبية ضيقة؟ وحتى بيسأل عن نقطة حساسة جداً، هل العلاقات التجارية بين تركيا وإقليم كردستان العراق هل هي بالضرورة ضد المصلحة القومية؟ واضح إنه عايز يوصل لجذور المشاكل. بالظبط. ودوره هنا مش بس إنه يرمي السؤال الأول ويمشي، لا، هو بيتابع الإجابات، بيواجه كل طرف بآراء الطرف التاني، بيطلب توضيحات باستمرار. الأسلوب ده في إدارة الحوار بيكشف بوضوح شديد عمق الانقسامات وتباين وجهات النظر في ملفات معقدة جدا. زي العلاقة مع تركيا مثلاً. أيوة، زي علاقة الإقليم بتركيا أو الصراع اللي مستمر بين حزب الاتحاد الديمقراطي PYD والمجلس الوطني الكردي KNC. طريقة إدارته للحوار بتدفع نحو المواجهة الفكرية الصريحة. وفي مناظرة تانية عن الشباب الكردستاني بمواجهة التحديات. هبون بيبدأ النقاش بالتأكيد على أهمية الشباب، إنهم مصدر حيوية وتجديد، لكن فوراً بيسأل: هل التنظيمات الكردية الموجودة دي قادرة تلبي طموحات الجيل ده؟ وإيه هي المعوقات الحقيقية اللي بتقابل الشباب خصوصاً في ظروف الحرب والهجرة اللي أثرت عليهم بشكل كبير؟ مرة ثانية، سؤال مباشر في قلب المشكلة. دي كانت أمثلة من القضايا الكردية، بس الكتاب كمان بيتناول قضايا مجتمعية أوسع. في نقاش مثلاً عنوانه تساؤلات ورؤى مجتمعية. هنا هبون بيدير حوار بين حسن خالد وملك علو اللي بتكتب باسم ديا بليند. والنقاش عن إيه؟ النقاش بيدور حوالين مفهوم الشرق المقهور وعلاقته بنظرية الاستبداد الشرقي. وهنا بيظهر مصطلح مهم هو بيستخدمه كتير: المعرفيين والمعرفيات، ودورهم في مواجهة السلطات الشمولية. وهنا كمان أسئلته هي اللي بتحرك النقاش، مظبوط؟ تماماً. بيسأل عن الرابط بين الشرق المقهور ونظرية الاستبداد الشرقي، اللي هي فكرة قديمة عن ميل المجتمعات الشرقية تاريخياً للحكم المطلق، وبيتسائل عن دور المثقفين المستقلين عن السلطة. ولما ديا بلانت تطرح فكرة إن المثقفين يمكن يكونوا تخلوا عن دورهم، هبون بيتدخل بسؤال نقدي: هل المعرفيون، وهنا بيقصد المفكرين الأحرار المستقلين عن السلطة والدوغما، هل تخلوا فعلاً عن دورهم؟ كأنه بيشكك في بساطة الحكم ده. أيوة، كأنه بيشير لصعوبة الدور ده والتحديات الرهيبة اللي بيواجهوها، بيشكك في الحكم السهل عليهم. طيب، ده ياخدنا لواحدة من أكتر النقاشات اللي ممكن نقول عليها مثيرة للجدل في الكتاب، واللي ريبر هابون مش بس بيديرها، لأ، ده بيشارك فيها بآرائه هو شخصياً وبشكل مباشر وصادم. عنوان المناظرة لوحده ملفت جداً: الإسلام ديانة وثنية. نعم، هنا الموقف مختلف تماماً. ريبر هوبون مش مجرد مدير حوار، هو طرف فاعل في النقاش، بيطرح آراءه بجرأة وصراحة تامة في مواجهة آراء تانية زي آراء وحيد راغب اللي كان بيدافع عن الإسلام في المناظرة دي. هوبون بيبدأ كلامه بتأكيد مبدأ أساسي عنده: حرية الرأي مصونة، وبيرفض تماماً إن نقد الدين يتوصف بأنه تطاول وتجاوز. ده كان اتهام اتوجه له في الحوار، هو بيرفضه بشكل قاطع. النقد بالنسبة له حق أساسي. وفي وسط السجال الحاد ده بيقدم ريبر هوبون تعريفاً مهماً لهويته الفكرية. ده كان رد على اتهامه مثلاً بأنه ماركسي. بيقول كلام معناه: أنا مش ماركسي، أنا معرفي. وده مفهوم هو بيطوره بنفسه. بيقول: أؤمن بعلاقة مباشرة بين الإنسان والله بدون وسطاء، فلنحب بعضنا، لنقبل على المعرفة، لنختلف ولنتحد بسحر الطبيعة، فهي روح الله. هذه هي هوية ريبر هوبون: الحب وجود والوجود معرفة. تاريخ ده مرير جدا لأنه بيوضح رؤيته الإنسانية، بترتكز على المعرفة المباشرة الحرة، وبترفض المؤسسات الدينية التقليدية والوسطات. وهو بصراحة مش بيتردد أبداً في إنه يوجه انتقادات حادة جداً للإسلام كبنية عقائدية وتاريخية، بيوصفه بإنه حمال أوجه. حمال أوجه؟ يعني إيه؟ يعني ممكن تفسيره بطرق متناقضة تماماً، وبيقول إنه استخدم من قبل الحكام عبر ما بيسميه عصور الدم، وكمان بينتقد بالشدة اللي بيعتبره نظرية المؤامرة
اللي بتلجأ ليها الأنظمة والجماعات عشان تبرر فشلها أو تقمع الآراء المختلفة. وبيوصل في نهاية مداخلاته في النقاش ده بالذات لاستنتاج نقدر نقول صادم وقاطع جدا، صعب نتجاهله لما نتكلم عن أفكاره زي ما بيعرضها في الكتاب ده. هو بيقول بعد ما بيعدد مجموعة من الممارسات والأحكام زي الجلد وقطع الرأس والجهاد وزواج المتعة والمسيار وطقوس الكعبة، بيقول أن كل ده يثبت ويجزم أن الإسلام إرهابي من منبعه إلى مصبه. دي وجهة نظر مباشرة وصريحة جدا هو بيعبر عنها بنفسه في الحوار ده. كلام قوي جدا فعلا، وده بيشكل محور رئيسي في آرائه المطروحة في الكتاب. الكتاب بيتطرق كمان لإيديولوجيات سياسية كبيرة، في نقاش عنوانه مقاربات حول الاشتراكية والرأسمالية وحقوق الإنسان. ريبر هابون بيبدأ المناظرة دي بنقد مباشر للفكر الاشتراكي. صحيح، هو بيطرح رؤيته النقدية بوضوح من البداية. بيشوف إن العقلية الاشتراكية نجحت فقط في إعداد نظريات طوبوية حالمة، يعني نظريات مثالية زيادة عن اللزوم. أيوة، لكنها فشلت عملياً حسب رأيه في فهم حقوق الإنسان والتعددية. وبيضيف ملاحظة مثيرة للاهتمام، إن الرأسمالية اللي المفروض الاشتراكية ضدها قدرت إنها تبتلع كل من يدعون أنهم مناهضون لها، وإن الأنظمة اللي ادعت الاشتراكية في الواقع انتهت بإنها تكرس منظومة الاستبداد والشمولية بدل ما تحقق اللي وعدت بيه. ده نقده زي ما هو واضح في الجزء ده. وأخيراً بنلاقي مناظرة تانية بيديرها هابون حوالين قضية برضو مش سهلة أبداً وحساسة جداً، وهي التعايش السلمي. بيحط وحيد راغب اللي شارك في نقاش الدين في مواجهة سامح سليمان، وبيتسأل هل ممكن نحقق تعايش سلمي حقيقي بين جماعات ليها تاريخ طويل من الصراع زي اليهود والعرب أو الكرد والأتراك؟ وبيطرح سؤال عن الآليات الممكنة، هل الحل بدولتين منفصلتين ولا بدساتير تضمن حقوق الكل فعلا؟ دوره هنا كمدير للحوار مختلف شوية عن دوره كمشارك في نقاش الدين مثلا. هو هنا كأنه بيمهد المسرح لوجهات نظر متضاربة جدا حوالين قضية شائكة جدا في المنطقة. بيحط السؤال الجوهري والمباشر قدام المتحاورين، ما الحل في رأيك؟ وبيفتح لهم الباب عشان يعرضوا رؤاهم المختلفة من غير ما يفرض رأيه هو في السياق ده بالذات. إذن بعد الجولة دي في محتويات الكتاب ودور ريبر هابون المحدد فيه، نقدر نقول إن خيوط فكره ومنهجه بدأت تتضح أكثر. فيه إصرار دائم على حرية الفكر، على أهمية النقد حتى لو كان جذريا وصادم، على ضرورة الحوار، وعلى تحدي المسلمات سواء كانت دينية أو سياسية أو قومية. ويبدو أنه بيتبنى نهج إنساني بيحط المعرفة وقبول الاختلاف في قلبه. ده صحيح جدا. هو بيظهر في الكتاب ده مش كمجرد جامع آراء محايد، لا، هو محرض أفكار، وده الوصف اللي هو استخدمه بنفسه في المقدمة. بيستخدم إدارته للحوار وأسئلته المباشرة والمحرجة أحياناً عشان يدفع النقاش للعمق ويكشف التناقضات. ولما بيشارك بنفسه زي في نقاش الدين أو الاشتراكية، مواقفه بتكون حادة واضحة جداً ومش بتخاف من الجدل أبداً. والهوية اللي بيعرف بيها نفسه كمعرفي، يعني كباحث عن المعرفة الحرة، يبدو إنها هي المحرك الأساسي لنظرته للعالم ولمشاكل المنطقة، مع اهتمامه واضح ومستمر بالقضية الكردية، بس دايماً جوا إطار أزمات الشرق الأوسط الأوسع. بكده نكون حاولنا نستخلص أبرز اللي بيقدمه كتاب أفكار صاخبة عن فكر ومنهج ريبر هابون نفسه. ركزنا على مساهماته ورؤاه الخاصة زي ما بتظهر في المجموعة المتنوعة دي من الحوارات. ويبقى الاستكشاف ده يعني بيثير أسئلة أكتر من مجرد عرض الأفكار. يمكن السؤال الأهم اللي بيتردد بعد ما نشوف الأفكار دي، وخصوصاً دعوته لثقافة الاختلاف والحوار النقدي، هو طيب كيف ممكن ثقافة زي دي تلاقي طريقها للتطبيق العملي في واقع الشرق الأوسط، الواقع المعقد والمستقطب جدا ده؟ وإيه هي المخاطر والتحديات الحقيقية اللي بتقابل المعرفيين اللي بيختاروا النهج الجريء والصادم ده أحيانا في مجتمعات ممكن تقاوم التغيير بشدة؟ وهل بعد كل النقد ده وهدم المسلمات، هل بيقدم هابون رؤية بناءة واضحة لما يجب أن يكون عليه المجتمع، غير مجرد الدعوة للحوار وقبول الاختلاف؟ سؤال مفتوح فعلا ويستحق التفكير.
شكرا لمتابعتكم هذا الاستكشاف المعمق لأفكار ريبر هوبون. أهلا بكم معنا. اليوم الخميس 23 أكتوبر 2025، وعندنا مادة نقاش غنية جدا اليوم. هي مقتطفات من كتاب أفكار صاخبة للمؤلف ريبر هوبون. أهلا بك وبالمستمعين. الكتاب فعلا مثير للاهتمام لأنه يجمع حوارات ومناظرات جرت داخل تجمع المعرفيين الأحرار. بالضبط. ومهمتنا اليوم هي إننا نغوص شوي بهالأفكار اللي أحيانا بتكون متشابكة وأحيانا حتى متناقضة. صحيح، هي بتغطي قضايا أساسية بمنطقتنا بالشرق الأوسط: الهوية الكردية، دور المثقف، الدين، الشباب، الإيديولوجيات، وحتى فكرة التعايش. هو الكاتب نفسه بيقول بالمقدمة إن هدف الكتاب تحريض الأفكار على البروز أكثر. عبارة لافتة بصراحة. فعلا بتوحي بنقاش حيوي وصريح. طيب خلينا نبدأ بتفكيك هذا، ويمكن أفضل نقطة نبدأ منها هي الأكثر تفصيلاً بالمصدر: الانقسام الكردي. صصل الأمن القومي الكردستاني والخلافات الإيديولوجية. تمام. السؤال الأساسي اللي بيطرحه النقاش هو: هل ممكن الكرد يتحدوا أصلاً؟ وطبعاً نموذج روزافا يعني غرب كردستان هو المحور، وبنشوف وجهتين نظر واضحة. من جهة دعوة بروسك موسى لمؤتمر كردستاني جامع، ومن جهة ثانية خلينا نقول تشكك عميق من سكافانتوري. هو بيشوف إنه الانقسامات الأيديولوجية والارتباطات الإقليمية قوية لدرجة إنه على حد تعبيره الإرادة الحرة مفقودة في الوقت الحالي. وهنا فعلاً بنلمس جوهر النقاش. يعني هل الخلاف هو مجرد خلاف أيديولوجي؟ أو إنه أعمق من هيك، صراع مصالح حزبية، صراع سلطة، زي ما بلمح الجدل بين سكافان وبروسكيك. تماماً. وهذا النقاش طبعاً ما بيصير بالهواء، يعني في خلفية تاريخية مهمة جداً. تقصدين الانقسام التاريخي للكرد بين 4 دول؟ بالضبط، عراق، إيران، سوريا، تركيا. وحيد راغب أشار لها النقطة بحوار تاني بالكتاب، وربطوا بمعاهدات مثل سيفر ولوزان. هذا الإرث بيخلي فكرة الوحدة اليوم صعبة جداً. وهي الصعوبة بتظهر بشكل واضح جداً بالآراء المتناقضة حول تجربة إدارة حزب الاتحاد الديمقراطي PYD في روجافا. صحيح. سكافانتوري بيقدم قائمة طويلة بعتبرها إنجازات: بناء مؤسسات، دفاع عسكري ضد داعش، إحياء للغة والثقافة الكردية، حتى علاقات دولية. نعم. لكن من الطرف الثاني بروسك موسى بيقدم قائمة اتهامات مقابلة: تفرد بالسلطة، ممارسات غير ديمقراطية، وقضايا حساسة كمان زي تجنيد الأطفال. مع إنه سكافكان أشار إنه تم معالجة هالموضوع باتفاق أممي، بس الاتهام موجود. وكمان استهداف الأحزاب الأخرى وفرض التجنيد الإجباري. يعني الصراع بين المجلس الوطني الكردي KNC وبين PYD واضح جدا هون. واللي بيزيد الطين بلة هو العامل الخارجي، صح؟ أكيد الطرفين بيشيروا إله، بس كل واحد بتفسير مختلف. يعني الجدل حول التبعية مقابل أوراق الضغط، زي النقاش حول العلاقات الاقتصادية بين إقليم كردستان العراق وتركيا. بروسك بيلمح إنها ممكن تكون ورقة ضغط، بينما سكافكان بيقلل من أهميتها وبذكر قائمة مزعومة لقواعد تركية بالإقليم كدليل على نفوذ أنقرة الأكبر. PYD مرتبط بقنديل وإيران، وKNC مرتبط بتركيا والمعارضة السورية. بالضبط. حالة استقطاب حادة جدا. وهون مهم جدا نوضح، إحنا بس عم ننقل وجهات النظر هاي زي ما وردت بالمصدر بدون ما نتبناها أو نأكدها. طبعاً. بس المثير للاهتمام هو كيف إنه تهمة التبعية للخارج بتصير سلاح جاهز بالصراع الداخلي، وهذا بيعكس هشاشة الوضع وتأثير التدخلات الإقليمية. وهي التعقيدات بالمشهد الكردي يمكن بتلاقي صدى إلها بنقاش تاني مهم بالكتاب، اللي هو عن دور المثقفين وتحديات الشرق المقهور. بالضبط. في فصلين: تساؤلات ورؤى مجتمعية، والشباب المعرفي ومتطلبات الغد. الكتاب بيستخدم مصطلح المعرفي، يمكن بقصد المثقف أو المفكر المهتم بالشأن العام. وديا بليند اللي هي ملك علو عندها رؤية نقدية لافتة جدا. هي بتلمح إنه يمكن المثقفين نفسهم بيتحملوا جزء من المسؤولية عن تراجع دورهم التنويري، وهذا اللي سمح بانتشار أفكار خلينا نقول ظلماوية. هي بتقول حرفياً الطبقة المثقفة تخلوا عن دورهم التنويري. لكن حسن خالد بيقدم وجهة نظر مختلفة. هو بيشوف إنه المثقفين مش بالضرورة متخاذلين. يعني كيف؟ هو بيشوفهم بحالة تكيف وصمود دائم بوجه الاستهداف والتضييق، وبربط هذا بمفهوم أعمق اللي هو الاستبداد الشرقي.
وشو هو الاستبداد الشرقي حسب رأيه؟ هو بيشوف إنه جذوره مش بس بالأنظمة الحاكمة، لا، بتمتد لبعض القيم المجتمعية السائدة اللي ممكن تعزز الخضوع أو تمنع النقد. يعني المشكلة بنوية أكثر؟ تماماً، وهذا بفسر التحديات اللي بتواجه المفكرين، رقابة، تهميش للعلوم الاجتماعية. هو بيعطي مثال تجربة قسم علم الاجتماع بجامعة دمشق، كيف تم التضييق عليه. مفهوم. فالقضية مش بس إرادة المثقف، هي كمان بنية المجتمع والسلطة اللي هو بيشتغل فيها. بالضبط. طيب، وإذا انتقلنا للشباب، الجيل الجديد، في فصل الشباب المعرفي ومتطلبات الغد. المقارنة بين الغرب والشرق بخصوص استقلالية الشباب. نعم، بيحكوا إنه بالغرب الشاب بيبدأ يعتمد على حاله بسن 16 أو 18. بالشرق الأعراف ممكن تطول فترة الاعتماد على الأهل. وزكية المرموق بتعليقها بتشوف إنه بعض أساليب التربية الشرقية ممكن تعزز هالاتكالية، وهون السؤال اللي بيطرحه النقاش: هل هي الاتكالية مجرد صفة ثقافية عادية؟ ولا هي عائق لتطور الشباب وقدرتهم على المبادرة؟ وشو تأثير هذا على مستقبل المجتمعات؟ سؤال مهم. والحلو إنه الحوارات ما بتوقف عند التشخيص. صحيح، بتحاول كمان تقترح حلول. حسن خالد مثلاً بيطرح أفكار عملية جداً: تنظيم أسرة، ورشات عمل مجتمعية لرفع الوعي. ودية بلان بتدعو لقيادة فكرية قادرة تصيغ مشاريع ديمقراطية بديلة. وحيدر الحيدري الفيلي بشدد على أهمية التشخيص الدقيق أولاً، وبعدين ربط التعليم بالخبرة العملية لتأهيل الشباب لسوق العمل. وما بنقدر ننسى إشارة سكانفان طري لدولة الإعلام. أكيد، دور محوري سواء ببناء الوعي أو تضليله، وتأثيره الكبير على طاقات الشباب. واضح إنه معالجة تحديات الشباب بدها رؤية شاملة. وهلأ بنوصل لمنطقة شائكة شوي بالكتاب، فصل عنوانه الإسلام ديانة وثنية. هنا النقاش بيحتدم حول الدين والفكر والتاريخ. تماماً. بيتر جوزيف وريبر هوبسون بيطرحوا فكرة إنه بعض الطقوس الإسلامية خاصة بالحج زي تقديس الحجر الأسود، السعي، رمي الجمرات، بيشوفوا إنها بتحمل حسب تحليلهم هم جذور وثنية قديمة من ديانات الجزيرة العربية. وهنا بيجي الدفاع القوي من وحيد راغب. نعم، هو بيصر على جوهر التوحيد المطلق بالإسلام، وبيميز بوضوح بين النص الإلهي المنزل والتطبيق البشري عبر التاريخ. هو استشهد بمقولة عمر بن الخطاب عن الحجر الأسود. بالضبط، مقولة إني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ليؤكد أنه تقبيله هو اتباع لسنة نبوية مش عبادة للحجر نفسه. وهو كمان رفض الاستشهاد بسلمان رشدي. اعتبره جزء من هجوم غربي ممنهج أو نظرية مؤامرة حسب كلامه. إذن الصدام هنا هو حول المنهجية، كيف نقرأ التاريخ الديني ونفسر الطقوس. تماماً، هل بنقاربها بمنظور تاريخي نقدي بيبحث عن الأصول والتأثيرات؟ أو بمنظور إيماني بيركز على المعنى الروحي والتوحيدي داخل العقيدة نفسها؟ بالضبط، والنقاش بيعكس هالاختلاف بالمقاربات، من جهة محاولة تتبع الجذور التاريخية، ومن جهة ثانية الدفاع عن نقاء العقيدة وجوهرها التوحيدي. وهذا بيطرح سؤالاً أعمق: كيف ممكن ندير حواراً بناءً حول الأصول التاريخية للأديان بسياقات حساسة زي هاي؟ فعلاً، ومرة ثانية لازم نأكد إننا بنعرض وجهات النظر المتضاربة هاي زي ما وردت بالمصدر بحيادية تامة. الهدف هو نفهم طبيعة الجدل. أكيد. طيب، المحور الأخير اللي بدنا نستعرضه بتعلق بالأيديولوجيا وتصورات المستقبل، وهذا منلاقيه بفصول مختلفة زي الشباب الكردستاني، مقاربات حول الاشتراكية والتعايش السلمي. بالنقاش حول الاشتراكية والرأسمالية مثلاً. صحيح، منلاقي نقد من ريبر هابون للتطبيقات التاريخية للاشتراكية اللي بيشوف إنها فشلت بتحقيق مثالياتها النظرية. وبالمقابل إيريكا زنغانو تنقل عن السياسي الإسباني بابلو إغليسياس دعوته للتركيز على البراغماتية السياسية، تحقيق مطالب الناس الأساسية، الخبز والسلام، بدل التمسك بنقاء إيديولوجي ممكن يكون منفصل عن الواقع. وهذا برجعنا لنقطة تكررت كتير بهاي الحوارات: التوتر بين الالتزام الأيديولوجي الصارم والحاجة للتعامل مع الواقع العملي واحتياجات الناس. البحث عن نماذج سياسية واجتماعية قابلة للتطبيق. بالضبط، هو قاسم مشترك بكثير من النقاشات.
بنشوف إشارة من أخيل جان للأوجلانية، الفلسفة السياسية المرتبطة بعبد الله أوجلان، كنموذج بديل مقترح. وهذا بيرتبط مرة تانية بالصراع بين الفصائل الكردية المختلفة PYD و KNC ورؤاهم الأيديولوجية المتباينة. تماماً. السؤال اللي بتكرر هو كيف ممكن نوازن بين الرؤية الفكرية والحاجة لنتائج ملموسة على الأرض؟ والكتاب بنتهي تقريباً عند قضية التعايش السلمي، وهنا كمان في رؤيتين مختلفتين. رؤية وحيد راغب اللي بيقترح مسارات محددة لحل النزاعات، حل الدولتين لفلسطين، اندماج الكرد بدولهم مع ضمان حقوقهم كاملة، حماية حقوق الأقليات الثانية. بينما سامح سليمان بيطرح رؤية مختلفة شوية، بتركز أكثر على بناء دولة مواطنة قوية وموحدة، دساتير عادلة تضمن المساواة للجميع بغض النظر عن العرق أو الدين. صحيح، وبستشهد بتجارب المصالحة الأوروبية بعد الحرب العالمية الثانية كدليل إنه ممكن نتجاوز صراعات عميقة ببناء مؤسسات ديمقراطية وعقد اجتماعي جديد. إذن بعد كل هالجولة بنشوف إنه كتاب أفكار صاخبة بيقدم صورة واسعة على تحديات فكرية وسياسية واجتماعية عميقة بالشرق الأوسط. الهوية والانقسام، دور النخبة ومسؤوليتها، الإيمان وتفسيراته، الأيديولوجيا وتطبيقاتها، وبالأخير البحث عن مستقبل. هو بانوراما واسعة فعلا. بالضبط. واللي بيتضح من كل هالحوارات الصاخبة والمتضاربة أحياناً هو صعوبة وحيوية عملية الحوار نفسها بالمنطقة. يعني الكتاب بهدفه المعلن ترسيخ لغة الحوار المتصدعة وصبر المعضلات الفكرية. هو بيجسد هالتحدي نفسه، بيعكس بحث مستمر وصعب غالباً عن مسارات للاستقرار والعدالة والحقوق بمنطقة مليانة تعقيدات تاريخية واجتماعية وسياسية. هاي الأصوات المتعددة حتى بتنافرها هي جزء من عملية البحث هاي. طيب، وهون يمكن بنترك للمستمعين سؤال أخير للتفكير مستوحى من كل هالنقاشات. بهالظروف، بهالانقسامات الحادة اللي شفناها، من الوحدة الكردية المتعثرة لتفسيرات الدين المختلفة لتحديات الشباب لتصورات المستقبل المتصادمة، سؤال مهم: وين ممكن يبدأ فعلا بناء طريق لمستقبل أقل تشظي وأكثر تماسك بالشرق الأوسط؟ هل المفتاح هو بتغيير الهياكل السياسية بالأساس؟ أم بالقيم المجتمعية؟ أو برفع مستوى الوعي الفردي؟ أو يمكن الإجابة بتقاطع كل هاي العناصر؟ أو بمكان ثاني تماماً لسه ما اكتشفناه؟ سؤال مفتوح للتأمل. أهلاً بكم مستمعينا الكرام. اليوم عندنا نقاش مهم وعميق مستوحى من حوار لافت كان بعنوان الشباب المعرفي ومتطلبات الغد. النقاش ده دار ضمن تجمع المعرفيين الأحرار وفتح ملف حساس جدا، سؤال محوري لشباب منطقتنا. السؤال ببساطة كان: إيه الأفضل للشاب أو الشابة في الشرق الأوسط؟ هل يسعى للاستقلال عن الأهل؟ يمكن زي ما بنشوف في الغرب أحيانا، اللي هو فكرة إن الشاب يستقل بعمر 16 أو 18 سنة، أو إن المسار الطبيعي والأحسن هو البقاء ضمن الأسرة، خصوصا إن فكرة الاستقلال المبكر دي ممكن تبان يعني غريبة أو نشاذ في ثقافتنا. المصدر اللي معانا بيجمع آراء متنوعة ومختلفة حول النقطة دي. بالضبط، وده مش مجرد مقارنة بين شرق وغرب، لأ، ده مدخل عشان نفهم تحديات وطموحات جيل كامل في منطقتنا. مهمتنا هنا مش بس نسرد اللي اتقال، لأ، إحنا هنحاول نحلل وجهات النظر المختلفة دي اللي ممكن تكون متضاربة أحياناً، ونفهم الأبعاد المختلفة للقضية دي. إحنا بنتكلم عن تقاطعات يعني معقدة بين الشخصي والثقافي والاقتصادي وحتى السياسي. تمام، خلينا نبدأ بالصراع الأساسي ده، التوتر بين فكرة الاستقلال المبكر اللي ممكن نشوفها كنموذج غربي وبين واقع الترابط الأسري القوي عندنا في الشرق. كيف تناول النقاش النقطة دي؟ النقطة دي كانت واضحة جدا في النقاش. كان في صوت قوي بيدعم فكرة الاستقلال، مش بالضرورة تقليد للغرب، لا، لكن كضرورة للنمو، نمو الشخصية ونمو المجتمع. يعني مثلا زكية المرموق أكدت إن الاعتماد على النفس بدري بيبني شخصية قادرة تتحمل المسؤولية، وبيغرس كمان أخلاقيات العمل والإنتاج. فالموضوع مش بس تغيير سكن، ده استثمار في مستقبل الفرد والمجتمع. يعني الفكرة هنا إن الاستقلال مش مجرد أسيب البيت وخلاص، لا، ده عملية بناء للذات. تماماً. وفاطمة أبو سلامة أضافت بعد تاني مهم، اللي هو اكتشاف الذات، تحقيق الطموحات الشخصية اللي ممكن تكون مختلفة عن طموحات الأسرة نفسها أو توقعاتهم.
وشمس خشوف راحت لأبعد من كده، استشهدت بمقولة جبران المعروفة: أولادكم ليسوا لكم، كأنها بتقول إن تطور الحياة نفسه بيتطلب نوع من الانفصال الصحي عشان الجيل الجديد يقدر يشق طريقه. وأندريكا ميلا ربطت ده كله بإمكانية إعادة هيكلة المجتمعات للأفضل لو الشباب دول قدروا يكونوا أفراد مستقلين ومنتجين. دي حجج قوية بصراحة لصامح الاستقلالية، بتركز على النمو والنضج. طيب، بالنسبة لوجهة النظر الثانية، هل كان فيه دفاع عن نموذج الأسرة المترابطة في الشرق، أو على الأقل تفسير ليه هو مستمر وقوي كده؟ أكيد النقاش ما كانش من طرف واحد. شمس خشوف نفسها اللي أيدت فكرة التطور للاستقلال اعترفت إن في روابط أسرية وثقافية عميقة في الشرق صعب أو يمكن مش مرغوب إننا نتجاوزها ببساطة. وسعاد حماتو راحت لأبعد من كده كمان، قدمت نقد لبعض سلبيات النموذج الغربي زي ما هي شافتها، زي مثلا احتمالية تفكك الأسرة أو فقدان بعض القيم اللي بنعتز بيها في ثقافتنا. وهنا بقى بيدخل العامل الواقعي بقوة، مش كده؟ يعني أعتقد الظروف الاقتصادية ليها دور كبير وما ينفعش نتجاهله. ده حقيقي 100%. حيدر الحيدري الفيلي كان صوته واضح جدا في النقطة دي بالذات. اتكلم عن البطالة المنتشرة بشكل كبير بين الشباب حتى اللي معاهم شهادات عليا، ونقص الفرص الحقيقية. فالظروف الصعبة دي ببساطة بتجبر أعداد كبيرة من الشباب إنهم يفضلوا معتمدين على أهلهم، مش اختيار منهم بالضرورة، لا ده اضطرار عشان يعرفوا يعيشوا. وده بيحط الكلام النظري عن فوائد الاستقلال في سياق واقعي صعب قوي. وزكية المرمك كمان رجعت وأشارت لنقطة مهمة عن دور التربية نفسها، إنها ممكن تعزز الاتكالية دي من غير ما نقصد. زي ما قالت، بنديهم السمكة بدل ما نعلمهم الصيد، كأننا بنربي أولادنا على الاعتماد بدل الاستقلال. بالفعل، وده بيفتح الباب بقى للعوامل الأعمق اللي بتشكل واقع الشباب ده وبتحد من خياراتهم. والنقاش اتعمق في النقطة دي بشكل كبير. الموضوع ما بقاش مجرد اختيار فردي وخلاص، لأ ده في منظومة كاملة بتأثر. طيب، خلينا نتكلم عن العوامل دي. يبدو كأن فيه إشارة قوية لدور الأنظمة السياسية والاجتماعية بشكل عام. أيوة، ده كان محور أساسي. ريبر هابون طرح فكرة بصراحة جريئة ومباشرة. قال إن في حاجة ماسة لتغيير طبيعة النظم الحاكمة نفسها وإصلاح الخطاب الديني السائد، واعتبر ده مدخل ضروري عشان نعالج قضايا المجتمع ومن ضمنها تحديات الشباب. كأنه بيقول إن الحلول الصغيرة مش هتنفع من غير إصلاحات هيكلية كبيرة. وده بيربط مباشرة بكلام حيدر الحيدري الفيلي عن دور الأنظمة في خلق الإحباط والبطالة. بالظبط، الفيلي ربط بشكل واضح بين سياسات الأنظمة دي وبين الواقع الصعب اللي الشباب عايشينه. الواقع ده هو اللي بيدفعهم يا إما لليأس والهجرة، يا إما لقبول أي شغل وخلاص، شغل مش مناسب لطموحاتهم. وده بيحط مسؤولية كبيرة على الدولة. وحسن خالد وسعاد حماتو أكدوا على دور الدولة المحوري في توفير الفرص، البنية التحتية اللازمة اللي تخلي الشباب يندمجوا بجد في المجتمع والاقتصاد. لفتت نظري ملاحظة سعاد حماتو عن إحساس بعض الحكام إنهم فوق الشعب، وإزاي ده بيأثر على تكافؤ الفرص. نقطة حساسة لكنها مهمة. هي كذلك فعلا، لأنها بتشير لخلل في العلاقة بين الحاكم والمحكوم، وده بيأثر على كل حاجة بما فيها توزيع الفرص والثروات. وده بيصعب أكتر على الشباب اللي ما عندهمش واسطة أو نفوذ إنهم يحققوا أي استقلال. وإلى جانب العوامل الكبيرة دي، كان في تركيز واضح كمان على دور التربية والتعليم والأسرة نفسها. نعم، وده جانب مهم جدا برضو. زكية المرموق رجع تاني تأكد على أهمية غرس قيمة الاعتماد على النفس من الطفولة. وحسن خالد طرح فكرة ممكن تبان جذرية للبعض، اللي هي البدء بتنظيم الأسرة وتحديد النسل عن طريق التوعية والمناهج كخطوة استباقية عشان نضمن إن المجتمع والأسر يقدروا يوفروا حياة أفضل لعدد أقل من الأولاد. وفكرة حرية الاختيار دي برضو كانت حاضرة بقوة في النقاش. جدا. فاطمة أبو سلامة دعت صراحة إن لازم ندي الشباب حرية التفكير والاختيار في كل حاجة، سياسياً، دينياً، اجتماعياً، من غير قيود تفرضها الأسرة أو المجتمع. وده متصل بكلام زكية المرمق وشمس خشوف عن حاجة الأهل إنهم يفطموا أولادهم عاطفياً وعملياً، يعني يبطلوا يتشبثوا بيهم بطريقة تمنع نضجهم. وحسين عيسى قاسم أضاف بعد الثقة وأكد على أهمية بناء الثقة بين الأجيال ونسيب مساحة للشباب يجربوا ويغلطوا ويتعلموا.
يبدو أن العلاقة بين الأجيال نفسها محتاجة إعادة نظر جذرية في السياق ده. ده صحيح، والنقاش كمان متجاهلش البعد الثقافي والإعلامي وتأثيره الكبير. ملك علو أشارت للمعضلة اللي بيواجهها الشاب المتأثر بالمثل الغربية عن الاستقلال والنجاح الفردي، وفي نفس الوقت عايش جوه منظومة قيم شرقية بتشدد على الروابط الأسرية والجماعية. التجاذب ده ممكن يخلق حالة ارتباك. طيب، ودور الإعلام في كل ده؟ سكابانتوري أتكلم عن قوة الإعلام الهائلة في تشكيل الوعي والسلوك، ودعا إن الإعلام لازم يلعب دور تثقيفي إيجابي يركز على تنمية قدرات الشباب، محاربة السلوكيات السلبية بدل ما يكرس السطحية أو يروج لأنماط استهلاكية بعيدة عن واقعهم. وهنا أثير نقاش مثير للاهتمام حول التقليد. هل هو ظاهرة سلبية بالضرورة؟ دي نقطة فعلا أثيرت جدل شيق. حسن خالد شاف إن التقليد، خصوصاً تقليد النماذج الإيجابية، ممكن يكون مرحلة طبيعية وضرورية في بناء شخصية الشاب. لكن ملك علو طرحت سؤال نقدي مهم. طيب التقليد ده، خصوصاً لو موجه ناحية ثقافة غربية مهيمنة، مش ممكن يصغر الشخصية المستقلة ويعزز اللي سمته عقدة الأنا الدون أو عقدة النقص؟ وتساءلت بشكل أعمق، ليه النخب والمجتمعات بتاعتنا مبتسعاش تكون هي القدوة والمثل الأعلى؟ سؤال قوي جدا، كأنها دعوة لخلق نماذجنا الخاصة بدلاً ما نستورد أو نقلد تقليداً أعمى. تماماً، وده بيرتبط بكلام مشارك اسمه الصدق ينبوع الحياة. قال إن نقطة البداية لأي تغيير هي الوعي الذاتي والتصالح مع الذات، كأن الاعتراف بواقعنا وتحدياتنا بصدق هو أول خطوة عشان نلاقي حلول أصيلة مننا. كل العوامل دي، الثقافية والتربوية والنظامية، مهمة جدا، بس خلينا نرجع تاني شوية للواقع الاقتصادي الملموس. إزاي يتعامل النقاش مع مشكلة البطالة وتأثيرها بشكل محدد؟ حيدر الحيدلي الفيلي قدم صورة يمكن تكون قاتمة شوية، لكنها واقعية جدا لتأثير البطالة خصوصا بين الخريجين. متكلمش عنها كأرقام ونسب مئوية وبس، لا، اتكلم عنها كعامل مدمر نفسيا بيغذي الإحباط وبيدفع الشباب يا إما للهجرة أو لقبول أعمال هامشية مش مناسبة لتعليمه ولا طموحاتهم. وأشار لنقطة عملية جدا، اللي هي الفجوة بين الشهادة الأكاديمية وبين سوق العمل اللي محتاج خبرة. طيب، هل طرحت حلول للفجوة دي تحديداً؟ أيوة، الفيلي اقترح فكرة أنا شايفاها مثيرة للاهتمام، سماها القيادة المشتركة. ببساطة معناها إننا نلاقي طرق ندمج بيها خبرة الناس الأكبر سناً مع حماس وأفكار الشباب الجدد، ممكن من خلال برامج توجيه، مشاريع مشتركة. الهدف إن الشباب يكتسبوا الخبرة العملية المطلوبة أسرع، وفي نفس الوقت نستفيد من طاقتهم ورؤيتهم الجديدة. يبدو حل عملي ويستحق التفكير فيه. طيب، بالنظر لكل التعقيدات دي والعوامل المتشابكة اللي استعرضناها، من سياسة لتربية لثقافة لاقتصاد، إيه أبرز مسارات الحلول أو التوصيات اللي خرج بيها النقاش الثري ده؟ ممكن نلخص الخلاصات الرئيسية اللي طلعت من مجمل الآراء في كذا نقطة مترابطة. أولاً، في شبه إجماع على الحاجة لإصلاحات جذرية على المستوى الكلي تشمل الأنظمة السياسية والخطاب الديني كمان، زي ما طالب ريبر هابون، وده بيعتبر الأساس اللي من غيره الحلول التانية ممكن ما تجيبش نتيجة. ثانياً، التركيز القوي على إصلاح منظومة التربية والتعليم بحيث تبقى فعلاً أداة لتعزيز التفكير النقدي والاعتماد على الذات من بدري، وده اللي أكد عليه أكتر من مشارك زي زكية المرموق وفاطمة أبو سلامة وأمريكا ملة. ده معناه إن التغيير لازم يبدأ من الجذور فعلاً، من طريقة تنشئة الأجيال. بالضبط. وثالثاً، فيه دعوة للتركيز على الفرد نفسه، على أهمية المبادرات الذاتية والعمل على الوعي والتصالح مع الذات كبداية للتغيير، زي ما لمح الصدق ينبوع الحياة وملك علوة. رابعاً، التأكيد على الدور الحاسم للإعلام في تشكيل الوعي وضرورة توجيهه عشان يكون أداة بناء وتمكين للشباب زي ما أوضح سكافانتوري. خامساً، الحاجة الملحة لمعالجة قضية البطالة وتوفير الخبرة العملية، واقتراحات زي القيادة المشتركة اللي طرحها حيدر الفيلي بتقدم مسار ممكن. وما ننساش دور الأسرة المباشر اللي اتكلمنا عنه.
بالتأكيد. سادساً، فيه دعوة واضحة للأهل إنهم يعيدوا النظر في دورهم، ضرورة منح الثقة والمساحة الكافية للشباب عشان ينموا ويتحملوا المسؤولية. الفطام النفسي والعملي ده اللي اتكلمت عنه زكية المرموق وأكده حسين عيسى قاسم. وأخيراً، برزت أهمية منصات الحوار نفسها زي تجمع المعرفيين الأحرار اللي استضاف النقاش ده. كان في اقتراحات عملية زي مبادرة حيدر الحيدر الفيلي بتجميع الأفكار ورفعها لجهة زي الجامعة العربية، وإشارة سكافنتوري للقدرة التأثيرية للتجمعات الفكرية دي. ده بيعكس فعلا قد إيه القضية دي معقدة، مفيش عصا سحرية، هي منظومة متكاملة محتاجة تتغير. تماماً. واللي بيبرز من النقاش ده هو الشعور بالإلحاش. التحديات اللي بيواجهها الشباب كبيرة ومتشعبة، وفي حاجة ماسة لتحرك جاد على كل الجبهات دي. القضية مش مجرد نقاش فكري، دي بتمس مستقبل أجيال ومجتمعات بحالها. بالفعل، النقاش ده بيسلط الضوء ببراعة على حالة الشد والجذب اللي شباب كتير عايشينها، بين رغبة حقيقية في تحقيق الذات والاستقلال، وبين واقع اقتصادي صعب وأنظمة ممكن تكون مقيدة. ده غير منظومة قيم ثقافية واجتماعية قوية لها إيجابياتها وسلبياتها في السياق ده. وفي الختام ممكن نقول إن المصدر ده بمجمل الآراء اللي فيه بيأكد إن فهم ومعالجة تحديات الشباب في الشرق الأوسط محتاج نظرة شاملة وجهد جماعي مستمر. التغيير ضروري وشكله لازم يشمل الفرد والأسرة والمجتمع والدولة. ونبقى مع سؤال أخير للتفكير، سؤال بيجمع خيوط النقاش المعقد ده كله. في ظل الواقع المركب ده اللي وصفه المشاركين، واقع البطالة والقيود النظامية أحياناً والضغوط الثقافية وحتى طرق التربية اللي ممكن متشجعش على الاستقلال، طيب إزاي عملياً على أرض الواقع ممكن نبدأ نعزز حس المسؤولية عند الشباب وننمي قدرتهم على الاعتماد على الذات بشكل بناء؟ وإزاي نوازن بين الهدف ده وبين الحفاظ على الروابط الأسرية الإيجابية اللي بنعتز بيها؟ مين اللي يتحمل العبء الأكبر في قيادة التغيير الصعب ده؟ هل هو الشاب نفسه بمبادرته الفردية، ولا الأسرة بتغيير أساليبها، ولا المجتمع ومؤسساته ونظمه بتوفير البيئة الداعمة؟ يمكن الإجابة في تضافر الجهود على كل المستويات دي. سؤال يستحق التأمل. أهلا بكم مستمعينا. اليوم حلقتنا رح تكون غوص عميق في نقاش فكري، نقاش محتدم وجدلي جدا بدور حول سؤال شائك: هل الإسلام زي ما بنعرفه وبنمارسه اليوم بيحمل داخله عناصر بترجع لجذور وثنية قديمة؟ المصدر اللي رح نعتمد عليه هو بالفعل مقتطفات من حوار عنوانه كان الإسلام ديانة وثنية. الحوار ده حصل في 13 يناير 2016. 2016 تمام. واللي نظمه، وهنا مهم نذكر الاسم بشكل كامل ودقيق زي ما ورد، هو السيد ريبر هابون. الاسم ريبر هابون كان ضمن نشاطات مجموعة اسمها تجمع الحب وجود والوجود معرفة. ممتاز. طب مين كان مشارك في الحوار ده بجانب المنظم السيد ريبر هابون؟ كان في بجانب ريبر هابون الشاعر وحيد راغب وبيتر جوزيف، وفي كمان مداخلات قصيرة من شخصين تانيين، حمزة صوفي وحسن خالد. تمام. فمهمتنا هون رح تكون إن نستعرض الأفكار الرئيسية، وجهات النظر المختلفة والمتضاربة أحياناً اللي انطرحت في النقاش ده، بالذات حول أصول الإسلام، طقوسه وطبيعته، وطبعاً هنعتمد فقط على اللي ورد في المقتطفات اللي معانا. بالضبط. هو الاتهام الأساسي اللي قام عليه النقاش. صحيح. النقطة المحورية، نقدر نقول نقطة الانطلاق، هي اللي طرحها بيتر جوزيف وأيدوا فيها ريبر هوب. الفكرة هي إن الإسلام زي أديان توحيدية تانية برأيهم طبعاً مش جاي من فراغ، له جذور وامتدادات في ممارسات وثنية كانت موجودة قبله. مش نشأة منفصلة تماماً عن المحيط اللي كان موجود؟ حسب وجهة نظرهم نعم. وبيتر جوزيف بالذات بيركز بشكل واضح جداً على شعائر الحج، بيعتبرها دليل رئيسي على كلامه ده. مثير للاهتمام تركيزه على الحج بالذات. كيف ربط الحج بالوثنية؟ إيه الأمثلة المحددة اللي ذكرها المصدر؟ حسب ما ورد في النص، بيتر جوزيف أشار لكذا ممارسة ضمن الحج. أولاً، مسألة تقديس الحجر الأسود، هو بيوصفه إنه في الأصل حجر نيزك، البدو زمان كانوا بيقدسوه. ثانياً، طقس السعي، الهرولة بين الصفا والمروة،
بيعتبر إن الموقعين دول الصفا والمروة كانوا مقامات وثنية قديمة. ثالثاً رمي الجمرات. هو بيربط الطقس ده بتقليد قديم مرتبط بقبر شخصية اسمها أبو غال، شخصية ممكن تاريخية أو أسطورية، يعني مرتبطة بالتقاليد القديمة في المنطقة. فالفكرة الحساسية هنا إنه هي الممارسات الوثنية حسب طرحه من لغت، الإسلام أخذها ودمجها؟ بالضبط. هو بيقول إنها استعببت، تم دمجها داخل المنظومة الإسلامية الجديدة. وبيضيف نقطة تانية مهمة عن كيفية تبرير عملية الاستيعاب دي. كيف يعني؟ يعني هو بيرى إن الفكر الديني بشكل عام مش بس الإسلام، بيميل إنه يخلق روايات، قصص ممكن تكون أسطورية شوية، الهدف منها إيه؟ تدي شرعية دينية للموروثات دي بعد ما يعيد تكييفها. زي إيه مثلاً؟ هل ذكر مثال؟ ذكر مثال واضح، الرواية الإسلامية المعروفة عن الحجر الأسود، إنه نزل من الجنة أبيض واسود من خطايا البشر. بيتر جوزيف بيعتبر إن دي محاولة لتبرير تقديس شيء كان في الأصل مجرد حجر نيزكي البدو شافوا فيه علامة إلهية أو قدسوه لسبب ما. وهل الموضوع ده اقتصر على الطقوس بس ولا امتد لجوانب تانية حسب كلامه؟ لا، امتد كمان للجري الأيديولوجي. بيضيف بيتر جوزيف حسب المصدر طبعا إنه اللي بيسميه الأيديولوجية البدوية، يعني ثقافة الغزو، السبي، تقسيم الغنائم، كل ده تم تبنيه وإعطاؤه غطاء ديني مقدس في الإسلام. وشو دليله على الكلام ده؟ هو بيستشهد حسب ما ورد بفكرة لابن خلدون، ثلاثية العقيدة والقبيلة والغزو. بيعتبر إن دي عناصر موروثة من البداوة واستمرت برأيه داخل الإطار الإسلامي. طيب وروبرت هابون اللي نظم الحوار كان متفق مع التحليل ده؟ المصدر بيوضح إنه كان مؤيد بقوة، بل إنه دعا اللي سماه تعرية الجذور دي وفضحها وكسر التابوهات بكل عناد. والغريب شوية إنه ربط كمان بين اليهودية والإسلام. كيف يعني؟ اعتبر إنهم الاتنين بما إنهم ديانات نشأت في بيئة صحراوية حسب وصفه، فبيشتركوا في روح وثنية معينة. وفي السياق ده هو أوصل حضور بقراءة رواية آيات شيطانية لسلمان رشدي كمرجع ممكن يوضح وجهة نظره دي أكتر. تمام، إذن هذه هي الخطوط العريضة للاتهام كما وردت في المصدر. الصورة تبدو واضحة من هذا الجانب. طيب كيف كان الرد؟ كيف جاء الدفاع عن الإسلام كدين توحيدي؟ ننتقل لوحيد راغب، كيف تصدى لهذه الأفكار؟ وحيد راغب حسب النص قدم دفاعا مباشرا وحاسما، بدأ بالتأكيد على أن جوهر رسالة الإسلام هو محاربة الوثنية أصلا، توحيد العبادة لله وحده، واستدل بأكبر حدث اللي هو تحطيم الأصنام اللي عمله المسلمين وصل ذروته في فتح مكة. يعني استغرابه كان كيف دين حارب الوثنية يكون هو نفسه وثني؟ بالضبط. هو بيتساءل بشكل استنكاري كيف يمكن لدين أن يكون وثنيا في جوهره وهو الذي حارب الوثنية بهذه القوة والصراحة. طيب هل استخدم حجج أو استشهادات معينة لدعم موقفه خصوصا فيما يتعلق بالطقوس اللي ذكر بيتر جوزيف زي الحجر الأسود؟ نعم، المصدر بيبرز استشهادين مهمين جدا لوحيد راغب. الأول هو إنه ذكر مقولة الصحابي ربيع بن عامر المشهورة لما راح لكسرى ملك الفرس وقال له إن النبي محمد بعث ليخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. بيعتبر ده تأكيد على رسالة التوحيد والتحرير من أي شكل من أشكال الشرك. تمام، والاستشهاد الثاني المتعلق بالحجر الأسود؟ أيوة، ودي النقطة المحورية. يمكن رد وحيد راغب على مسألة الحجر الأسود باستحضار الموقف الشهير للخليفة عمر بن الخطاب لما قبل الحجر وقال: إني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت النبي يقبلك ما قبلتك. طيب شو الاستنتاج اللي استخلص وحيد راغب من المقولة دي؟ كيف استخدمها ليدحض تهمة الوثنية؟ وحيد راغب بيوضح حسب النص إن المقولة دي هي الدليل القاطع على إن المسلمين مش بيعبدوا الحجر نفسه أبداً. تقبيله هو مجرد فعل اتباع لسنة النبي، امتثال لأمر إلهي يمكن ما تكونش علته واضحة تماماً للعقل، وده نوع من اختبار الطاعة والإيمان، مش شرك ولا وثنية. هو تجسيد للتسليم لله حتى في الأمور اللي ممكن العقل ما يدركش حكمتها مباشرة. نقد لاذع لبيتر جوزيف اتهمه بأنه مش فاهم الشعائر الإسلامية صح، وأنه بيعتمد في كلامه على مقولات استشراقية،
والمقصود بالاستشراق هنا عادة بيكون الدراسات الغربية عن الشرق اللي بعض النقاد بيشوفوها كانت متحيزة أو ذات دوافع تانية. فوحيد راغب يوصف المقولات دي بأنها مغرضة وهدامة. وماذا عن الاستشهاد برواية سلمان رشدي اللي أوصى بها ريبر هوب؟ رفضها وحيد راغب بشدة، وصف رشدي زي ما جاء في النص بأنه أفاق، هاجم الإسلام وشخص النبي بدون دراسة علمية أو موضوعية حسب كلامه، وبيشوف إن سبب احتفاء الغرب برشدي هو الهجوم ده والتشويه للإسلام، مش قيمة أدبية أو فكرية حقيقية فيه حسب رأيه. واضح إن النقاش ما اقتصر على الطقوس بس، بل امتد لطبيعة الإسلام ككل. ريبر هوب قدم وصف حاد للإسلام. كيف كانت نظرته لطبيعة الدين نفسه؟ وصف ريبر هابون الإسلام حسب ما نقل المصدر بأنه حمال أوجه، ودي عبارة مشهورة بتنسب للإمام علي بن أبي طالب، لكن ريبر هابون استخدمها بمعنى إن النص القرآني والإسلام كدين ممكن يتفسروا بطرق متناقضة تماماً. متناقضة؟ كيف؟ بحيث إنها تناسب الصالح والطالح على حد تعبيره. بيشوفوا نص مطاطي ممكن السلطويين والتجار يستغلوه عشان يخدموا مصالحهم، وبيستشهد باللي سماه عصور الدم في التاريخ الإسلامي كدليل على ده. هل أشار لجوانب محددة في الشريعة أو التاريخ اعتبرها إشكالية؟ نعم، النص بيوضح إنه أشار صراحة للي بيعتبرها أحكام وحشية في الإسلام، زي عقوبات الجلد، قطع الرأس، وبعض أنواع الزواج اللي بيشوفها مهينة للمرأة، زي زواج المتعة وزواج المصيار، ده بالإضافة لمفهوم الجهاد وتطبيقاته التاريخية. ورجع تاني أكد إن الكعبة وطقوسها بتجسد الوثنية في رأيه. ووصل لخلاصة قاسية جدا. قاسية جدا. وصف الإسلام بأنه إرهابي من منبعه إلى مصبه، ده كلامه بالنص حسب المصدر. وكيف نظر لردود وحيد راغب وأسلوبه في الحوار؟ ريبر هابون انتقد منطق وحيد راغب ووصفه بأنه ضيق الأفق، وإنه بيمثل عقلية تكفيرية دينية. والمقصود بالتكفير هنا هو النهج اللي بيميل لاتهام أي حد مختلف بالكفر أو الخروج عن الدين. بشوف إنه وحيد راغب بيعتبر أي نقد للإسلام هو تطاول وتجاوز. وفي المقابل شو طرح ريبر هابون كرؤية بديلة؟ هو طرح رؤيته الخاصة بتقوم على علاقة مباشرة بين الإنسان وربه بدون أي وساطة دينية أو كهروتية، ودعا لقيم زي المحبة والمعرفة وقبول الاختلاف وتقدير الطبيعة، ولخص هويته الفكرية في شعار الحب وجود والوجود معرفة. تمام. في المقابل كيف قدم وحيد راغب رؤيته هو لطبيعة الإسلام الحقيقية بعيداً عن الاتهامات اللي وجهت له؟ وحيد راغب شدد زي ما ورد في النص على أن الإسلام في جوهره بيدعو للمعرفة، للتواصل الإيجابي بين البشر، واستشهد بالآية القرآنية وجعلناكم شعوباً وقبائل لتعارفوا. النقطة الأهم يمكن كانت التفريق بين المنهج والتطبيق. بالضبط، دي نقطة أساسية في دفاعه. بيصر على ضرورة التمييز والفصل بين اللي بيعتبره المنهج الإسلامي السماوي النقي والكامل، وبين التطبيق الأرضي الخاطئ اللي ممكن يصدر من بعض المسلمين عبر التاريخ أو في الحاضر. بيأكد إن أخطاء الأتباع مش ممكن ننسبها للمنهج نفسه أو نشوه بيها صورته الأصلية. طيب، وبالنسبة لمقولة القرآن حمال أوجه اللي استخدمها ريبر هام بشكل سلبي، كيف فسرها وحيد راغب؟ هو قدم تفسير مختلف تماماً للمقولة دي المنسوبة للإمام علي. وضح إنها ما اتقالتش عشان تعني إن القرآن متناقض أو ممكن نلويه عشان يناسب أي غرض، لا، اتقالت في سياق الرد على الخوارج، ودول جماعة تاريخية معروفة بتفسيرها الحرفي والمتشدد للنصوص. فما المعنى إذن حسب تفسيره؟ المعنى حسب تفسير راغب هو إن القرآن نص غني وعميق، بيتسع لتفسيرات متعددة تتناسب مع تطور العصور واختلاف الظروف، لكن طبعاً ضمن إطار المبادئ العامة للإسلام، مش بشكل عشوائي. هي دعوة للفهم العميق المتجدد، مش للتلاعب بالنصوص. وهل تطرق لموضوع قراءة التاريخ والتعامل معه؟ نعم، أؤكد على أهمية القراءة النقدية المدققة للتاريخ، وحذر من إنه مليان باللي بيعتبره أباطيل ومحاولات متعمدة للتزوير والتشويه، وأشار كمثال للي بيشوفوا محاولات صهيونية لطمس وتزوير تاريخ وآثار فلسطين. وكيف دعم فكرة التسامح في الإسلام؟ استشهد بأمثلة تاريخية زي سماح النبي محمد لوفد من نصارى نجران إنهم يصلوا داخل مسجده في المدينة، وفي النهاية هو قدم نفسه كنموذج للمسلم اللي بيتبنى حسب كلامه خطاب بيدعو للسلام والحرية والعدل والإخاء والتعايش السلمي بين الجميع.
يبدو واضحاً إن النقاش ما كان مجرد تبادل أفكار هادئ، كان مشحون باتهامات متبادلة قوية، وده بيقودنا لطبيعة الحوار نفسه وكيف مشي. تماما. المصدر بيكشف عن ديناميكية حادة جدا. من ناحية، وحيد راغب وجه اتهامات لريبر هوبون وبيتر جوزيف، قال إن أفكارهم مش جاية من بحث موضوعي، لا، دي متأثرة بأيديولوجيات هو بيعتبرها معادية للدين أو مشبوهة زي الماركسية والمادية، أو إنهم بيرددوا أطروحات استشراقية مغرضة، حتى إنه لمح لاحتمالية ارتباطهم بالماسونية أو الصهيونية، وإن هدفهم هو مهاجمة الأديان بشكل عام مش بس الإسلام. وكيف كان الرد على الاتهامات دي من الطرف الآخر؟ في المقابل، ريبر هابون وبيتر جوزيف اتهموا وحيد راغب بأنه بيلجأ لخطاب نظرية المؤامرة عشان يفسر أي نقد بيتوجه للإسلام أو للمسلمين، كوسيلة يعني لتجنب النقاش الموضوعي للحجج نفسها. وريبر هابون وصف عقليته بالتكفيرية زي ما ذكرنا. أيوة، وصفها بأنها تكفيرية وضيقة الأفق. وبيتر جوزيف كمان حسب النص اعتبر أن حجج وحيد راغب هي مجرد ترديد لمقولات دفاعية مكررة وممجوجة، يعني سمعها كتير قبل كده وما فيهاش جديد. هل برزت نقاط خلاف تانية حول منهجية النقاش أو فهم التاريخ؟ نعم، حصل جدل حول مقولة شائعة طرحها ريبر هابون: التاريخ يكتبه المنتصرون، كإشارة يعني أن الرواية السائدة للتاريخ ممكن تكون متحيزة للمنتصر. وكيف رد وحيد راغب؟ رد عليها بفكرة تانية لابن خلدون: المهزوم مولع بتقليد المنتصر، ودعا للدراسة العلمية المحايدة والوعي للتاريخ بدل ما نكتفي بترديد الشعارات والمقولات الجاهزة دي. لكن يبدو أن الجدل ده كمان حول المنهجية ما وصلش لنتيجة. كيف انتهى الحوار المحتدم ده في الآخر حسب ما بينقل المصدر؟ الحوار وصل للي ممكن نسميه طريق مسدود. النص بيذكر أن وحيد راغب قرر ينسحب من النقاش، أعلن عدم جدوى الاستمرار فيه، وودع المشاركين، اعتبر أنه عمل اللي عليه عشان يوضح اللي بيشوفه فكر خاطئ، وقدم صورة للمسلم الواعي. ومن جهة ريبر هابون اختتم الحوار بالدعوة لضرورة الفصل بين الصداقة الشخصية والاختلاف في الآراء والأفكار، شدد على أهمية سعة الأفق وتقبل وجهات النظر المختلفة حتى لو كانت صادمة. إذن بعد ما استعرضنا النقاش ده بكل تفاصيله وتقاطعاته وتوتراته، شو الخلاصة اللي ممكن نطلع بيها؟ إحنا قدام صدام فكري حقيقي واضح جدا. هل الإسلام زي ما بنعرفه اليوم هو امتداد نقي للتوحيد الإبراهيمي، ولا هو بيحمل في داخله، خصوصا في بعض طقوسه، بصمات من ممارسات وثنية سبقته؟ وهل هو في جوهره رسالة سلام وتسامح لكن أسيء فهمها أو تطبيقها عبر التاريخ؟ ولا هو بالفعل بيحتوي على عناصر إشكالية في نصوصه وتاريخه زي ما بيقول النقاد؟ اللي بيلفت النظر بقوة هنا هو كيف نفس الحدث التاريخي أو نفس الطقس الديني، وخلينا نرجع لمثال الحج مرة تانية، ممكن يتقري ويتفسر بطريقتين عكس بعض تماما. صحيح. يعني طرف يشوفوا دليل على الامتثال والخضوع لله وحده في إطار توحيدي خالص، وطرف تاني يشوفوا تجسيد لاستمرار ممارسات وثنية اتغطت بغطاء ديني. التناقض ده بيكشف قد إيه الهوى عميقة في منطلقات التفسير وفي طريقة قراءة التاريخ والنصوص. بالإضافة لطبيعة التفسير، في كمان مسألة الاتهامات المتبادلة اللي كانت طاغية على الحوار. صحيح جدا. النقاش ده بيوضح بجلاء كيف أن الحوارات حول الدين، خصوصا اللي بتمس الأسس والعقائد، بسرعة شديدة بتتشابك مع اتهامات بالتحيز الأيديولوجي أو السياسي. الإشارات للاستشراق، الماركسية، الصهيونية، نظرية المؤامرة، التكفير، كل التهم دي صارت جزء من الحوار، ويمكن كانت عائق أمامه. يعني صعبة الوصول لتفاهم؟ يبدو كده. صعبت مهمة الوصول لفهم مشترك أو حتى مجرد حوار هادئ، لأنها بتحول النقاش من الأفكار نفسها للدوافع والنوايا المبيتة، الحقيقية أو المتخيلة. وده بيترك باب تفاؤل مهم نفكر فيه، بما أنه المشاركين في الحوار الموثق ده عجزوا بشكل واضح عن إيجاد أي أرضية مشتركة، حتى عن الاتفاق على تفسير وقائع أو طقوس تاريخية أساسية. شو بيخبرنا ده عن طبيعة النقاشات الدينية بشكل عام؟ سؤال مهم. هل ممكن أصلاً نوصل لفهم موضوعي بحت للقضايا هذه؟ ولا التفسيرات رح تضل دايماً محكومة بشكل كبير بالإيمان المسبق أو بالخلفيات الأيديولوجية، خصوصاً لما الموضوع يكون بهالدرجة من الحساسية؟ والأهم يمكن كيف ممكن ندير حوارات بناءة حول هالموضوعات الشائكة لما تكون نقاط الانطلاق الأساسية مختلفة لهالدرجة الجذرية اللي شفناها في هذا النقاش؟